أنا ريكورد. أوكي، سلام كلكم. أبزي تركبوا كلكم سنة أبناء زوم يكونكم أونتم أب لايف بفيسبوك تخاطروا لنا دلكم. بعبي دماني كبر قشانا أتو بشير إسحاق وعبد الحن متأكا نايلومي أرستنا لك كمتي أبز حالفه كلتسهم حزنايت سنحنا أرستي نسوق أني أتي حيالم من قنتات دنب تقاومو زبل أرستيو لوم شتون كشانا أتو بشير إسحاق نزي أرستزي زيادة نعمقون كل تي دخمتاتنا حيال قننا ننتاي مخانو نمللاي بتقاطات علينا كايدو دلنا أرستيو مالتيو. أهلا وسهلا بكم جميعا. طبعا ضيفنا اليوم الأستاذ بشير إسحاق، والموضوع نفس الموضوع حق الأسبوع اللي فات واللي قبله، جوانب القوة والضعف لقوة المقاومة. طبعا هذا العنوان حنا حبينا نستضيف فيه أكثر من ضيف وعلى أساس يتعمقوا فيه ونعرف برضو وين القوة حقنا أو الضعف حقنا كمقاومة. فلذلك ضيفنا اليوم الأستاذ بشير إسحاق. طبعا أستاذ بشير إسحاق فقينا عن التعريف، وكان برضو ضيفنا في ندوات في هذا المنبر. فلذلك أول شيء أرحب بك أستاذ بشير إسحاق، فأعطيك مجال برضو حتى تقدم التحية وبعد كده ندخل في الموضوع. أستاذ بشير إسحاق مقعد حمد كان بالكو قديمة سلامتا نخم حلالف عد الكويت كوقت إلنا جن بغتا أتي برنامجنا خنا أتينا مخنياتو حاونا بشير إسحاق كان محجونا بزي جزازي عديمنا متينا نيرنا بتوسخون كابتوم بحجسي نفس قال لالينا زبها كوينو عيرخبنيان. سلازي أستاذ بشير إسحاق عبدالنا عقا تقدم التحية وبعد كذا ممكن نبدأ في الندوة إن شاء الله. أهلا وسهلا بكم جميعا. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا. أحييكم تحية كبرى، تحية أخ لأخوانه، وتحية إعزاز وإجلال كقوة مقاومة وقوة معارضة، ولصبركم على ما تقومون به وتحملكم للناس كلها وعرضكم للآراء المختلفة. أنا أشكركم شكرا جزيلا، وأنا ممنون وفخور بما تقومون به. واليوم أنا سعيد أيضا أن ألتقي بكم وبالإخوة الحضور في هذا المكان، وشكرا لكم. شكرا أستاذ بشير. طبعا حتقدم بالتقرينيا ولا عربي؟ يا ريت لو بالتقرينيا برضه تسوي الترحيب. أنا لومي أبزيا مساخم هلاوي بطعمي دس بلني بخبري مساخم يراخب زون كبورات حواتين أحاتين بطعمي خبركم إذا سرحت قبروز اللهم كأني حزب إريترا ني نحبار رئيتو نحبار نقحت نخلو قمتاش منكم زبل تسعروا زلكم نخبركم بطعم نخبركم كله كمصواركم سب زحيو بزح عينت سبالو إذا كله تزاويركم كساب حجي زعمتات أقصيلكم بزيام وأنا بطعمي أخبركم كمون لومي أبزي أحواتن أحاتن ترقيبهم زلو مساعتهم مرخابي إن مهين مبال كاباتهم قدامي كاباتهم ممهار تماهيري كأنين اشتزر نقول مسمع رئيتون جيجاك تخون تخليها لكعك تخون تخليها بالحسابنا يا حدا حوهم يا سلازي مساخون كافل تزلون أنا كاباخون كاكمار بتعملنا تحقوس كوي مسيا زلهم thank you very much بتعمل تقبلوا زلهم قصلوه أنا مساخون الله كل جزء أبزا مسيا دو أي مساخون بزي قدس مالك ويغني اللي بتعمي والسلام عليكم.
شكرا عناوني غني لنا كبر أتو بشير إسحاق عدمينا أخبرك أبزنا إلو مشت سمينار مسانا ختن السيف غادنيا مخانكا نفلتينا تيزلك مشغولية بتن مخاني أبزخن أقدم بالكات قلت سنحكا نسقاتي زلكا نختبرنا خابزون أبتين كايلو من مياتات نسخاون بردو كمانا كلها نتماهرنا بحبار كبتحنا كنسر رحيتي على ما زلو زخاني بحدا شنط رئيزي من محضرنا يزتنا حبارا ونقحات انتنا في عود رئيس قبرو زي كوني توم نمصوما قايشونو توم نايب حقي كيسل شوم صومن ذا سمينار زيادة سبيوة كلكم العلم مسقانا عند ربكو أستاذ بشير إسحاق أبتي استناقنا أتو عبدالنا عخا تفضل. طيب أنا هحاول الترجمة إن شاء الله أن يكون متطابقا ما أقوله، لكن في البداية المقاومة جوانب ضعفها وقوتها أو جوانب قوتها وضعفها، هذا أنا استمعت أيضا إلى الإخوة اللي سبقوني في هذا المجال، وهنا أنا أريد أن أؤكد لكم شيئا واحدا، أنه هذه المسألة مسألة القوة والضعف. التحالف الديمقراطي الإريتري منذ 2005 كان هذا هاجس من هواجسه، والإخوة اللي سبقونا في التحالف الديمقراطي الإريتري بدوا ورقة اسمها جوانب القوة والضعف للمعارضة الإريترية في 2005. وأنا الميتين منهم أقول لهم الله يرحمهم إن شاء الله ويحسن إليهم، والحيين منهم ربنا يديهم العافية. فأحب أن أذكر منهم سيوم غبانكيل، أحمد محمد ناصر، الشيخ حامد تركي، وغيرهم من المناضلين الأحياء والأموات. بدوا ورقة اللي هي جوانب القوة والضعف، وبعد ذلك الورقة دي كانت كل مرة كل اجتماع نحن بنضيف فيها، نحذف منها، نغير فيها في البتاع، إلى أن كانت وصلت ل20 نقطة من جوانب الضعف، 20 نقطة من جوانب الضعف و4 نقاط من جوانب القوة. الورقة دي كانت باستمرار في كل مؤتمر، ثم بعد ذلك انتقلت إلى المجلس الوطني من التحالف الديمقراطي الإريتري، والمجلس الوطني أيضا في جلسة، لأنه أحد الإخوة اللي كان جاي كان بيقول عملنا ورقة وكده، هي نفس الورقة واتطورت أيضا. يعني الناس كانت تناقشه في اجتماع بتاع تنظيمات مشتركة من داخل المجلس وخارجه. كنا في ذاك الوقت في سيمينار كبير أيضا نوقشت هذه نفس الورقة اللي بدؤوها أخواننا الكبار اللي قلت عليها، واصلت وبنينا عليها وضفناها وموجودة هذه الورقة. لكن داير أقول حاجة، إنه مناطق الضعف والقوة التركيز عليها أو على بعض الجوانب منها يعتمد على الزمان والمكان اللي أنت موجودين فيه. لما كنا في السودان ثم بعد كنا في إثيوبيا، هذه المقاومة، ومن ثم اليوم بعد مناطق الضعف والقوة تختلف قليلا هنا وهناك، لكن في شيء أساسي ثابت ما بيتغير، اللي هو الشيء الذاتي، لأنه المناطق القوة والضعف تعتمد على الشيء الذاتي ثم الشيء الموضوعي. الشيء الموضوعي اللي أنت ما تملكه، سواء كانت الدول اللي أنت قاعد فيها، سواء النظام ذاته تصرفاته وردود الأفعال اللي تحصل له بتحكمه. أما الذاتي فهو تركيبة ذات القوى المعارضة. هذه جاب تقرينيا خي لسا خوخل لخو قبلة مجمريا إجي ناي تخمتاتن حلتاتن ناي تقاوم واتبب قدمي كلتا شحن حمشت أبخرتو هجراوي، مش هجراوي اسمه التحالف إريتراوي ديمقراساوي كيدان، إريتراوي ديمقراساوي كيدان يمسرت كله شعو إذا ورقت جاء دخمتاتنا حيلتاتنا أوي تباي حنتي كوميتي وزيا فورتينيت لقاء أبالنا تاسن زنبركو مس كاباي زعبيو عبيتي تقالستي زنبروا
تقيسة ثلاثة تقيسة كالوت ونيروم سيوم غبانكين أحمد محمد ناصر شيخ حامد تركي من البازيوم سامبلز 1990 كخونو سنة زخونو تقيسة يوم مالتي حجي ساتهم قلنا بتاعت أتغميت ولا إذا ورقة دحرو بين كاب كلتا شحن حمشته إنها مع بلد زخونة أخيبانا إرتراوي ديمقراطية كده بفلاي ጉባኤታት ናቱ بعامت بغلت عمل ዝግበር ኣብኡ ኮሚቴ ወፂኣ ነዚኣ ወረቐት እዚኣ ክንሕይላ ሓድሽ ነገራት ዝተምሃርናዮ ክንእትወላ ብዙሕ ተፃዒሩላ ተሰሪሑላ እዩ ሕጂ ዝሓለፈ ጋሻኹም እውን ኣብዛ ኣርእስቲ እዚኣ ከምዚ ጌርና ኢና ኣባይቶ ገለ ክብል ፀኒሑ ኣነ ከዘክሮ ፅራሑ እዛ ወረቐት እዚኣ ናታ من شمو كريديت أنا ترى حكون كنز وستو خالي كاب قدم كم زول كوم قالوا مسانا يلون أبز عالم دي إن شاء الله ربي يرحمهم قالوا كا زلوا زنبرو زلوا يتأثرنا تومجن يتأثرنا كله أبتاع ورقة يا إن ناي ديفلوب إن قبلنا كله إن أو إن توها لازم مسألة ورقة بزح كتوسيون أي تفقدن شعورون من تاع قالوا سيمنال بعد تصفاز قرص قال ما لخي الواتي هزبنا أبتي نحنا زلنا يو بستبل قربتي أبتي وشتي والدباو تبينا كي بايتو مس تبلينا بايتو حليفة دحراي أبتي سيمينار زتبهله أب صار بيت زتقبر أبدي سبا والدبات نايكي دانزينو برو كعب بايتو مالتي زينو برو أبالات بايتو كم أول كبايتو دجزو نبرو EPDP مثالات تخافلوا كالوتو تخافلوا أو تسابع نزا ورقة زي أكم ورقة متبلة تيز كأل تمع معباليتات كلا تغيروا لايو أنا بناتي ريتو ولا نقد كتقمنا تخليها بعلاية تقمنا تخليها ناتي أنا زغبر كواي كونتنا كلا زغبر كونتين كم زغبر كوخم أثر نا كلهم زحلفوا تقادلتنا حجون أبهوت زلوسي زلوا أسرية تزمس زلوا دحرنا تولدون كعمع بالواسي كتقمن لاخم تاريخ تصفاي ببر مالتيو جن حنتي نشتي نوتس كبلازل الأبزي زخون دخمتات كان حيلتات كاب جزية نجزية أبيكم تسو كل جزية قالوا من أبيكم تتكل يفلالي قوم السودان خلا تيدام مالتي يدحرو أديس أبابا مسخلي فيليز بلال لمن تاي تي دخمتاتن حيلتاتن ودحاوي لا إن مارسي ذاتي معناه إيش اسمه ذاتي بالتقنية ودعاوي لا ودعاوي تاش ذاتي هو الشيء الشخصي بعلاوي ايوه بعلاوي في بعلاوي ده حاجه انت التكوين المكونات بتاعت المجلس التنظيم المعارضه التكوينات حقه بيعتمد عليها على طبيعتها تقرينيا هو التينات من شمو يوز جن كالي ودعاوي كالو ودعاوي مسخا كتبلو إتا هو وزلقا تعدي انجدي بكازلو قلما تخلو تأتات يوسينا علم خونتات شعوتات انتاي يوزلو سلام دي زلو إت inclination زلو نسوون يصلوا مالتي as the same time سرعة بعلو إتي أبجزي وجي دي يوزلو مستوم خالوت مسلام يزلو أبي يزلو بزع بزيتات كله يصلوا سلزخونه إزاي يلك لومي نحنا نزارب ولا أزي لا يقدر يكون صباح من السوق خول التضخمات ويدعم من تاي إجابة عربية بالقوان تقاوم political movement بمخان زخون political movement هياوي it is life هي وقت زلوا نفسه زخالة movement والكسبات بزنابتين يبلوا جن بعلو زخالة هياو هي وقت زلوا it is personality زلوا بعلو إيو نا حدا إتي تقاوم زبال زلوا عجي it is a movement ناي حزبي مالتي therefore حسب ذاك حسب يبل حسب حدا inclination خيط كأنا كله contribute قبل اللو مالتي أرجع في العربي ولذلك أنا حابدأ صغير قبل ما أطول حابدأ في إنه شنو هو المقاومة ذاته عشان نعرف نحن مكامن الضعف ومكامن القوة بتاعنا بدأ عن من نتكلم لأنه في بعض الأحيان هل أنا أتحدث على المجلس الوطني
أم أنا أتحدث عما سبقه التحالف الديمقراطي الإريتري؟ أم أنا أتحدث عن التنظيمات السياسية المختلفة؟ أم عمن أتحدث هذه الحركات الموجودة؟ إذا من هو أنا ما حأخش كأسماء لهم وكذا، لكن أنا حأقول إنه الليلة ما نسميه المعارضة كان يسمى. أنا كنت دائما أقول لا، نحن ما معارضة، نحن مقاومة، لأنه المعارضة هي جزء من النظام، هي أصلا هي جزء من النظام، بمعنى هي تتماهى في أشياء كثيرة جدا وتعمل تطرح برنامج بديل لبرامج النظام، واللي هي تعتقد أنه هو برامج أفضل، وبالتالي هي تجلس في مقاعد المعارضة والحكومة تعترف بها. فكنت بشوف أنه نحن ما ممكن نكون معارضة، لأنه نحن ما في بلدنا فنحن مقاومة، لأنه نحن قاعدين نقاوم نظام موجود. لكن بعد فترة أنا حاسة ميال أكثر لكلمة بيقولوها بالتجرينيا، قاعد أسمعها كثير وفكرت فيها، لأنه قصة المقاومة ما شايف مقاومة كمان بالشكل بالنيات، نعم، لكن بالعمل كبرنامج وكوسائل. المقاومة دي الوسائل والبرامج ما واضحة شديد، وبالتالي في كلام بيتقال بالتجرينيا دليتي فتحي. دليتي فتحي ده أنا ما ألاقي له بالعربي هي شنو، لكن أنا أشوف يمكن أكثر. أنا طلاب التغيير. ايوه، طلاب التغيير، مش كده؟ شنو قلتها؟ شنو قولها بالعربي؟ طلاب التغيير. طلاب التغيير او حراك التغيير. ده يمكن انا شايفه، لانه ده بيشمل الجميع، لانه لما تقول مقاومه او معارضه حقيقه في ما كلنا مقاومه ولا كلنا معارضه، ولا كلنا ممكن ان نكون كذلك، لانه بتفرق. انا في رايي نحن اكثر دليتي فقري اسمها، ولا دليتي حجي ده، ولا دليتي فتحي دي، اظن هي اقرب. فتحي. ايوه، دليتي فتحي دي اقرب الى اظن للحاله الموجوده حسا. لماذا انا قبل ما اطول فيها كثير، انا اعتقد في النظام، والنظام معروف دي نظام شمولي بيفتكر. انا اذا تبنيت الكلام بتاع المرحوم ونقول الله يرحمه، مع انه لانه هو رجل يعني كان المهم مناضل بغض النظر عن ما هو، الامين محمد سعيد اخر كلام اخر تسجيل قال نحن قاعدين نحكم بالشرعيه الثوريه، بمعنى اعترف بكل الحكم الدكتاتوري والقمع والبتاع، قال نحن قاعدين نحكم بالشرعيه الثوريه. فاذا اخذت انه النظام ده يعمل بالشرعيه الثوريه 30 سنه 50 سنه حسه شرعيه ثوريه، اي شرعيه ثوريه استمر يعني قرن من الزمان شرعيه ثوريه. نحن قاعدين نحكم بالشرعيه الثوريه حسب كلامه هو. ليت اس تيك الفيس فاليو بتاع الكلام بتاعه. الشرعيه الثوريه معناها بالعنف. الثوره هي عنف بالمناسبه، معنى الثوره هو التغيير بالعنف. فالمنهج بتاع التنظيم النظام هو العنف. العنف معناه انت تمارس العنف ضد الجميع، ضد البعيد وضد القريب. المنهج بتاعك هو العنف. ما اتحولنا الى شرعيه دستوريه. اذا دليت فتحي هم الناس الدايرين الشرعيه الدستوريه بالاختصار، الناس الدايرين نتحول من الشرعيه الثوريه الى الشرعيه الدستوريه، اللي هو كل واحد يعرف حقه وحقوقه. اذا رميت حجر الشرطه تعتقلك، لكن عندك حق المحامي، وعندك حق المحاكمه، وعندك حق زياره اهلك، وانت معروف وين، كل الحقوق اللي تكون. واذا ما رميت حاجه تكلمت بخشمك يعني انت يعني مسموح لك انه انت تقاوم وتعمل وتتظاهر والكلام ده، وتتكلم وتخش بيتك وانت سالم. اذا ما فلكت لك زول بحجره ولا بعصايه تدخل بيتكم لان انت ما عملت. دي الشرعيه وفي الدستور الناس كلها تتحكم فيه. اذا ده ليت فتحي كلنا بيشمل. فانا اقول النظام ده موجود هو كده، على يمينه في معارضه وعلى يساره في معارضه. معلش خلينا نسميها معارضه حسا، مع ان هي ده ليت فتحي طالب الحقوق في على يمينه وفي على يساره. انا حاخذها بالشيء الفرنسي ذاك اللي هو اليمين واليسار. الشيء البرلمان الفرنسي زمان كيف طلعت اليمين، حاخذ literary
مش ايديولوجيا، لكن حاخذ اليمين واليسار حسب التعريف الفرنسي القديم كلنا نعرفه، ما في داعي عشان نخش فيه. على يمين النظام لما اقول زياده متطرفين من النظام، وعلى يسار النظام هم ناس عايزين تغيير للافضل احسن من النظام. طيب على يمين النظام، على يمين النظام بالاختصار انا بعتقد في دليل فتحي تصفاتيون بتاعت غازيان يقول انا داير تغيير سياسي، وانا دلائل فتحي بيقول كده، لكن اي فتحي هو يريد ذبح المسلمين، ابعاد بعد الاريتريين، جعل اريتريا دوله التجرينيا وما الى ذلك ما يظهر. هذا هو دلائل فتحي، لكن اي فتحي. بالمناسبه الفتح ذاته، لكن القانون والدستور ما دائما الديمقراطيه هي ما مطلقه. بالمناسبه في امريكا في امريكا في 1700 لما كانوا يجيبوا العبيد في دوله ديمقراطيه، ناس جيفرسون والجماعه دي لما كانوا يكتبوا الامريكان كونستيتيوشن اللي مليان ديمقراطيه وعداله وحقوق انسان، وكان ده للبيض بس. اما في نفس الوقت كان في سوق النخاسه الافارقه كانوا يتباعوا عبيد، وكان يضرب عليهم جرس ويتفتشوا في تحت بناطيلهم عشان ويبيعوهم بالدولار في نفس الدوله وفي ذا سيم بليس، في نفس المكان امريكا وفي نفس واشنطن. هنا تكتب جيفرسون كان بيكتب الدستور الامريكي للجمال الكبير ده حقوق الانسان وغيره اللي كان بتتكتب، وفي نفس الوقت العبيد بيباعوا في السوق وفي امثله كثيره في الحته زي دي. اذا اي ديمقراطيه هي اللي نحن يعني اي تغيير، ما كل تغيير. عشان كده انا قلت دليت فتحي تقاومتي معناه اللي سووها النظام ضدها دي. في ناس على يمين النظام، في ناس دارين ينحدروا بينا من اريتريا الواحده الموحده دارين يدمجوها في التجران، من اريتريا الواحده الموحده في ناس دارين يدمجوها في اثيوبيا، في ناس دارين يقسمونا، في ناس دارين يعملوا فيها تنظيمات بتاعت يعني اتجاهات بتاعت قبائل وبتاعت عشائر واثنيات وحروب محليه، في ناس بيعملوا فيها حروب دينيه وغيره وغيره وغيره. هذا كله انا بعتبره هو يمين النظام. هم عايزين تغيير، لكن تغيير للأسوأ. تغيير ربما بالنسبه لي انا كبشير اسعاف مش التغيير المرغوب، هو التغيير المذموم. لكن ما اقدر اقول لهم انتم ما قوه تغيير. ما في حد يقدر يقول البروماساي ولا العقعزيان ولا تجراي تجريني ولا ما اشبههم حتى اخرين مندسين في داخل تنظيماتها في داخل كده ما اقدر اقول لهم انتم ما دليتي لو. فانا وهم اللي يجمعنا ما هو دليتلوتي دي بيجمعنا، بس دليتلوتي ان نحن دارين نغير، نتفق في التغيير، لكن ايه تغيير حتى في اطار يسار النظام برضو الناس تختلف يعني. ففي يسار النظام الموجود هم الناس الدارين دستور، آباؤنا الأكلوا لحم المسيحيين والمسلمين في صحن واحد، هو دليتلوطي اللي دارين إريتريا إنه الإريتريين يرتفعوا من إثنياتهم ويبقوا كلهم الهوية الإريترية تبقى هي الهوية الغالبة والجامعة. دول على يسار النظام دارين من نظام شمولي، دارين نظام أكثر توحدا الشعب الإريتري، أكثر participant، الناس الما مشاركين اي واحد دار يشوف اريتريا وشه في اريتريا، دار يشوف وشه في اريتريا، اي وزاره لما يخش دار يشوف نفسه قدر زي ما هو يعتبرها يشوفه في اريتريا ده. اي واحد لما النشيد الوطني الاريتري لما يضرب لبه مسأتر وقلبه يضرب معاها بالاحترام. وهذه اريتريا اللي عايزينها في الجانب الاخر، يكون في حقوق، يكون عداله للجميع يعني. لكن طلاب العداله والبتاع ايضا مشاربهم تختلف، لكن هذا اللي نحن نقول عليه هو الاختلافات الثانويه اللي يمكن ان يتم جبرها. وبالتالي الأخت كانت بحبار كلاتنا. أنا ما بؤمن بحاجة اسمها بحبار كلاتنا نمشي. أنا ما أقدر أخش في صف واحد مع تطفاتون اسمه تطفاتون ولا حاجة، ما ممكن. وما ممكن الجبهة كانت تصطف مع الكومندوس، ولا يمكن الطورسراويت كانت تتوحد مع الجبهة الشعبية اللي اسمه الموجود. الوحدة هي وحدة مبادئ وليست وحدة كمية بتاعت بشر. أي واحد عنده لابتوب وعمل تنظيم وأنا تنظيم وده الفتحي وبتاع كده كلنا نتلمى في جهاز
واحد انا اشوف نحن ما نخلي نشتغل ما نخلي بعد نشتغل مع بعض ولا نقدر عشان نحدد وسيله ولا حنقدر نحدد غايه. عشان كده دليت فتحي يمكن هي دليت لوتي. انا مش دليت فتحي، دليت فتحي ديل في اليسار لكن ديل اسمهم دليت لوتي. دليت لوتي ده كلنا دليت لوتي للافضل ولا للاسوء. احنا حمشي تقريني حسه وكده يكفيني. تقريني يا ثانوي حش يعني توم. ايوه يكفيني نبهوني، بس انا ما بزعل لما تنبهوني نبهوني. فخلينا نمشي في شو اسمه. والله لو شفتوا مترجم تساعدوا الاستاذ يا ريت والله كثير كان مساله، لانها مساله متعبه شديد يا لا ان شاء الله انا حنساعده طبعا لما يكون سؤال وجواب. اما هذه المحاضره عليك الله ساعدني حسن نمره 2 فيها ساعدني في الاخير، ساعدني فيها. لو ما مسكتها حقول دي وبعدين تساعدني في الثاني. طيب نعم. تترجم حسب ولا امشي؟ لا بزيادة صخع ميركاها قليس كايوتي ملأخت جن انتايز بدلو استاذ بشر قديلة دحانت ملأ لهم صخع لك انتاي يحجي اتي تقاومو زبحال نقر اني كاوون العلسي كاب قدمات حيزي بتقاومو درجة خنقلت زي كوني كم دليت فتحة تباهيلو كتسوع كمان يمرز إلو ونياتو كم دليت فتحة نبل نكلنا كله تيز قالس دلو فتحة نمنسا إلو يقالس نبعلو كمان أبزي أو بعمكات كنا أبتون تدعوين إلو كله دي بمعرينا تفتحي تي نحنا نتصبيو تديمقراسي مثلنا إلى كسوات نقلن كرقاقت نقولو تي لو تي أبي إرتراح متزلي بحق نحنا كلاتنا أبزي بحر عين التردون أكايدان خيد لمنا حتيتنا كما أن نذكروا النسو ساعتين بعلوسي دلاي لوتي ويكاني دلاي فتحة تباهلو تسوع النسوز دليو تي أبي إرتراح الرقاقة صايلو قال سولو زلوجن نبعلو نسلام كم زنقبرينا روز زنقبرينا قلز زبلو نقرات بقمت أتيقا نسو حيزوز خيز زلو فتحي أبي إرتران خنقز زي كوني نايجز سوناتو علامة اللو مالتيو أنا بوجني كمتي أب I think ناي فرنسا إلو مثلاً يسار ويمين يمانن تسقامن تبهيلهم في الليو اتي دلاي لوتي نبعلون أبكلتك المقلون خلينا اتقالش أنا خلو بحكي أبتي لوتي أبتي هاجر خمتس ديمقراسي اتي مثلنا إلى كسبات فتح نخنقس يلو زكالة ساكالا له تخالق جن كم تقاوامي نعم نتابتي وش تسرعات كوينو ويكا مسؤو نعون دا قلقالي كم تقاوام كوينو زقو عز أكالا له أبزتو السنة نقالة تكبار ويسرح نايتي سرعات يقاوم نحنا قم بحفل شؤو تقندم مقلتينا كون زقو دليت فتحي كاب دليت فتحن اللي على خماني دليت له لوتي كذل يمرت إلو انت لو نقصت الرساله وصلتها بس انا انتهي ابزي شمي العلكلخو انا I don't have any grudge against anyone ما لسه انصار حدا يفتسواتين قال كم مثالي بعلو نفسه كم مثال جالس امبارح انا بيرسونال قال يبل انت ترند مالتي انت ترند خموزبل مالت اريتراسي الدم كله فسيس لازم كله تقاليسنا لا أبوتاتنا حواتنا عبيت قال كله تفيهم لا حجون أشتزلوا طفولا زلوا زموتوا زلوا بوردر محتي نزيس جيجا يوش حقيقة قال أسمات الولايدين حدا قدم بديس كلنا ذكروا ثورة إريترا زيرو يونا بزيرو قصو تمريسو كاب زيرو يجميرو أب زيرو قصو تمريسو مالك واقع زي بلو زي حدا يوسف قبل هو تيزبال من تاي صغير زبلو دحن ولا نقال سلازي إذا من حجي سياسي يصلوا يوم يهدف سلوات أنا تزليناتين يهدف actually كم تناتهم سلايكم so if كمانا إخاص الآن تبلون خمؤهم أي كونن أنا خباتهم اتخالي مالسي أنا تي ناتي تي لوتي زمسيسي ناتي تشويس هلون وي إتهم دليتي فتحي نبلهم لو سلازي دليتي لوتي كلاتنا تكبرنا دليتي فتحي كا
قروبات كخون يخونم سلازي بحدنا كلاتنا بحنسب زي نخيت تبل زلا أنا زيد قفيفنا كلاتنا حنكاسنا نقل مليناسي دليتي لوتي بحنسب كنخيتي ولا تمسينا تلوتي واقع كل واحد اتهم دليتي فتحي كنت أنا نقول لهم كنت أخاخ أقول لهم شجرات نتلهم كاقفت لهم otherwise حجي أنا يزارب كلهم بزعبهم كزاربي تقول لتات وتي حيلتات ناتهم كزاربي ينبر كل زريت دلاي لوتي أزبالي معت بقبيلة دو بريجن دو بهايمانوت دو بقلمالي دو بقلي زي مالس قالهم كأ بوبوليستس حجي مسؤوم زلوا بزي فيسبوكات قلمالي نفحفح نموبال ناس أرفينا يبقى ناي قليتا إذا أتوم أحد يعني أبتي ضخم بعلوم ضخمتات سلازي اليوم كم تا ضخمتات حدا قصور اللي كم عينة سلازي أبتي أنا حيلتاتنا يلوتي لو أبو كزاربي قداميتي حجي بتقرينيا جميرة بعرف قبلها حجي قداميتي حيلي نايتي دم فتحي زبالنا حكي مسؤول ذلا السيمبل as that هذا حكي مساخلة اتخالك ظالمي اتي لو فتح زد اللي زلكم ناي كالي أهبوني كبأس دل الخوك بالفحك بالكيكونس يا جماعة كنت حق غيرنا بحنسب زي تحق زي تم حدادرنا ود حدا في القصب كيما حدادرنا ما نسي يملكون الحق يتحكي مسومي زين إتخالي بسوراوي دوك نجازأكم بسوراوي ما بعرف شرعية السورية إذا كله باطل حسوت طرح ما مخنا تتاتي سلازي إتي حكي حواتنا حنت إريتريا أي تفنشلن أي تبلن ناتنا قبائلنا قال مللنا لتعارفوا أكرمكم عند الله أتقاكم جن منيناتنا حنتيا إريتراويانينا بيمثلنا citizenship أنا بزي بدس أبوينتا كم زي نبرة ويا أينا عليه تدي أنا تينتا مخانو إريتراوية مثلا لنا جبوا لنا إذا بحقنا سفرة إذا مثلا جبوا أبو رقة صحيفنا نقول لا تناتجز عنا تبل إذا حكي إذا حكي ما نمزخت كا ولا تي نعوك كما زي كم قبرت بلو زلخا جي قال لخا قبل كاكلين جزيا أخلين حجي وجيزا لو صلاة خبيبنا إيزلو حجي بسورة أخلين نعمس جزيا أخلين نعمس كن ودا اللو وجرا جرا أنت زي كونه حق خاي كونن فتحي أيدلينو بريترا قال أي بلاكان دحري ولا حجة أيدلينو يزبالة دحري 3 عامات ما يبي دحري 5 عامات ما يبي دحري 4 عامات ما يبي بلاكان بس ألا مالتي كتمتسيها نو أي بلاني سلازي دم بتقاومه فتحي إتحكي الحقيقة حقي سلازي حدو the strongest نسخة بزح أدفوكيت كتكبر لك دخم لا بزح عيد لك كانيو أبقول حتى دويل كان لها إذا أنا كم زرعني تي دم بتقاوم ناي بحكي دليتي فتحي حيا الجون زلاتهم حيا الجون ناتهم هم مع الحق تصوم بس حكيهم يتخيل مس باطل مستي جيدا إذا أخذتكم أنا يتنبي نمبر 1 زرية زي دم بتقاومه يحمى طيب بالقلمة إتا حكي لا تحدث عربي أيوة تحدث عربي أنت القصة دي هو مع الحق المقاومة الارتياء أو قلناهم طالب التغيير هذول أو طالب القانون والنظام هؤلاء هم معهم الحقيقة حتى رئيس الدولة اللي كان مرة عملوا معه انترفيو الجزيرة وبقول لما قالوا 200 الديمقراطية و200 انتخابات ما قال ما في انتخابات ما كويسة الانتخابات ما نعملها ما في دستور ما نعمله ما قال ما يبي after 20 years ما يبي after 30 years ما يبي ما يعني بمعنى هي حقيقة لا مناص منها وهي رغبة الشعب الإريتري وطال الزمن أم قصر فهي قادمة دي القوة بتاعت النظام بتاعت المقاومة الإريترية أو قوة التغيير الديمقراطي أن نسميها بترتكز هي مع الحق لكن ليس كل مع الحق دي حسب فقرة ثانية حقولها بالتقنية ليس كل مع الحق
يقدر عشان يعبر عن نفسه ويجعل من نفسه قوة إذن المعارضة الإريترية مفروض دي بتجعل منها قوة لأن هي مع الحق وذاك هو مع الباطل. الحتة الثانية واللي أنا حاجي فيها هسه اللي هي المقاومة الإريترية مهما ضعفت وتمزقت وده حنجيه فيما بعد استطاعت أنا قاعد أقول الكبيرة من النقاط 20 ديلك اللي قلت اتفقنا عليه. المقاومة الإريترية عرت هذا النظام وفضحته أمام جماهيره وأمام نفسه إلا أصحاب الأغراض الضيقة من لهم مصالح وغيرهم ولهم أغراض وكذا، لكن أمام العالم النظام اليوم معروف أمام العالم ما هي ماهية هذا النظام، وأمام نفسه حتى النظام عضويته الليلة ما فيش حد بيقول لك إنه النظام ده هو يعني هو للدستور وهو للقانون وهو بتاع أبدا، أو إنه الشعب الإريتري معه ما في حد يقول. إذن المعارضة دي قدرت مع كل ضعفها مع كل تشتتها قدرت عشان تفضح هذا النظام وتعريه أمام نفسه وأمام الشعب الإريتري وأمام الجماهير. كالايتي حيال قولني أنا كابتا عنكار إذا زارب زلو إتا حيال قول إذا تقاومه الناس السئة إتي نسيس رعسي ترحو الدبابة ترحو أمام قدمي نفسه وذكاة علو زي خير وقد مي هزبو وقد ما علم انتا ونت ناتوسي هزبو الإريتريا مسوخم زي له كم أول إذا زي قبر زلو قبولنت كم زلو إذا تقاوم زي ترحو شو نزي سرعات إذا أول حيال قلنا يتي دمبي تقاومو فتوتي لوتي إياه مالتي النقطة الثانية اللي كنت حترجمها في التقرينية ما قلتها لما قلت مثلا هم صحيح انه اصحاب الحق ومعهم الحق، لكن هذا مو معناها انهم حيكونوا اقوياء. اذا كنت عربي قلتها بالعربي ما تماتي جين حكي حيس كاسي اذا كان ضخمتك تهون تخليها بحراي ولا حكي حيس كاسي يتحكي أبحيلك تترجمه أنت زي خالك يتحقق بينوسي حقيه وحساوز بلا كايبل كان وكي بن أبزع علمسي نحيل علمسي أبحيل أنت زي ترجم كايو بجح ترجمون كهلوا أي خيل ويتي ريسبكت زد ليون كي يركب يخليه مالك إتي زي كبرك أبحيل أنت زي لوات كايو أبجلي أبزد حساس نجر أبزد حساس انت زي لوت خيام مالتي دي انا حبيت اقولها. النقطه الثالثه والرئيسيه برضو من ضمن قوه المعارضه هي persistence. it is very resilient مالتي يودق في بالكا يتسي بايتو مالتي مجموع حدي تسي إذا تجمع يقيد تحالف يمسي تحالف يقيد رتاو ديمقراطية وكداني يمسي كدان قيدو بايتو يمسي بايتو يقيد قابو قال خالي يمسي إتي يذكر مودق يتسي تم ودبات بعله يفناج على قال يبلل مرحة توم قدم ذنبر يموتوا يضخموا قال يخونوا قل أي متاني يتحقق لذا حزاسي ريزيلينت يزبها لذي إنها وذكا متسع ننوح جزي حجم تاريخها 3 عامات أبزي إثيوبيا خلنا أبزأني اشتي نقبل نحادي شو مخامك على عالكو إذا ترى هذا الكيسي كرتت كان جزية جبهة كرتت حدين إثيوبيا ويخمون زبلني أنا زيسي إتي كرتت فإتي مالسي إتيز كمان كبريس معك ولا يدمع قال مالي قال لي أمسي خب جزية جبهة سوساتات يميرو كرتت كسابة إذا بحلو ناي زي ما تتغلب يعني
ما تتغلب زي I am not able to be defeated. أنا أي سعرني مالتي إذا أي سعرين حجز برازر لو كي كونت تنسي إذا أنا سعرناتنا مالتي أي سعرني مالت حق حجز اللقو يتأمي يموت قال ملي قال بالليل قال ولا درار دقيقة حسكن قل ستيل إذا الريزيلينس زبلا أنا وي إذا persistence ناي ذنب تقاومه ناي بحكي أبكالي بوتاتات قدم أبجبها خلانا نفلطهم بزحت نيرو مزيج لاتين أمريكا قال ملي نرخبهم نيرنا بدش تشيكوسلوفاكيا قال ملي قال تمهردو من إسياتك كل زي زنبل تفيء إذا إرتراجن أي تفيني تميتو يلك أي موتني سلزي إذا نحكن نفتحن نإرتراخا إذا إرتراخ قال يوم بإقاليم مسوا قال مسوا قال بعليت قال إنما ناج أطوا خلوا إتي هجرا وحيلي إرترا حنتي إرترا ولا تقبل حس نوح لهم بر أنا بزحمة زارب كل أنه بزح مخنياتات قال له أبزي حنتي جزية زارب نير أب نيروبي أخي باني رجال ملي حجي إذا إرترا خبرتي أقل نعخات فأكا إرتريان جازي أخبرتي تبزل خيلي أنا تي مهرامسي إرترا تخبرتي إذا إرترا خبرتي ولا أنت تهرمني إذا الزبل النقاب اليوم مسيوم إثيوبيا زهرموني أبرترا قلنا سلزي أنت أكبر دليل تي تقاومه قمزي إذا أبدا عرب قبله المقاومة ومجهوداتها المتواصلة منذ الثورة الإريترية وإلى هذا في المقاومة هذا قائمة من أجل العدالة من أجل إريتريا الواحدة الموحدة بغض النظر عن القوى الشعبوية بالذات في أيام الفيسبوك واللخبطة دي حسا جهات شعبوية وإثنية ودينية ومناطقية وقومية وشخصية حتى وعمالة للأجنبي وغيره مع هذا كله الشمعة بتاعت الثورة الشمعة بتاعت إريتريا الواحدة الموحدة الما تتقسم الما تتغزو إريتريا الوحدة الديمقراطية إريتريا تي قدم زدرفو لازم نبرو أب من قدت خيط كاللقا كبتا أقراب يمان أقام كاسي بابايو مندرين كموتات يصير إذا بنيرهم إنا كاب نيمسي زي نالق أم كاتبا مالسي جنة زخونة إريتريا حزبا كله بفقر الزنبرة لا اوف كورس ازي دلياتات يقول نخمزة إريتراسي كساب حجي كرتت زبلو زلو بزحات زلو نزا إريتراسي أكثر إذا أنا أسلام كستان تحلي بليعهم بحنسب زبل واسي كساب حجي أب زبل عواز اللو خموس حسبو زلو إذا ريزيلينس إذا أنا إريتروان حيلنا يتي تقاومه حنتي ناتا نساء حنتي إذا كندي حيلي ناتا نساء تودق تتسي إذا أبو الدبات له أبزي ولا تي سلزي انتايبل كيدان قدم كيدان تجمع زبها نيرو قدم وقال إتي فحبل يمسي جن إندجرا بو غير نو وكيل أنا خلاص فشيلو يدحر يجي قاس كايريني أي قلتها بالتقرينيا بعرب بلا بالعربي كمان قلتها دي النقطة بتاعت القوة بصفة أساسية معلش المحاولة أيوة لو سمعت الأخ محمد إدريس كذلك برضو إدريس أنتوا كثير ما تفتحوا المايك رجاء غير مسموح أي واحد يفتح المايك وسكرنا عليكم كذا مرة رجاء بعدين لما نعطي المجال ترفعوا أيديكم وتتكلموا لو سمحت لا معلش خلينا نكمل أخ بشير المفروض يكون في مترجم له أو تكون لغة واحدة لأنه في قاعد تمشي حياة لخبطة كثيرة قاعد تمشي فعشان كده أنتوا الإدارة مفروض يا إما يوفروا له مترجم يا إما هو يتكلم بالعربي فقط يعني. أستاذ دريسي نعم دريسي نحن أيوة معتمدين على مترجم جرماء على سفر الآن وأنا مكلم أستاذ بشير إسحاق من أمس بدون حيتكلم اللغتين نقطة فده اتفاق من أمس كده إذا في أحد يقدر يساعدني في الترجمة خير وبركة. صعب التركيز فيه يعني. إذا عندكم استعداد للمساعدة يا ريت لو تساعدونا. إذا في سعيد عثمان ولا محمد أحمد حسين
في واحد مشغل ساعة الترجمة مرحب بهم. خلاص خلي يكمل أستاذ بشير. تفضل أستاذ بشير. طيب لو حبيتم انا اكمل بالعربي وانا قربت اخلص وبعد ذاك ارجع اقول بالتقنيه كله مع بعض، برضه دي الطريقه هي عشان ما تتلخبط. اكمل انا بالعربي حسه وبعدين ارجع. اقتراح معقول. ايوه ممكن نعمل كده. خلاص حسه حواصل بالعربي. أوكي كبرات أحوات مخنياتو خب تقرينيا أنا بعرب بترجم له جيزي قلب عرب زبولو بقبو غيرو تقرينيا خيبولو ترفالو قال إيدماني أب تقرينيا زبولو أب عرب ون يترفالو حجيت تعريفون زلون بزو حيكونن بزتخا لمتن بعربينيا خود أموني بحريو بتقرينيا خان كلن كبلان بلالو فقادنياتات كتكونو تسفا قبر منالبات تعرب تراك ساب زود أو جيزي خوصت سلازخيل جن صفوف زخونة ملأختنا بلك غير خبص حالنا بخمس غير ناخن كتسلينا. تفضل أستاذ بشير. طيب النقطة الأخيرة اللي هي من مناطق القوة، حتى نحن في ورقتنا اللي قلت لكم ديكا يعني كانت المناطق الضعف هي كانت 20 ومناطق القوة كانت 4، والأربعة أنا حتى ذكرتها لكم تقريبا هي مع بعض الإنفاسيس في بعض الحتات من جانبي أنا. فالنقطة الأخيرة هي الرغبة المشتركة للعمل المشترك مع بعض. دي بالمناسبة هي نقطة قوة، مع أن هي في بعض الأحيان تتحول إلى سلبية. حتى أيام الثورة سمرت ذكر أنت سميركم الكلام ده، الوحدة والوحدة الوطنية ولو ما تمت الوحدة الاستقلال. الشعب الإريتري عنده الهوس، مش هوس، هو حقيقة الرغبة، عايز الناس كلها تمشي الصف مع بعض والإريتريين كلهم. هي الرغبة هي ورغبة جميلة، وأنا أعتقد هي من مناطق القوة بتاعتنا. بمعنى ما في واحد يقول امشوا انا ما عاد اشتغل معكم، انا اشتغل براي وخلاص، انا كافي براي وحاشتغل براي والباقيين دمسيسي انا ده حامشي. ما في اتجاه في اريتريا بالشكل ده. الجميع عايز الوحده، رغبه الناس في الوحده ربما اليوم ما تتحقق، بكره ما تتحقق، وما اتحققت وتحققت في بعض الاحيان، لكن وجود رغبه للعمل المشترك بيوند تجاوز الحدود الإثنية والقبلية والدينية والمناطقية. الشعب الإريتري دائما يفكر كده، والتنظيمات تفكر كده. يعني مثلا حتى للمجاملة، يعني تنظيم يقوم إذا كله من المسلمين يسكفوا الناس، يكون عندهم دارين أخواننا الثانيين وين، والعكس صحيح يعني. فيفتشوا أسماء وإن كانت أسماء من هنا وهناك، وده مع أنه فيه نوع من النفاق، لكن في نفس الوقت يوري الرغبة إنه الشيء المعهود في إريتريا هو العمل المشترك، نعمل مع بعض تجاوزا للحدود الجغرافية، تجاوزا للحدود الإثنية، تجاوزا للحدود العقدية الدينية، وتجاوزا للأيديولوجيات أيضا. نعمل مع بعض. عشان كده أي واحد يقول لك ما بحنسب قناعته، نرجع مع بعض، الكلام منه ده، ونشتغل مع بعض، ولازم نكون بعض، ولازم المجلس كقفح له كسفح له، ما تعرف يسفح لغاية منه، لغاية حتى سياسة خشوه يعني سفح لي وين يعني ما لا دي الواقع. لكن دي هي نقطة من نقاط القوة. خلينا أنا أنتقل في نقاط الضعف. يكفوا على 4 نقاط دي هم نقاط أساسية، في داخلهم تفاصيل صغيرة احتمال تكون موجودة، واحتمال دي يمكن تنطبق على الجميع، لكن الباقي يمكن ما ينطبق على الكل. عشان كده أنا خليه أجي في نقاط الضعف. أنا في التقرير بعدين حترجم النقطة الأخيرة دي بس. لما نجي في نقاط لو تخلص بس نقط القوة، وهذه هي نقطة واحدة، هذه بس ترجمها وبعدين تدخل في جميل جدا، شكرا لك. إذا أعزب الكواسي ناي نتبي ناي نزي جنب فتحي حيليناتو يا إذا أنا حزب إريترا كاركتريا حزب إريترا خب جزء سورازي أنا كله ولا قد 100 دكنا تسميركم راحكم تعوتوا إذا سريسا يا أبوشتي منتاليتي إتي إريتريان سايك the إريتريان سايك حوي مساي دون تيلو يزعوت حامد عواتي الواي بحر زوم حواتكم زي مسؤوزة لو كبسا انت زي تحوسوكم سي كتعوتاي تقولكم إلواء بلان أي فلتنقل تزوتر يا زاد تزوتر يا زبت بهاليا I don't know whether he said it or not. Then it is the Eritrean psyche. The Eritrean psyche سي انتايو كلاتنا بحسب انت زي سمرنا انت زي حبرنا كل عوتها خلينا
ابجزي سوراي بهالنيرو سلازي سمرت حبرت ما بعرف لكيف اتي هزبسي ولا راح كمان يكون تابوت حيزو وسيو ازجيو تعرقوا دكنا كوميتيتات قال وكدوا با قال زي ثم نشات ايتفلتون تقولوا زحلفنا يو سلازي ابتساكنا اريترا بحنسب نخون قون سلازي كله دلاي حبرتي إذا لو من البات أي تعوتتين أي تعوتين يا تخون وي إتادي ليت هلا جنت كمي إنا نحبر كمي إنا حدا نقول كساب حجيزة أزر خبا يلا نعزر خبا أنا مقشش كون زر خبا أي ترى خبت لله خساب حجي كساب نرخبا كم فاليو خطهلو حدا إنا حدا السرعة مع انه براكتيكالي is impossible كم زبول كويا ما انا الذي اتزلسي كلتا دلياتات زلهم كلتا علاماتات زلهم حدا كهونو اي كلهم therefore جن كم دليات تهزبنا حد الناس ناتو حسيا it's good على اجابه عربيه خلينا حس انا امشي في نقاط الضعف نقاط الضعف في الورقه اللي قلت لكم عليها هي 20 نقطه هي 20 نقطه نقاط الضعف في 20 كانت وكثيرة وأنا ما حذكرها كلها لكن أهم نقطة والجميع يمكن يعرفها وما حاجة جديدة أنا أقول هو التمزق قوى المقاومة التي هي ممزقة لأسباب كثيرة جدا ولو دخلنا في تفاصيل الحكاية دي ما حيكفينا كتاب عشان كده ما حنقول في تفاصيلها لأنها في أسباب موضوعية وفي أسباب ذاتية زي ما قلت في أسباب ذاتية نشأت هذه التنظيمات خلينا أقول واحدة اثنين يعني مثلا في بعض التنظيمات كان في جبهة التحرير الإيجيبتية وكان في الجبهة الشعبية ناس جبهة التحرير الإيجيبتية أنا ما أقصد هذا ولا ذاك الناس الأساسيين اللي مع أنه في أكثر من تنظيم جبهة التحرير لكن كلهم الجو الانحدروا ولو البعض منهم اسماء ما جبهة التحرير الإيجيبتية الانحدروا منا بالذات الكبار اللي جو ايام المجلس الثوري وكذا الحضور اللي جو لغايه حس في راسهم موجوده انه الما جبهه هو عميل وفي الجبهه الشعبيه الما جبهه هو خرج عن السكه والجبهه يمثلوها هم ما شاء الله تبارك الله ده القصه دي الاجترار بتاع الماضي في ناس يفتكروا انه تنظيم الجبهه دي ما مات هو حي موجود لغايه حسب وتمثلوا الجهه الفلانيه ولا تمثلوا الجهه العلانيه وبالتالي الناس لازم تبقى جبهه او حتى حسب زي ما كنا نشوف حزب قنبار نخون كلاتنا نتوحد على هذا الاساس. انا بعتقد انه المساله دي هي من نقاط الضعف بتاع المعارضه الائتلافيه. اي مرحله جبهه التحرير الائتلافيه كان تنظيم الرائد ومشروعها انا بعتقد كان مشروعها هو المشروع الوطني الرائد في الساحه الاريتريه وهو المشروع الوطني الذي لا يضاهيه مشروع. ولكن هذه التنظيمات اللي تحمل هذا الاسم او اللي انحدرت انا شخصيا بعتبر نفسي انحدرت من جبهه التحرير اللي تنحدر من جبهه التحرير فهي ليست جبهه التحرير. جبهه التحرير كانت في مرحله من المراحل وما موجود حسه هو مغلق او مسمى على جبهه التحرير تيمنا بها ولكنه لا جبهه التحرير كانت تمثل الناس من دنكاليا لغايه حدود السودانيه وجبهه التحرير كانت وما كانت. الجبهه الشعبيه في نفس الوقت الجبهه الشعبيه انتهت وجاء بدلها هدف ما تسأل الجبهه الشعبيه بما كانت تمثل. لكن التمسك لغايه يوم الليله اعتبار الاخرين خارجين الا في الاطار دي يدي نوع من التقلص. ففي داير اقول انا في اطار المعارضه الائتلافيه من ضمن اشياء القاتله له هو التقلص والتمسك ده انا ما بقصد القيادات بس لكن برنامجا وقياده وتفكيرا وسلوكا الزول الما يتغير. انا كنت قلت مره في حديثي في حاله واحده لو انا بشير اسحاق تفكيري وطريقه اللي انا بشوف بها التغيير وغيره قبل 5 سنة هي نفسها اليوم فانا مت معنا. ال5 سنة دي انا ما عشتها انا ما عشت. في ال5 سنة اللي فاتت انا قريت والتقيت مع ناس وحضرت اجتماعات زي دي نصحوني وتعلمت من ناس اتكلمت قرأت كتب مشيت دخلت في معارك دخلت في اتفاقات كلها اطلع منها بدرس. اذا اليوم انا لست انا اللي كنت قبلي 5 سنوات. التنظيم ذاته
إذا كان التنظيم هو نفس التنظيم اللي كان قبل 5 سنة، لا يتغير، لا يتبدل، لا يطور في آرائه، لا يطور في قياداته، لا يطور في منهجه، لا يستحدث حاجات جديدة، هذا قد تكلس وما ينفع، لأنه التنظيم الفاتته المرحلة ب5 سنة ناهيك ب30 سنة، فليس تنظيما قادرا أن يحدث تغييرا في هذه المرحلة. اليوم نحن قاعدين نتكلم كده، الأحداث الجارية دي حوالينا حتحدث تغييرات، وأنا متأكد السنة الجاية في ديسمبر 2022 سنتحدث حديثا آخر، لأن موازين القوى حتختلف، موازين النظام حتختلف، وقولنا حيختلف، وطريقة إسقاط النظام أو ما نرجوه نحن أو طريقة نفتش بها الوحدة حتكون مختلفة تماما. إذن أقول أنا المقاومة الإريترية هذه التنظيمات تنظيمات كرتت، مع إنهم لهم التحية والتجلة والعظمة لمواصلة النضال لهذه الفترة الطويلة، ولكن تقييد عملية التغيير لأفكار الستينات أو السبعينات ما بتشتغل. لابد أن يكون دائما تفكير. أي زول يتقدم بأفكار جديدة وبمحاولات جديدة يعتبر ده مخرب ولا مفسد ولا بتاعه كده، ولازم نحن نقرأ الفاتحة زي ما كان يقرأها حمد عواد وأنديس، ولا زي ما كان يقرأها ناس سياسي في بليقات. It doesn't work. فأنا بقول الشيء الأساسي اللي بيخلي المقاومة الإريترية الطرية التكلس وعدم التفكير، التغيير الجدي وعدم التكلس والوقوف، دي نقطة أساسية جدا من نقاط الضعف اللي بتعاني منها. وهي أيضا التمزيق، لأنه التنظيم يصير التنظيم ما يسع الناس، بالذات الشباب وآخر، حتى القدامى، كل من يبدأ يفكر ما يقدر في داخل التنظيم بتاعه، عشان كده يعمل شنو؟ ينفصل ويعمل تنظيم ثاني، وبالتالي نفرخ في تنظيمات فرخت. أنا مرة كنت بحدد تنظيم كل يوم يفرخ تنظيم ويمشي. هذا التفريخ ليه قاعد يتم؟ لأنه التنظيم بتاعك إذا ما يسعك، هذا المعون إذا المويه تفوره أو اللبن تفوره في حلة، لما يفور والفوليوم حقه يبقى يكبر، الإناء ده ما يسعه يتدفق، فالما يسعم هذا التنظيم بيطلع منه. أنت عشان التنظيم ده يسعك لازم، أو عملية التغيير ده تسعك، لازم يكون في المغيرين، المفكرين، العلماء، البتاع، لازم يكون عندهم مجال لإحداث التغيير في إطار التنظيمات، مع احترام الكبير لقصة إنه أنت تحافظ على جذوة النضال وتمشي بها لغاية ما تقع أو تخش القبر. يعني دي مسألة جيدة جدا، ولكن تفكيرك إذا بس ثبت في مرحلة 60 سنة اللي فاتت دي وما تغيروا، أنت ما تقدر تعمل حاجة. دي نقطة مهمة ورئيسية، ويمكن تعاني منها كثير من الجهات، وكل الجهات اللي تحاول تغير وكذا بيقول عليها دي الرباش، هو الأخباط، هو ما بعرف لك ايش، هو فتنة، هو ما بعرف، هو بتلقب بأشياء كثيرة إن أردت التغيير. الشخص الكويس هو الشخص اللي يسكت ويكرر، زي ما في الصلاة نكرر سورة الفاتحة من ما اتولدت لغاية ما تموت، تكرر نفس الممارسة القديمة اللي كنت تكررها في داخل تنظيم بتاعت واتس ايفر تنظيم، هو تكرر الفاتحة دي وانت باستمرار. ما بدي العالم يفوتك والنظام يفوتك وكل حاجة تفوتك، والجيران يفوتوك، والتغيير طريقة التغيير يفوتوك، والشباب ما ينتمي لك. من ضمن الضعف، أنا انتقل لنقطة ثانية، من ضمن الضعف إنه هذه المعارضة العتيقة، هذه المحترمة الريزيلينت اللي هي يعني لا تسقط، إن وقعت فتقوم، وهي تجول وتواصل وتناضل، لم تستطيع إقناع الشباب، لم تستطيع ضم المرأة إليها، لم تستطيع حتى الحفاظ على قوتها القديمة اللي كانت موجودة معها. ولذلك ترى عندنا كذا تنظيم جبهة شعبية، وعندنا كذا تنظيم جبهة، وعندنا كذا تنظيم بتاع، وعندنا كذا. أنا كنت بستغرب، أنا حاجة فيها بعدين معلش حسب ما أضفت لها نقطة، بعض التنظيمات تلقاه تنظيم هنا وهنا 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 نفس الاسم، حتى هو انشق من جهة، لكن تلقاه أي واحد يقول الاسم دي تبقى
زي البتاع بتتكرر زي الاميبا وهي تمشي. فدي نقطه من نقاط الضعف، وعدم تشمل دي نقاط كثيره، عدم استطاعتها لشمل للشباب وغيره. بمعنى انت اذا ما بقيت اذا ما انت تتكلم لغه العصر، فالعصر القديم لغته ما بيسمعوها، الجداد ما بيسمعوا لغتك اذا ما اتكلمت لغتهم. ما المعارضه ما قدرت تتكلم لغه حديثه تتماشى مع الوضع. دي يمكن تختصر. انا حجيب تقولنا خبري ودي انت خالي الثاني بيجاوبوا اسئله حاعمل. فانا حاجي في اجابه تقولنا قبله حنتي مجمريا اتي تقاوموا ولا من شو من تخوينو ولا كم زبلنا يسي اي هيكن دخي من اي بالناو دقيت يتحقق حجواس لزخونه يتحقق حساب تبصه هو تبمل يقول كرتت ايزول اتي ود بغلما ግን صبوق يزي صبوق يخون كله ناي صنعت ملكت يخون كله بتعمل مسكانه قال زغبو بخال اي وغنكا اتي قلست رح يسكا كرتت موبايل كيكون اتي حساسبا كرتت اتي سلتي كرتت اتي سبات مرحنته كرتت اتي ابالنته كرتت. بمعنى محداش يلا ازنا بركه سبنا ارجه ذا ارجه ارق زموتي موت اذا وعاء انت ما تحزيت كاتا ودبن بالا ولا تام انت صبيباتك جنفيلكا توصي مالتي كتو اتا شحني ابا زلا خاب تقفح ودبات تقفح مالتي نمنتاي اتوم سبات انا انتايله انا لومي دحر 5 عامات وينك ستير بزو وانزي ازي لومي زي زاربو زلخو انت زارب ما يتاي مالتي اي بنقدميت اي قسكسكون مالتي اتي لو تات زقبر بزن عامتسي اي تردى اخوان مالتي مسوكو بحسكا يخالفون مالتي therefore كابت قلسي تريفه مالتي therefore تسلت انا زتقمو تريفو دحري سلازي نزي حديش تخلي تفطيل زلو نعم الحنيت كخونا يكليني نمنت انا نايت مالي مرحنيت يزل زلخو نايت مالي مرحنيت لك عنيرو ابغزيو خبوري نلوم دم الحنيت كخونا يخليك نلوم الحنيت كخونا سلازي اذا اجين تقاوموا ابوش اذا نحاده ودبت راح يكون ان خالد راح يكون اذا تكلس يبلكو انتاي كمخانه فلت بتجريا انتاي بالغ تكلس انتاي مالتي مرقع مالتي وي خمزي زي تشو ما يصني حسي تيجبط خلو سوليد مقامات سلازي اي وسخ مدسكال مالتي اي وسخ اي قدل اي معبل اي ورد ابتاش عزنا بلا اتي على تهواهنا تغير خلو اتي هواه خماي زي ابو دو زي بلاي زي كان علم دواي بلني ولا سرعه تقاوم زلقه دواي بلني اذوم لومي ابسراويت اترازلو من اسيات خيدوم تفاز زلو ولا ابي اتهم انا يقدم دي نا 10 عام زنبرو دي زي يقول ابي لو بعد وجو بعد قلمله قاعد مرتاي بون لا بون اذوم حجز ما يوم زلو بنايت اتوم كفردوم حجه انا يجايز خو حدش يتحدش بحدش انا زي 5 سالم اب زخونه اب جيز جيزيونا ان جمجمكا نسخه وي كبت بالخابو وي تقطفو لتم كبيلو مقدميت كويو زخولو نعاتهم تقطفو وي نسخه انا بعد ما قال ما امنني بعد ما مالسي ودي 9 خوينو ني ودي 10 شموت خم راح ياخذ جن كنبوب على اتي بدايات مسوخ قيد لو كم زي حجه اتيوم السب هن كن دايما رحتيناي ودبات يوم ابزي امساكم اتيوم هن مهم زبلو مستسب زصرفو زي نقدو حماقون صبوق إلهم رئيتهم اب ميزان زورد كن دايم انا زريتو راتل صباح ميزان توردو خلقهم كابتي زنقدوني اتوم زصرفوني ويتوم زرموني كابهم زياده استفاء كابهم زياده ولا لبي كيف ولا حريرات النخلا حقوق يوم الى ولا لو محك انت امن كلها صباحسي كم انديا ان بالك تعمل لا ديرفور اتو دباتنا انت رينا حجي حدنت بزلو انا يقربني يلوم قال لي امسي
حدنا تاب جبهة إنا نكبروا أبتنا جبهة قدمنا حمل عواته ودب قال ما يبلو خلوسي يتودب أنا إمنتها لوني جبهة هاجراوي بروجرام نهزب إريترا سلامن ناصرنتن دحنتن حيزم زموزه يتوم تقادلتي بالطعم خبرات حاولت سرح اللوم زلو زقبروا مخانو إذا إمنت نتي إتأرى ناتهم وتي سلتات ناتهم جن لومي زلنايو نزمن إسياتي زمر حزب الريتي بعد ولا حمد عواتن تمصير ومن زوم من إسيات زوم قال له أز فيسبوك زمر حوم يزبر ريتي كأز سمعوا كمان يخونوا ريتي زبلي بالله إتي سلتات نسوز تقاموخا نزي حجي قاتي من نازلو قانين نعسو يبلودي سواء كاتب انجال عيلكا قال مالك شعب بروجرام دي ولا تهزبنا ولا تقلق تودبات بروجرام دي حجي ودي بقبل قالوا خلاص طب انجام سينا 10 سبات شمكن الله يبنا قال مالك ني ساوا قطم اريترا خدو تعتع يبلو وقال جبهان خو the same there is no paradigm shift نقول ابز سالساي مع بل زبرنا نحن ايت استحساس بناقن لوط لو ما خطلون تخو انت لو تخن صالو لك خمت حمد عواتز قبل سر ابو جديد غيركا شنك حسكا 10 قال علم كاس ابو 10 هيك يوم قبر ادال موسى مو الشعبيه مسلم دق خمسهم متخاص نسدي لو تخن صالو وال كمسي خلي يخوني دين انا كمزبل الناس بالله مالتي كموديو لومي اذا سرعت كموديو يتزلنا هوا وكمودي انت يقول انا بالله يتزرخبا مختيش كوبا الى لكن somewhere someone ترخبا لو كتركبها لو تخمي كم زمسي اب جبسي اب ميدان التحرير سلازغبرو قال لهم سي خلاص ميدان كمون كبر اسمرا شبا قالجينا تاريخ يدقمني كاب قال خالي بوتاز قبرو نات قام هز حزب خاز مسل سلازي انتاي بحد سيرو كيبزحكو ايزي ودبات ناسي ما بزحتو ستاتس كو اتنايك ادم كحيخ زوعل انت زي كونه ولا ابوشتو حدش حساب حدش رئيتوتات حدش سلتتات كمس ازدله رئيسو فتاني ناي باسي ايزي اي تقول ايزي فحفح زبالي ايزي محل تزبلنا قال ما يلو وي تا ودم قدي فواي وسي وين بحلو ودي بيقبر وي فالو خوينو ابزينا بتنكو وانا تفس سمع سلازي ناي انوفيشن حيلي زي مهلاو ابو دم داومو ناي توم فلاتات توم ولا توم قدايم سقف لهم بدحيتهم اذا اسقف شيدنا لعنا إذا اسكي انتاي مهزو إذا أزبل كاكو صبقتيها اسكي بزي اسكي فتنو زبلسي يلد لا وزي خاخا خبتي وزي خاخا بمنشو that is why أنا زي أحجو عربي بالفونجين paradigm shift ساي معبلني بالكلام كابتي التحساسة نوصا مالكم بر اتخبرتاتنا نايك أدم أين حلوة مالك الكون اتخبرتاتنا أبجزيو لك لو ما يقدر يسرحيني لو ما يسرح إذا بات إيرا ناي لوتي ناي لومي زولت بات إيرا ينبرسي ناي جزية سوراز نبرة بات إيرا ويدحرو زي حسيت حمد أب خرطوم أب أديس أبا مسويانة خلنا كرتت نبلوز نبرنا بات إيرا كسر حنا آيكي إلينيو حدش بات إيرا من يزمسو حدش بات نسخة أنا كلها ناسي إيه من إنا إنتايتي زمازانا قبل الله جاي أنا ودي الله مزيان سلازيك تخالي بحطهم مرسيقة لكم اللوسين خليه ومعلش قلتي تقوم تخلوني يقرتان لا شكرا لك أستاذ بشير إسحاق أنا بحكي ولك عبتاز بالكنا من أبسعت ودي كاياتا مرسي كلها بالرغم تقرينيا عرب وخلتيو أنا بحكي كنا كاينا مسانا حجي كاب زغتيلنا طبعا افتينا يحطون ملسنكن كيدينا كم تلومود نحنا نتوم ايدهم حافظ بولو نحطوا عدل كوهاب كله نحاد السب كلت تحطوا حتى كان في كل اينا مالتيو نتحطوا كلهم كاني بزتق على متن بزحت انتنا متوي قال مدتات انت دي هلو يحيش up to the point تدليكم بقبقكم أفيفكم كتقربوا خاني نقدر من قدنا نلعبه مالتيو ان شاء الله دحين حنستمر في السؤال والجواب وان شاء الله كل من يرفع يده بنعطيه الفرصه للسؤال
ومسموح لكل شخص سؤالين فقط على أساس نعطي مجال للآخرين كلهم. فلذلك حنبدأ بالسؤال واللي رافعين أيديهم أنا قاعد أشوف الأخ كحساي، محمد نور فيزا وسليمان كتار قاعد يرفعوا أيديهم. أبرهداني القدامي حفظ بالكان يركان السخاء قدامي خاد يركا عدلنا عقاق بكاف وعدنيا تفضل. شكرا أستاذ بشير. في نفس الوقت يا جماعة بالذات ممكلتي عرب تقرينيان تبلو تي حطوكم بعرفهم تترجمكم زبالة سيقون يعني بستغاثة أن كلها هنا متحب باركم مثلا. ثانك يو. تفضل داني. شكرا أمينو. شكرا أستاذ بشير. أبتحطوي كابتي بخمتاتنا زغالت سكايو حمتي بفلاي نزي دلاي فتح زبالكايو ويدما تقاومتي كساب دلوما ابتحنا زولو ناي سلطان هرفان زراسع كامسلني كاب كيدان زنت هاجراو بايتو زرا أنا يزي تمكرو ولا بتودبات عم داخل لوا كمان بحكي دخلتو ودبات نسمرات كوف قبل خلو كزاتيو كندي كمينيرو انتاي مع بيلكم انتاي تسمامعكم زبهال انتاي حس كامتي خايز بهال نيرو لزي دحير ناس فلتنايو سلازي ناي سلطان هرفان اب قرقصات ناي ودباتن ناي سلفتاتن نيرو ازي كمي تريو كمي كتبلصو زي قدامي تحتها قالي تحتوي ابز وان زي اب دنب تقاومو وإذا لا فتحي كم تزبل كايو زتفعل لي نؤسان ناي ودبات مترنافات يرالو ويفترة الله إذا مترنافات زي نتي أب مسرح زلو ممسرات سفح تلال زبهال زلو أمو أب كالسي زلو جينا يعنق فودو مسلكة حتى يتردي كاو تكون تصفى قبر يقول لي أبرا تقدر تترجمها؟ ترجمها بالعربي بالله. الثانية حتكون صعبة جدا والله ما عليك. طيب ما مشكلة. أوكي أتسيلة عدل ذهبوا بقاحة وكحساي كوني كلتا حطو حوا برهي غريب له نكحسايك عدل كحسايك فتا معك. كحساي سمعان متلخا معك فتا. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. هلا الأستاذ بشير بارك الله فيه تزمصو ونايز جزا ذلكم بارك الله فيكم أما حدار طبقوا نيرتو قدا جينا أنا حتى حو المنادي بشير تورقة زبالة خاب أبا يفتح حتى لا تفتح ورقة نسخة أنت يبل كاب كل تشحن حمشتن سقاب حجي عصر شيش عمت دخمتنا أي زقلت بتزلوا ما تحجي نحن عصر شيش عمت غيرنا دخمتنا ويمكن كنت كمولو يمكن كاب سرح كنا أتولو ذي كالناس ذي أنت بخمي ريوانسو ذي تحتناتي وشكرا. نقطة اللي أنا سؤالي فيها من 2005 ورقة عملت إلى الآن 16 عاما بنقول الضعف أو كان قوة. فإذا ما هو الضعف القوة تبعنا نحن الآن معناتها بمعنى صحيح إنه كقيادة أو ككوادر موجودين معناتها في فشل يعتبر بالنقطة دي لأنه ما واحد ما قدر يوصل لنتيجة أو إخراج من هذه النقطة. وشكرا. شكرا. أوكي ثلاث حطوطات اللوك وسخ أستاذ بشير ولا نعنت من اللي تقدم؟ كم دلكم كمان يسوقهم تم حدا درو زي ما احنا حدا نو نعاقب بالذات أبتي من اللاس قال ملت زبالة زال كل ثلاثة خدا دحراي نرأي بتك بدتنا تاني زي السنة. أوكي ممتاز. أنت قداميتي أو خل خان أجر من قد خان. الترجمة حتكون عليكم والله الترجمة حتكون لا إن شاء الله بنحاول وحتى المتحدثين اللي عندي إمكانية باللغتين إن شاء الله حيترجم وأنا كمان جالس أسجل بعدها بتفوتني بس إن شاء الله بساعدك أنا. طيب خير إن شاء الله. طيب النقطة الأولى الأخ أبره دانيال أشكرك جزيلا للسؤال جيد جدا. الكلام ده كلام موجود. صراع السلطة
وكيف تراه، والتنظيمات كانت تعاني من صراع السلطة في داخل المظلات بتاعه في داخل. هذا الكلام صحيح جدا جدا، ولكن أنا بدوري بتساءل، صراع السلطة وقتل هابيل قابيل. يعني الصراع السلطة والنفوذ هو طبيعة بشرية، يعني موجود، ما هو عيب في حد ذاته. إذا قننا أنا أي جهة، أي شخص يكون عنده طموح لأنه يثق بذاته إنه له قدرات وله أفكار وله رؤى وطاقة، داير هو بترجمة في أرض الواقع من خلال تقدم الصفوف وتقديم المزيد من التضحيات وكذا. في الحتة دي في إيجابية جدا يعني، والمفروض أي زول بيناضل ما عنده طموح لأنه هو السلطة شنو هي؟ السلطة هي تولي مهمة معينة وتنفيذها، أليست كذلك؟ ما هي السلطة؟ هي مهمة معينة في العملية. السلاح إذا كان في الثورة وكذا، أنت القائد تبقى قائد كتيبة تقود الجيش بتاعك، تكون في راسه. دي يعني في أي بزنس أنت موجود، القائد بتاع البزنس هو اللي بيطلع البرنامج، اللي يعمل أورجنايزد، اللي يشوف الربح موجود وين. إذا أي شخص بيأنس في نفسه القدرة أن يتنافس، شرط أن يأنس في نفسه القدرة. أنا اللي أشوفه الشيء ما محبب هو شخص أو جهة لا تأنس، لا توجد فقط هي لأنها تعتقد إنه خلفيتها التاريخية نحن كده. أنا داير أقول لكم معلش زملائي هم ما يزعلوا مني، لكن كل التنظيمات المنحدرة من جبهة التحرير الإريترية جزء منها في المجلس وجزء منها ما في المجلس. أنت تحس فيها إن هي تعتبر كل الآخرين المناضلين اللي بيجوا يناضلوا معاهم وكده هم هوامش. الناس اللي كانوا في جبهة التحرير ده بس هم، وهم ما واحد بالمناسبة، تنظيمات مختلفة يعني حتى بس شوفهم الآن حضروا من تنظيم. أنا ما داير أتكلم في الباقيين، وهم أنا ما بخاف زعلهم لأن أنا واحد منهم. فالتنظيمات انحدرت من جبهة تحرير إريتريا، كل واحد يفتكر نفسه هو عنده 30,000 جندي بتاع الجبهة ولا 40,000 جندي لسه معاه بتسليح هذاك وقوة الجماهيرية بتاع الجبهة، وعشان يعتبر نفسه هو جبهة بالتالي يعتبر نفسه أي زول يقول أنا داير أتقدم الصفوف وكده هو قاعد يخش في حاجة ما حقته، في حاجة ما يستحقها، في حاجة هو كيف فكر فيها. فبدل ما يكون حتى ينافسوه، المنافسة بالمناسبة في القيادة مشروعة، هي الناس تتنافس، وما الأغلبية الموجودة من يريدوا أن يقدموه لأنه يأنسوا، لأنه يقتنعوا ببرنامجه ويأنسوا فيه الكفاءة. في الحالة دي هو مفروض اللي يطلع المنصة ويقول للزول اللي هزمه في الانتخابات فلان تعال أبقى يد اليمين، تعال اشتغل معي، تعال نشتغل سوا. بالعكس، وهو المنتصر يكون يعاني العداء للجهة اللي تشوف نفسها، وبالتالي العدائيات بين التنظيمات، شوف تنظيم واحد ينشق لاثنين، العدائيات مفروض ديل يكون أقرب لبعض. اثنين تنظيم كانوا مع بعض السنة اللي فاتت والليلة بقوا تنظيمين، ديل مفروض يكونوا هم أقرب الناس لبعض فكرا، يكون أقرب للناس لبعض في أسلوبهم بتاعت النضال، ويكونوا في كثير من الأشياء هم يعني يختلفوا في حاجة معينة واللي يكونوا هم قريبين. لكن اللي يحصل في الساحة الإريترية دي في معارضتنا ديل يكونوا عداء للداء، يعني لغاية ما تفوت بهم الزمن ويلتقوا لا يلتقوا مع بعض، وإذا الواحد دخل في مجموعة بتاعت عمل تحالف مشترك الثاني يطلع منه فالمسألة أنا معاك صراع سلطة، أنا في حد ذاته أقول ما عيب ولا هو بطل، بالعكس هو يدفع بينا إلى الأمام. وأنا أراه إنه الصراع في السلطة المقنن اللي يبنى على الكفاءة والمعرفة يزيد، يعني بيجيب يدفع أهل القدرات وأهل الطاقات والناس الدارين يضحوا أكثر إلى الأمام. لكن للأسف الشديد الصراع الموجود ده ما كده، يعني
انت تعتقد انه انت تنحدر من جبهه التحرير، انت اذا كنت عضو مجلس ثوري ولا حاجه وكده تعتبر الناس الثانيه كلهم اصفار، بس انت اللي تعمله وانت اللي عايزه وانت تجي، الباقي كله مهما ناضل ما تديه لا قيمه ولا تديه حاجه ولا كده. جبهه انت مختوم ختم ملصق في خدك، وانت هو صاحب الختم ده اللي تعمل الحكايه دي. هذا انا بس قاعد اسمي، لكن كلهم الناس اللي جو من الشعبيه كانوا في الجبهه الشعبيه جي 15 ما بعرف لك ايه اللي جو لغايه حسه في ما جزء كبير منهم ما قادرين يخشوا المجلس الوطني، لانه هم يفتكروا هم ديل اقل منهم، وديل هم ناس بعدين نحن ما سكيناكم وطلعناكم من الساعه، انتم ما تساووا حاجه، وقلت تقروا خمسه احنا ما نجي ما نحمل يعني النظره. فلو جاء يشتغل معك هو يقودك، لو جاء هو خلاص هو اخذ هو اللي يقوده، يعرف ما يعرفش، عنده افكار جديده ما عندوش، سنه يسمح له، صحته تسمح له، ما دو كلها ما في الاعتبار. انا ود فلان وانا من الجهه الفلانيه، وبالتالي انا في المقدمه، وبالتالي لا يعني شخص متفرغ لهذا العمل ومقدم له كل جهده موجود. يجيب واحد موظف يخش الشغل الساعه 8 ويطلع الساعه 5 ويوم السبت ويوم الاحد جزء منه لاولاده وربع منه للشغل ده، يجي لسبب مش لانه كفو، لكن لانه في المعادلات هي كده. فانا ما بعيب على الناس الصراع على السلطه، مش صراع، التنافس في السلطه هو حميد اذا كان مقنن، واذا كان هو بيعتمد على كل من يأنس في نفسه الكفاءة أن يتقدم الصفوف، أهلا وسهلا، يتقدم الصفوف ويصارع، وللما يقدر يقول له والله أنت ما تقدر دي أنا بقدر دي، الآخرين يحكموا ويقدموا من هو أكفأ ومن هو أحسن للجميع. دي إيجابية هي التنافس في السلطة. أما ما ذكرتها لك وتخش فيها الإثنيات وتخش فيها الوشائج الاجتماعية اللي ما داير أخش فيها، وتخش فيها والأشياء دي، فأنا رأيي فيها هي بدل هي شيء حميد أتحول إلى شيء مذموم، لا يأخر العمل ولا يقدمه. ده بالنسبة للجواب الأول، أنا أراه هكذا، ولكنه يعني ما بالطريقة اللي يقولوها الناس دين يتنافسوا في سلطة، يصارعوا في سلطة. لماذا لا؟ السلطة هي فيها تنافس. السلطة بكرة لما الناس تعمل دولة ديمقراطية أيضا، فالشيء الأساسي هو التنافس. القاعدة الأساسية هي التنافس، لكن ضمن قواعد معينة وضمن استحقاقات معينة وضمن قدرات معينة، والتنافس هو اللي يدفع العمل إلى الأمام. وبدون التنافس في السلطة ما تمشي الدنيا لقدام ولا تتم الإدارة بصفة جيدة. نجي في السؤال الثاني، تنظيمات صغيرة هل تعطل الوحدة وكده؟ أنا بشوف التنظيمات الصغيرة وما الصغيرة في شيئين. أنا ما بشوف التنظيمات، لا أنا ضد التنظيمات بتاع الشخص الواحد. نحن عندنا في المجلس الوطني تنظيمات تتكون من شخص واحد لله تعالى، ولدته واحد وهو حاش واحد وهو عضو واحد وتنظيم واحد. أنا ما أعتقد ده يعني عشان ملك كمبيوتر وكتب فوقه في الكيبورد حقه برنامج سياسي ويتكلم وكذا أو يطلع في الفيسبوك وكذا كما يجعل منه تنظيم. فهو كشخص ممكن يساهم، يعتقد ممكن يساهم، وده لو ما يعني بيخلق نوع، هو ربما لا يدل، لكن يخلق نوع من عدم التوازن وعدم التكافؤ في داخل البتاع. لكن مش دي الصغير بمعنى مين هو الكبير اليوم؟ حتى الناس يقول هل كبير؟ ما انا نفسي ارجع لك في البلد. نحن تنظيمنا دي يرجع لجبهه التحرير الاريتريه، انسلقنا منه بعدين غيرنا اسمنا لتنظيم الفلاني وتنظيم الفلاني، اليوم اسمنا كده، لكن نحن نرجع اصلا جبهه التحرير الاريتريه كانت حقتنا ونحن هو، وعشان كده نحن كبار. اذا الكبر بيده هو والله يا الكبار فينا تنظيمات كبيره، لانها هي التنظيمات اللي تتشاكل وتنطلق لاثنين وتتشاكل لاثنين، وهي ترجع اصول اما للجبهه الشعبيه اما لجبهه التحرير الاريتريه اما قوات التحرير الشعبيه بالطريقه دي. اذا كان ده هو الكبر وهو يملك الاسم الكبير ده، الاسماء القديمه الكبيره دي، وبالتالي يعتبر نفسه هو الكبير، اذا كان دي هي الكبر انا ما بعرف. لكن اذا كان قله العدد هو، فكل التنظيمات صغيره في رايي يعني، كل التنظيمات صغيره. وانا الحجم ما يهمني بشكل كبير،
صحيح ما يكون تنظيم واحد، تنظيم أبو الطلقة الواحد أو شخص الواحد، لكن هذا التنظيم هل يقدم جديد؟ إذا انتمى لجروب هل يقدم جديد؟ هل يقدم قيمة للأمام؟ حتى قول دخلوك في قيادة تنفيذية ولا مجلس ولا حاجة، هل أنت في كل اجتماع تحضره بجملة واحدة برأي واحد؟ أنت الناس لما الناس تطلب رأي يلتفتوا ويعاينوا لك ولا ما يعاينوا لك؟ يعاينوا لك وقت الأصوات. في ناس بالمناسبة في التجمعات دي الناس تعاين لها وقت الأصوات، وين في فلان؟ لأنه فلان ده محسوب معاه، وناس فلان مشوا وين؟ التنظيم الفلاني مشوا وين؟ لأنه التنظيم ده عارفه هو يعني هو اللي يأثر عليه ويلحق معاه، وإذا كتروا زي ديل ما عنده مشكلة، يكونوا تنظيم واحد ولا اثنين. ما أقصد تنظيم الأصوات، أقصد تنظيم الآراء. لكن في بعض الناس ربما يكون التنظيم ليس له خلفية من التنظيمات تنظيمات حرب التحرير زي ما نسميها، ولكن له أفراد ربما يكون أعدادهم قليلة لكنهم يسهرون الليل والنهار للتجديد والتغيير وتقديم الآراء والخروج من جلودهم القديمة إلى قدام. هذا تنظيم كبير وفراء، يعني يقود الناس بالرأي، مش عنده في كسلة في سوق البهايم 10 واحد يمكن إذا سألتم يقول لك والله نحن جماعتنا ديلهم. إذا ده هو ما بعرف فأنا ما بعرف التنظيمات الصغيرة إذا كانت تنظيمات لها وزنها الفكري والسياسي وتقدم وتساهم فهي إيجابية هي وتدفع العمل إلى الأمام مهما صغر حجمها. وبعض التنظيمات وإن كبر حجمها it is it's not quantitative, it is qualitative. شكرا. امينو يا دانيال بس نايك حساي نمنتاي زي المهار أدري يمكن أفتح التقو من البات بلا الاخ بشير ايوه ما فهمتني في السؤال الثاني. انا زبالكم زخيت زلو سفح صلال ممسرات زخيت زلو امونغو دبات حجي وما تصبو دارجا مردا بصيح زلو مسئيه ودادير امبر رؤيته بالليل ناي ودبات كنا اسقله. فممكن السؤال فهمته خطا ممكن. لا طبق تردي اوكي شكرا. ايوه انا ما اقول، انا ما قاعد اتكلم في الوحده. ايوه حتى المظله الوحدويه فيها اذا في تنظيمات عددا للعدد تخش، انا في رايي ما مفروض تكون تصغر تكبر. انا بالنسبه لي ما تعني حاجه اذا كانت هي ترتيب عدد، لانه نحن مرحله التمثيل البرلماني ما وصلنا. المقاومه دي ما هي تمثيل برلماني، المقاومه دي هي ناس حازمين الأحزمة يفكروا كيف نطلع من الحالة دي لحالة أفضل منها في داخل البلد. ديل هم الناس اللي يجوا يعملوا مع بعض، مش الزول بس أنا ما حسبوني مثلكم. يعني أنا كمان رقم موجود، يعني كبر صقر ده بيعطل العمل أكيد. يعني كحساي يقول ليه ما اتعلمنا من انتوا عملتوا من 16 سنه ولا من 20 سنه تكتبوها في الاوراق، اتعلمتم منا حاجه. انا اظن يقصد كده كحساي. ماذا اقول لك حبيبي؟ كل يوم الناس الكلام ده بنعمله. لكن اولا انا اقول لك حاجه في المظلات والحاجات دي فيها زي المجلس زي التحالف زي كده، للاسف الشديد نتيجة تركيباتنا السياسية العمل الورقي اللي يقوم به ناس معينين أو ناس محددين. أنا ذكرت بعض الأسماء الثلاثة من الناس اللي ليسوا في الحياة لأنه بعرف ما ساهماتهم في الشيء. أنا ساهمت معهم وبعدهم، أنا كنت بعتبر نفسي من الكتبة بتاعت الكتبة. بعد المرات الناس التفتك عشان تكتب البيان الختامي وعشان تعمل الأوراق دي وبتاع. كم من الناس قاعدين يقروها الله أعلم، هل اهتمامهم بها تتقرئ في البتاع، لكن كم من الناس ياخذوها مأخذ الجدية ويساهروا الليل والنهار ويشيلوها من دي ويمشوا بها في تنظيماتهم الصغيرة والكبيرة ويناقشوها في خلاياهم وبالتالي يستنبطوا منها الدروس والعبر. لا أعتقد ذلك. لكن قد تعودنا
في التحالف الديمقراطي الإريتري، في قبله التجمع، بعديه في المجلس الوطني، إنه الناس بعد الأفندية في التنظيمات الموجودين واحد كده معروفين هم، اكتبوا لنا فتجي أنت تقرأ أثناء ما أنت تقرأها ليتونس، يعني ما تحس إنه أنت حقيقة في يتخلع واحد عندنا ضعف زي دي، أعوذ بالله نطلع منها دي، ما تحس إنه في حاجة زي دي، بل بالعكس بيعتبروها لا ما داير أقول كلام بطال. أنا المهم أنا أقول إنه الناس اللي بيقروا الحاجات دي ربما هو عدد محدود من الناس دي، والليلة من التنظيمات السياسية دي لو سألتم مثل هذه الأوراق هل دي مفروض تكون في كل مكتب تنفيذي بتاعت كل أي تنظيم، ويكون يوزعها مع أي خلية بتاعه عشان يستفيد منها. كم تنظيم يملكها أو يتذكرها الله أعلم، أحسن ما نقول بدل ما نقول يعني. وعشان كده يعني التعلم ربما بعض الجهات تكون تعلمت منها وأخذت منها دروس وعبر، والآخر ما يكون أخذ منها دروس وعبر، والبعد الآخر ذاته ما أداها اهتمام أو ما اقتنع بالكلام اللي انت قاعده. مثلا الكلام اللي كنت اقوله انا حاسه التجديد والتغيير والطلوع من شو اسمه وملاحقه المرحله من كم يتفق عليه؟ في ناس انا متاكد في ناس بعضهم يسمعوني يزموني ويلعنوني لانه انا قاعد اقول الكلام ويشخصوها، يقول لك افتكرني انا لانه انا كبير. انا بالمناسبه ما عندي مشكله مع السن، عشان زول سنه كبير او حضر حامد عواتي او حضر المجلس الثوري بتاع الستينات والسبعينات ما عندي معاه مشكله. طريقه تفكيره اليوم وطريقه نظرته للحلول هي اللي تهمني. استفاد ما استفاد انا بقيسه بالحته دي، ولا اقيسه بسنه ولا بانحناء بتحقه ولا بعضلاته وشبابه يعني. عشان كده ده الرد بتاعي فيها. شكرا. شكرا استاذ بشير. طبعا مسألة الترجمة شوية حتكون متعبة. إذا يا جماعة فولنتري حبابا أستاذ أمينو، إذا في إمكانية برهي ولا كحساء يساعدونا في الترجمة من العربي للتقريني يكون أفضل. يا ريت على أساس شوية كانت رفنا تحطوي كان احتراب برهي دانيال أو كحساء إذا بالإمكان، أي واحد من الأخوة الثانيين برضه. السؤال الثاني صعب عشان نترجمه بالعربي، لكن السؤال الأول ممكن أقدر أترجمه. هو أنه مشكلة السلطة في القيادات الإريترية تنازيم. لا ترجم لنا من العربي للتقرينية، ترجم لنا إجابته من العربي للتقرينية. دي ما لاحظت مع الأسف الشديد. أنا قرب بس أسمعني قرب مزجيبة لخونا بقى أفتخل إيتون جن بزيادة. أنا خالد صراحة حزس لزلخو كلتي وخمال أيدي جمن دلو. أستاذ بشير لا انا حاسه بس خلي انا أستاذ بشير بس حاول تختصر في الاجابات عشان تساعد المترجم يعني. حاضر تسلم. تفضل استاذ امين. يا بزعبانا السلطان وددراتي اي ذكر كاين كافتي قال دخمتات تابتيناي تقاوم دنبدلو يذبل حتى يقريبلو نيرو حوا برهداني النسونا مغلصيتاتي باليس تي وددر اب سلطان مصح زي بتفطرو ناي ودسب كماني تي ناي ابيلن هابيلن كاببونا آدمات حزناسي إذن نبور بحرياو زقونا نجاري كلا أي توددر يكون تسلا زلو تموددارنا تسلطان حزيل كاب تبقسلو جيزي اتي ما بقسناتك نزل سلطان زخت حزو عبد السلطان زخت بتصحب تدليل جيزي مخنياتو ناتكار أي علامة زقونا يكون متكلاتن كالئ نجراتن كترغاغصو مقاني كتب صحون ابكال تدليو ابتزل على بوتا مستهل زياده عدل كترخبلو تقل بز مخنيات خون كله بطعم قبولي جن بخالي شنو خلو بخمز زي كون زبقست نغراتتي نحنا كمزينا زبل سمعيتات ابنت جبهانيرنا وعبي ودبينا نحنا كمزينا نحنا ابناء شعبيه كاب تي جي 15 زبدنا ويكم زينا زبل حيالنا يتمكحتي ناي تعبيت سمعيتات حسكات راي بجكانا خالقكم مرحي بلون زبل عينت بزح بزقعزو نايتي كالسنا
كرئ صنيحو بأنصارو كون زغبو جن تزلو معلوماتن رأيين كل تحسهم تزقالسلو زلو تزصعرلو زلو كل زنغرات زي تدماميرو ابتي لعلواي صفحي عدل كنركب علنا زبل نيرو تتخون بتاع صبو نيرو إلو دارجا تي صمع نايتي ملقتي أبز التمركزي تخليتي بزعبا حوا برهداني الزقربا تنعشتو ودبات وين عشتو أكلات نايتقاومو زلوا قلت أقامات فترة رو قلت زبلي نيرو نبعلو تنعشتو زبهال أنا بوغني بالأستاذ بشير ناي حادث سب حادث ودبك بالنكولو زي أنا بعلان عي زي تو حتى اللي نقري عيب مخنياتو حادث سبي أوكي كمولك سب زي contribution كجبر خلي يعني الجامو خبر كت كسرح كجلجل أفتقعزو صراحة تصاوت خلي كوين جن بحدا والكسب زقوم ودبي كأبارتون يلم كم زيتاتون قالوا أفتقعزنا زقوان فنا زود بخمزون كرات سنيهم كلا إيماني تعبي ماني تنشتي أوكي سك عبيتي نبلهم كماني مخونتهم عبيتي بشم بكم زيز أمثل زنان قلن سلزنا بروم دي أبزو وانز بلك أنت لأمتينا درجة إتن والدبات هنا ولا بارتيتات تباهلنز قلت عقمتاتن قلن انت تجنزيبنا يو تما سالي درجة أبدخمت ويكاني بزح عباين نيشتين غير كافت فاليوم أبزيت كل درجة إلا قليهم كم تغدي منافسة قداميتي حطوز ملسة اتنحنا عبيتينا زبل سمعيتات أب كمزينا نحنا خب كمزي زمتنا إنا زبل أو أد التمركز دا أمبري بزوح أن بالانس زقونا كمان عابين إشتين الكاخ تقول صون بزوح درقنا قراتي يقولوني بل تا بزعباتي كاب كلتش حن حمشتن زي عسرة زخون ناي دخمتات نتبيلكم زغربكم مخ أقصاب حد جدار عصر شديش تعامتات قوين اللومو نزل دخمتات زسي كتقاليو كإلا زي ما قالوا هيك أني فتح كجبروا له زي ما قالوا سبخميتري أو قلائلو زي بزيادة بشير بعلى خبر مخنيات وشوية رحيقة نيراني أي مزيد إذا حنت كمان كابتا قدامي تزقدف كالا أنا أنت عايز بقولكم كابيني إشتسي إتلاقي قطري كتفلتو ذاته يتخلينا خماني قطر اللي هو بسمعيت أنت زي كونه رأي أنا كم زي حجي مئتي شحن تلوكا وحمشت وعسرت وعسر رأي برأي كما حزو قول انت لوكا يترأي زي ما سيد مجمع يترأي زلو لو مقودي لنا زلو كما يقرنا انا إذا إرتا خابز حجي زلاتو أب ديمقراسي نلوتا كما يقرنا نافتح نقاب رأندي زلو يتود بحجي يتزي جهرلو أبزي توردس زيس أبتي وحيشتي نيشتي بأبركوتو وأبتاع قبوتي حنتس أسر الترئز دربي ينبرتي وبزحاتي نابزي إدنا ويتنا بالزلنا أيكون ويلون انتو بزحاتي بالبقوت بلومي قالوا شم راح يتريفو سلازي اتي ملكعين تايو عبي زبلكا وين اشتا زبلكا وأما راح ننزم تاكا وين كما راح ننزل تفكا هذا رأي كل وكاله قال توفينت كل وكاله إزيتات زي تمال انت تبعت كل وكاله كنت موت كنت قتل تبعت كل وكاله إزيتات كله فويد كابو خونكا وتولجي يبلو أمحر تولجي وي وريسه وي نيره وي ودبنا عبي من تاي قدم شو ما عبي سلازي نبر إذا أملا إتا كحساينا أوزو بالله من تاي زي تمهاركم زبل زلو انتاي مسلكا إتو ورقتي الصحف نيرو مجمريا كنغري أبتي عبي جروبات قبائي قبر كله فلويات اللو بيد لمدي زي تبع أكل أواج دمدامة أواج صحفنا قالت بال حجي ما بزحتو زي دمدامة أواج انتاي كم زلو أبو أي فلتني طرح 3-4 صحفو ينبب تع توصي تسب نو إذا بزي خمسة آية رئيتوناتنا آية مالعتين إذا أبتي استراتيجينا آية قلحتين زبر رئاي فلتنا كمون إذا وراء أخت خموز الصحافة لنا قال ما لازم بهالزلو
very few corners أكله كوميتي إزواتي كل جزء unfortunately the committee تات نبزحت وأنا نري توزي كم كوميتي تصحفه حسكاية تمسي ما بزحت جزء حدا سبات له قربته استوعله مبزا زعدوير كان تقال أتقعي إزواتي تتقال أنا حجي أشانن كابزو والدبات زي كله بايتون بلا بوزلو عسرا قال مالي والدبات كندي والدب يوم مش قدف فليت أما تمهيرهم لا دي قدفه كندي والدب يوم الله توم ذاته كم كوبي هارد كوبي يكون ولا سوفت كوبي of computer الله توم دو I doubt how many of them they have this I doubt it سلزين تاكل الدليل يعني the more يجيف كالوتي تي الفنتات قال مليتاتي the more اتسابات كم دبل كوها زت مقاقلي قالوا قطري قطرتات قال ملي مرتي قالوا كا ابجزيه الدمسي نع خذا امسلكا وي وبوغانكا وي بقالي تباز حلوغن قالوا كا صحفتيهم افنديه يبالوا مال صحفتي مزوم اكل فلوتي اكل واي صحفونا اكل خمسه تدل الله صحفوا كابداتهم صحفوان لعل خند منتايهم زفلطوا انا حجي الناس يلقون كلهم جن بزح يتمهرنا لان بحد كيسي كند منتايهم استوعي لهم سي اذا كم شجر دوي لهم سي ابناتهم سيلز ابتيناتهم وهيوتات ابتيناتهم ودب أزرجحهم سي أنتم خمسة يزلوا خمسة إلهم تزاهي بوم لا يوم بعلهم كأب أخيبنا يفترمتهم إيش ودبري ويزبر إيتي بالله therefore جن مجرشتا لو جيت بالكلاخاسي بورقة يمسيني من يكحسن لحتى بورقة ونا يمسيني كالتشرنا حزبي نسخة ديمقراطي كالتشر انت زي جبركاي ولا زي لوتي نحن حجي حنت ورقتها وصينا لنسال سامي إتي لوتي كالتشر انت زي خونه نايتي حزبي لوتي دليت كالتشر انت زي خونه طرح خمس رحها ويسله تمززكا معلت بمرو كابكالي سرح وعيل كاسي سنبت معلت فركه ساعات كم منشمو خونكا حبي كم زي ختم حدادر سياس بتودق خمزو زي مساله زكا الخوينا اي مسلنين ويتسلتو خم اي مسلنين زمارو نقا قانون اي مسلنين سلازي اتي بارادايم شيفت اتي منقدين احنا نقدو زلنا اتي التحساسبنا مسلوتنا ناتو اتي التحساسبه لوتي ناتو سبات حيزو ناتو التحساسات ناتو قبرتي حيزو خمس يخون يخليو تزي خونه خا اتي زلو يمريازا شكرا استاذ بشير. بقدر الامكان يا ريت لو تختصر لانه عشان يسعفنا عدد كثير رافعين ايديهم ان شاء الله. استاذ محمد نور تفضل. اوكي السلام عليكم مساء الخير. السلام ورحمه هلا. يعني شكرا للاداره وشكرا للاستاذ بشير. انا ما عندي اسئله كثيره ولكن رفعت ايدي بس لان الاستاذ بشير الندوه كانت جميله وسؤالي هو او استذكاري للاستاذ بشير عندما بدا الخلاف الان في الوقت الحاضر الندوه كانت بعيده من الظروف الموجوده الان في المنطقه، الخطر الموجود اتجاه الوطن، المعارضه ايضا. كنت اتوقع ان التركيز يكون في هذا الموضوع يعني، وخصوصا اذا كانت الدوله او الحكومه الاريتريه او المعارضه في اريتريا شيء غريب يعني وغير طبيعي، لا اختراق من النظام للمعارضه ولا المعارضه مخترقه للنظام، ولا لأن المعارضة الإريترية ما تأخذ الفرص الموجودة إذا كان في غزو 2000 أو أيام. السؤال لو سمحت أستاذ محمد نور، هذيك السؤال. فسؤالي هو أول ما ظهرت الخلافة الأستاذ بشير كان فريد من المعارضة وكان له رأي واضح جدا وأول واحد كان له رأي اتجاه العدو الأثيوبي. الآن بعد ما المعارضة كلها اختلفت، رأي الأستاذ بشير هل هو موجود في نفس الرأي اللي كان موجود؟ وإذا كان موجود هو قال يدافع عن السيادة الإريترية، كيف هيدافع؟ في جزء من المعارضة الإريترية هيحمل سلاح ضد السيادة الإريترية، فمع منه هيقيف. يا ريت لو وضح لنا رأيه
وكان يكون واضح، وايضا يكون ترجم ويكون عمل جسر مع داخل إريتريا، ويكون مختلف عن آراء الآخرين يعني. فده هو السؤال إذا في وقت أيضا ممكن الواحد طيب شكرا أستاذ محمد نور. أستاذ محمد نور تدي تجاجي زبل زلو الزخنتات الزيخ اللي عالم كله أبتوان تتحس كان السقاف فليز بلي رئيتو حزكاخ غريب كأستاذ محمد أستاذ بشير إسحاق تي رئيتو تي شعور حزكاية خيز نبركة مستخل زلو في الليات هبزوان زي ناتي رئيتو تي جانا أبو هذا اللقاء وي كما يمثل هبزوان زي أتبل بحصر زبالة وجكاتي مأتوز قبرولو. تفضل سليمان. كالي حتى كمان حكيته اوكي انت اذا تقاوم وش تدلو حجي قال لهم انصار ناي هاجر إريتريا دلو كما يقاوم مكنياتو بهذا بشير طرح وي فدراليا نصاد بلا نحن مس هاجرنا هنا كنقاوم هنا هاجراوي إريتريا فلنا كاليو دبلا بشير طرحه حجك او ذلك القوم دليل كما يقاوم من صلاحي مس اليوم كما يقاوم اذا مسؤول له بصوتي زين. اوكي تمام. سليمان تفضل. سليمان اذا تسمعني. اوكي الاخت اخيار تفضل. يا ريت بس لو نختصر يا جماعه ما نطول في المدخل حق السؤال. أنا ما عندي سؤال، يعني عندي مداخلة بس. لا لو مداخلة حتستني أستاذة خيار، بعدين بعطيك فرصة. خليك أنت رافعة يدك إن شاء الله. أستاذ أمينو سمع الله ده؟ أيوة حد يسمع الله. تفضل سوي كان لك. أوكي معلش. مجمريا أنكو عبد الحميد هنا بشير تحطين أنت مجمريا حتى كأواج زوصل بودبكم عدم المشاركة في الاجتماع الدوري ناي بايتو زبنات ناي ودبكم ديو قدم محتاتي كرقاقص إليه حتى هو يكون نكتب لنا تصفى قبر هو اوكي نابا خيد مالتي عجب تحطي ابو انتايبل مالتي كنساتف ايكون مغنياتو دما تقولتون الصغا انه قالين اللو مس ولا مستسرعات كوينهم ولا مستسرعات كوينا هنقاله ساينا زبلا ودباتا وش تبايتو سلازلواسي بز مغنيات زي عين ساتفني نازل اليوم أنا بزاف حتى دلي كاد اللغة حتى كاد اللي اللغة سي أنت لك عتي زحالفة دخمتات زقل إسكاسي جينا أقول لخا مالتي مخنياتو حدا نجر كيت كافت أخي بقى خات عريو كافت أخي بقى خيتك إذن تباهيلون له لازم عسي خعري مالتي أبدقو خين كاد عري نجر يلا أوكي كل اختصار سليمان تحطو نو أب تنتنا هنا أطيب لنا نتحطو نتصرتي هذا اللي هم هراي أوكي أوشتي أخيبا أوشتي جباي أبتوشت أخيبا خوين كايز عري سلمتا أتيهم أوشت تعري زي تقولوا أوكي تا خلايتي حونا قد ميز نبري حتي توايو مخنياتو بشمل علاونة تلك مستي زلو سرعة نايم كلاس مدبسي أبو الله هذا قد ميز زلو سلازة حتى كده ما يدليني وشكرا. شكرا. طيب ناخذ أسئلة أخرى يا أستاذ بشير. لا كده دي في أسئلة كبيرة عشان كده دي خلينا كده. طيب أولا بالنسبة للسؤال بتاع الأستاذ محمد نور مع الشكر له موقفنا لا زال كما كان بل في تأكيد عليه أكثر في هذه اللحظة اللي إذا البيانات اللي صدرت مننا نحن فيها ونأكد عليها وكل ما صدر مننا نحن قبل كده هو ليس كان لم يكن شيء مؤقت بل إنه هو كان شيء ثابت. سؤالك هو إنه كيف انتوا حتجيفوا مع السيادة؟
يعني شوف اقول لك حاجه، اذا في مع الناس اللي معاكم يعني من ضمنها اي الاسئله تداخلت، حتى الواحد كان يسال لهم انتم ما حضرتوا وما الى ذلك، فهي الاسئله كلها الاثنين انا حجاوبهم مع بعض لانه متداخلات هي الاسئله اللي قال احمد نور واللي قال الاخ الثاني سليمان اسمه شبه متداخلات يعني. فانا اقول انه نحن في مبدا. اولا خليني انا اكد لكم المبدا اليوم وبكره وقبل بكره، قبل نحن اول ما يتاسس التنظيم دي كانوا اخوه معانا وكنا نختلف في بعض الحاجات ويعرفوا مواقفنا ونعرف مواقفهم في الحته دي. يعني نحن مساله السياده الوطنيه الاريتريه، نحن الان ده كنا نقول فيدراليه ولا زلنا نقول، لكن ففي واحد كان سالني اذا كان العفر بالاسم، قال لي اذا قالوا نحن في اريتريا في الحدود الاريتريه دارين ننفصل ونمشي، حيكون موقفك منهم شنو؟ فانا قلت له حنديهم اي حاجه هم دارين، حكم اقليمي، تقسيم السلطه والثروه، تقديم التقييم الايجابي، ما الى ذلك كل. قال لي كل لو ابوه تسييدهم على اريتريا اداهم اكثر من حصتهم اللي هو يسموه الشيء الايجابي. قالوا اذا كانت بعد ذاك هي انفصال بالقوه ولسبب بعد ما توفرت كل شو اسمه، في الحاله تكون القتال والوجب دفاعا عن وحده بلادي سأقاتل. انا موقفي لا زال هو نفس الموقف اللي انا قلته. اريتريا هذا الوطن اتى بما اتى اليه، وليس هو يعني بالقدسيه دي، لكن هو نحن بالنسبه لنا هو وطن دفع فيه الكثير. العوده من هذا الاتجاه، اتجاه اريتريا الواحده المستقله، بغض النظر حتى ما قاعد اتكلم انا في الحكم، بغض النظر عن اريتريا الواحده جغرافيه وارضا وشعبا، لقد تم ربما لا يكون الخيار حقي بالشكل الموجود عليه اريتريا، وما اعتقد في افريقيا في دوله انه شعبها اختار عشان تكون حدودهم كده ومكوناتهم بالشكل ده، ربما اختاروا ان اشكال اخرى، لكن لاسباب تاريخيه قد تمت هذه التكوينات وتم هذه الناس الموجوده فيه. الاتجاه دائما انا يمكن بامثله عشان اجاوب. في واحد سالني، انا قلت له اذا انت قاعد تقطع في يدك بمنشار ومشيت لقدام، بعد كده داير توقف الشغلانه، ترجع المنشار لورا ولا تمشي لقدام؟ لا، قال لي بمشي لقدام. ليش؟ اذا رجعت ورا نفس القطع اللي كنت تقطعه وانت ماشي حتقطعه وانت راجع. هذا الثمن الذي دفعناه في هذه الاريتريا، ونحن ذاهبون تجاه الاستقلال، تجاه الوحده، تجاه اقامه الدوله الواحده. الثمن اللي دفع فيه هو طريق ذو اتجاه واحد غير قابل للعوده منه، والا العوده من هذا سيكلفنا اضعاف الاضعاف ما تم دفعه وتضحيته في المشوار الاول. من المشوار بتاع بيت قرقيس ليوم الاستقلال ما تم دفعه كل الشعب الاريتري بكل الاطراف بتاعه. هذا الثمن لو دارين ينفصل اقليم واحد مننا ولا نعمل حاجه ولا كده، حنكون الثمن الدماء اللي تصب هي اضعاف ما دفعناه. وبالتالي اي عاقل الذهاب، وكل الدول الافريقيه كذا قررت. هل كل الدول الافريقيه حدودها هي صحيحه؟ القبائل المشتركه، الامم المشتركه، البتاع المشترك. العوده من تلك الحاله، حكماء افريقيا ناس نكرومه وهيدا سيلاس وغيرهم وكذا في منظمه الوحده الافريقيه راوا انه العوده من هذا الحال الموجود عليه بتاعت التقسيم بتاعت الدول سيكلف هذا الدول، سيكلفنا ما لا نستطيع، ما لا نستطيع. وبالتالي هو مش محبب ابدا، لكن المسير فيه هو الاقل ثمنا واسلم. وبالتالي نشتغل في قصه الانتجريشن والاسيميليشن والخلق الهويه الوحده ومساله الايدنتيتي كومن و يعني البرامج اللي هي برامج الدمج وخلق الامه الواحده، الناس انبرت فيه لانه اسهل هو من الشيء. انا رايي هو نفس الشيء. اليوم اريتريا دي
اذا كنت انا في الاربعينات والطليان سالوني او الانجليز الوقت ديك ايش تكون الوضع، كان حيكون موقفي مختلف. بعد هذا كله لكن موقفي انا اريتريا هذه وجدت ان تبقى، وجدت لكي تبقى بهذا الشكل اللي هي موجود عليه. هو حبيت ولا ما حبيت، انا اجب ان اتوائم مع هذا الوضع، ومفروض ان نفت وما مستحيل بالمناسبه ان نبحث عن طريقه للعيش المشترك في داخل هذه الرقعه الجغرافيه وبنفس التاريخ بتاعتنا المشتركه اللي نحن مشينا به. في عندنا خيار اخر. انا شخصيا لغايه الليله افتكر ما في خيار اخر غير الخيار. الليله لو واحد داري يتذكر اكسوم وانه جده جاي من هناك، والواحد انه يعرف كنيسه حقه يضرب الجرس في حد الجيران، ولا واحد يشوف انه في كسله هو بنت عمته موجوده، this is another thing. ما ممكن ده الليله عشان يدينا المبرر عشان نحن نرجع من تلك الطريقه اللي ما اتجاه واحد. من هذا المنطلق نحن قلنا هذه الإريتريا اللي حيدفع فيها دفع فيها هذا الثمن، لو تعرضت لغزو أجنبي سندافع عنها بالطريقة المناسبة في تلك الوقت. ما تمليه علينا الواقع المعاش في تلك اللحظة، أنا بأكد لكم مرة أخرى، وفي أذنه اللي موجود حاجة يشيله برا من أذنه عشان ثاني يجرمني بالحكاية دي، أنا سأدافع عن وطني من غزو أجنبي. أنا قلت غزو أجنبي بغض النظر طليان يجوا، أبي أحمد يهجم، التجراي يخشوا، الخريطة التي الحالية الموجودة بشعبها الموجود، أنا معني بالدفاع عنه بالشيء اللي بقدر عليه. ده الموقف بتاعي، ولا زال الموقف. شنو اللي نحن نقدمه كحركة فدرالية وشنو هقدمه في بشير في السن دي كلها مسألة تكون لكن النية موجودة عشان أقدم أقصى ما يمكن تقديمه للدفاع عن بلدي. نجي في الشيء النظري في كل العالم. أنا بستغرب الناس لما يجرموا زول يقول أنا حدافع عن بلادي. البلاد دي قبل أن أولد أنا كانت موجودة، وبعد أن أموت أنا حتكون موجودة. قبل أن يحكمها سياس كانت موجودة، وبعد أن يذهب منها سياس إن شاء الله إلى ما بقت هذه الأرض حتكون موجودة. ما يمكن التفريط فيها لأنه في الليلة فيها نظام ديكتاتوري. أنا دائما أضرب مثال وأرجو أن لا تكونوا قد مليتم من هذه المسألة. في سنة في الأربعين، في بداية الأربعين، اليابان غزت الصين. في تلك الوقت كانت الثورات الأحزاب الماركسية عاملة ثورات في إندونيسيا، في تشاينا، في كلها. ماو سي تونغ بتنظيمه الحزب الشيوعي الصيني كان ملايين العضوية بتاعه طبعا، وكانوا ديل يحاربوا الكومنتانغ النظام الرأسمالي اللي كان حاكم الصين، كل الصين مع بعض. لما خشوا اليابان بالشمال واحتلوا بعض المدن الصينية، لقد كتب الحزب الشيوعي خطاب مشهور إلى الكومنتانغ وقال لهم حينما تغزى الصين فكلنا كومنتانغ. وقاتل الحزب الشيوعي الصيني في الأدغال اليابانيين إلى الفترة اللي انجلى فيها الاستعمار الغزو الياباني. حينما انتهت الحرب واليابانيين اندحروا، الحزب الشيوعي ثاني مشى الرحله يسموها الرحله الطويله بتاع اليلو ريفر، وصارت الحرب وهزموا الكومنتانغ، والكومنتانغ انحصروا الى تايبي او تايوان اللي حسب موجوده، والحزب الشيوعي حكم الصين. اما في ايام الحرب فالحزبين، الحزب الشيوعي وحزب الكومنتانغ، كل واحد بجنبه الى جنب كان يحاربوا اليابانيين. في كثير انا ممكن اذكر لكم مليون الف في حاله انت واخوك في داخل بيتكم تتضاربوا بعض، تتشاكلوا مع بعض. اخوك بشير عشان انت قاعد تطول لانه الكلام قاعد ياخذك في امور ثانيه الرساله وصلت بالرغم انها متعلقه، لكن انا ما زال السؤال طبعا هي بالذات في الفتره الحاليه اللي احنا موجودين فيها دفاعا عن الوطن او سياده الوطن. سؤال يقول كيف ممكن انت تشارك في المجال هذا دحين عشان تدافع لسياده الوطن؟ ايش حيكون الطريق حقكم؟
هذا هو المقصد. السؤال الثاني ما مربوط. أنا بدافع عن وطني في داخل المجلس الوطني ضد هؤلاء الذين يريدون أن يضربوا سيادة إريتريا. أنا بدافع ضد هؤلاء الذين يريدون أن يخونوا وطنهم في المحل اللي أنا موجود فوقه. أنا اليوم أتحدث وأصرح عشان أشجع كل من يمشي بهذا الاتجاه. لو طلب مني أكثر من ذلك وأقدر عليه فسوف نقدر. وبعدين المسألة دي كيف حنعملها دي مسألة. وبعدين ما تم الغزو. بالمناسبة ده سؤال افتراضي. لو المسألة هو سؤال لو تم غزو إريتريا بقوة أجنبية، لو تم غزو إريتريا بقوة أجنبية لا أنت ولا أنا ولا حد يسمح له إلا ويساهم في النضال من أجل إخراج العدو من داخل البلاد. هذاك الوقت يبقى واجب. كيف هو لكن إلى الآن ما تم غزو. إلى الآن إريتريا لم يدخل فيها عدو أجنبي، لم تخزى أبدا، وبالتالي ما في حاجة حسنا عملها. السؤال ده هو سؤال افتراضي أيضا، لكن عشان هو افتراضي أنا ما بخاف منه. عشان واحد قال لي وطنك حتغزى، إيش حتعمل إذا غزيت بلدك؟ طبيعي جدا حدافع عنه. بيتنا أنا وأخوي موجودين فيها، إذا جاء واحد عشان يخش في بيتنا أنا بدافع عن بيتنا، بغض النظر أنا وأخوي علاقتنا كويسة مع بعض ولا بطالة. بيتنا أدافع منه من الزول اللي بيجي دا يهاجم البيت بتاعتنا ويحرقه، بطرده من البيت بشاكل، بعدين يشاكل مع أخوي. ده مبدأ، وأنا قاعد أتكلم عن المبدأ. والحمد لله اليوم إريتريا لا تتعرض إلى الفترة إلى لحظتها هذا إريتريا لا تتعرض للخطر. وبالتالي هذا السؤال يصبح سؤال افتراضي عندما إذا وإن شاء الله ما يأتي. إن شاء الله هذا السؤال الافتراضي ما يأتي. لو أتى فكل حدث حديث. طيب شكرا أستاذ بشير. يا جماعة زويقونك حق زلنا. أمين سوري. أيوة. أمين يا أخي السؤال بتاعتي الأمين. أيوة. السؤال بتاعتي ما ملسكان ما ناتي الملسان يعني ملسان حتى أبدي أتقوم من تاوش تقيمكم لسرعة أو يعني دولكو أمين تسمع الله. أنا سامع عيان دحان أنا أذكر. شكرا يا سليمان ومحمد. طبعا نسو نتي زوجكم بيان سيكاب بيان موسى أفتي أخيبا ترخيبك تي ناتكا انت اشمو مجلاز ذو أي بلد سنيرو سلام تايز ما قد بزما بيتشكم يا تبلد هو توسخي بأقوله مسأ توسخي أمينو توسخي أمينو مسأ لكعي أزياء دي أتقدسوكم نيرا أوش تبايتو بزوح نقرات نيرون دي زعرين يعني زاني إيشتي تزاريبو الكاب مسحب كابوز عبي نايم عراي قداتهم كله سلامتي أبزاني إيشتي خلاص سليمان أوكي. مفهوم يا سليمان. والله أنا أأمل نعينك ألفة في الحركة الفدرالية تجي وتورينا نعمل شنو يعني. لكن شوف نحن تنظيم سياسي عندنا تقديراتنا قاعدين نلعب سياسي. أنت ما تقدر تقول لنا ليه أول نحن ما طلعنا من المجلس ولا خلينا المجلس، انسحبنا من جلسة لتأكيد. ونحن بالمناسبة أنا نسيت حاجة واحدة داير أقولها من ضمن الإيجابيات بتاع إيجابيات المعارضة الإريترية. نحن نفتكر هي قاعد تتمرس المعارضة الإريترية أو المقاومة الإريترية من خلال تنظيماتها ومظلاتها وكده. هي rehearsing. نحن نقول لها it is rehearsing democracy. democracy ما هي شيء كده تقراه في ورق. democracy هو ممارسات عملية في الأرض. الممارسات العملية دي هي سقوطا وهبوطا وتعلما. المعارضة الإريترية فيها أنا أعتقد الممارسة الديمقراطية في تعلم في ريهيرسينج في إيش يسموه ريهيرسينج اللي هو تمرين على العملية الديمقراطية. مثلا تنسحب من جلسة وتحتج على موقف وبتاع يا أخ سليمان ما يقوله لك ألفا ولا يقوله لك واحد. دي تمرين ديمقراطي. نحن المجلس ده مجلسنا هو ما طلعنا منه ولا خلينا المجلس ولا بتاع. دايرين عندنا أهداف نحققها كيف دي هي مسألة تقديراتنا. هي
نتخلف من جلسة، ننسحب من جلسة ثانية، نخش في جلسة واحدة، نصوت لفلان، ما نصوت للحتة دي مسألة ما يمليها عليك واحد، دي تمليها علينا تجاربنا ومعرفتنا بالأمور وتقديرنا للحاجات. نحن المجلس ما طلعنا منه، موجودين فيه، انسحبنا من جلسة لتقديرات معينة ما في داعي عشان أشرح عليك هنا، ولكن نحن مع المجلس ومتابعين المجلس، وانسحابنا لو ما يخدم حاجة ما ننسحب، وأهدافنا نحن نخدمها بأشياء مختلفة اللي هي نمارس الديمقراطية بوسائلها المختلفة، الاحتجاج، المظاهرة، الانسحاب، عدم التصويت، الامتناع عن التصويت، الامتناع، الصمت، الكلام، ده كله هو وسيلة من وسائل العمل الديمقراطي في داخل المؤسسة اللي انت داير تعمل فيها، وانت لا اظنك عضو من هذه الجوة المؤسسة دي، وبالتالي خليها المسألة زي دي ما تخش في تفاصيل. هذا بيان نحن رأينا إصداره لما رأينا وواضح هو البيان. بعدين أنا أقول حاجة واحدة، الأخ بيقول لأنكم قلتم فيه ناس تابعين للنظام، نحن ما قلنا كلام زي مش زي سرعة قلي اللو أبزي سلا زبالكم، الكلام ده غير صحيح. نحن البيان أقرأه جيدا وربما ما ترجمناه نحن اللغة التقنية، لكن ما فيه كلام بيقول إنه عشان فيه ناس تابعين للنظام في داخل، ما فهمت انت البيان. القصد منه كان البيان انه في ناس قالوا في داخل المجلس دي ناس تابعين للنظام، وبالتالي تم اختراق للمجلس. فنحن قلنا الناس اللي تصرحوا التصريح ده اما يقدموا لنا يورونا الناس دي عشان نحاكمهم باللائحه بتاعت المجلس وبالميثاق بتاع المجلس، واما يسحبوا كلامهم ده. لا سحبوا علنا ولا قدموا لنا الناس اللي هم منتمين للنظام. اذا نحن كيف، سؤال افتراضي، كيف ندخل في اجتماع بتاع مجلس متهم انه مخترق؟ الجهه اللي نحن ما نعتقد انه مخترق، الجهه اللي قالت انه مخترق تورينا مين هم الناس اللي اخترقوه والشغالين مع النظام عشان نحن وهم مع بعض نقيف ضده. ده الكلام اللي قلناه، لكن دي قضايا تنظيميه هي لا يقدر ان تناقش في العامه هنا وهكذا. استاذ بشير ممكن ترجم ردك؟ ترجمة التقرير معلش. اوكي. باختصار. انتهيت بالدليل مسلكة إذا الأخيرة دي هي مشكلة. أنا يجي جبلوز اللي خنتاي مسلكة مجمريا إذا أواجناتنا إذا حونا من البات عربي ما يعرف وما بعرف أنا، لكن أي تردان نحن مسرعت إذا صرحوا سبات سلزلو أي نكافلين إن قال أي برنا خمو يلن أي ترجمنا أنا بتقرينيا ديسنا كاتناتنا بدلتيو بين أي ترجمنا. ስለዚህ ጉድለት ኣብዚ ከሎ ይኽእል ግን እቲ ዝበልናዮ ንሕና ገሊኦም ሰባት ኣብታ መራሕነታት ናይቲ ባይቶ ኣብዚ ባይቶ ስርዓት ሰልዩ ከሎ ኣካል ናይቲ ስርዓት ዝኾነ ውድባት ኣለዎ ኣብዚ ባይቶና ኢሎም ተዛሪቦም ኣብ ፓብሊክ ንሕና እንታይ ኢልና ንሕናሲ ተቃውሞ ንብል ከለና ወይ ባይቶ ንብል ከለና ኩሎም ተቃወምቲ ናይ ስርዓት ከምኡ ናይ ስርዓት ኣለዉ ክሳብ መራሕነት ናይቲ ባይቶ ከምኡ ዝብል ኣለዉ እንተኮይኖም ሽሞም ይንገረና እሞ በታ ቻርተር ናይታ ባይቶ ብኣጌርና ንፈርዶም ወነውፅኦም ወላ ገለ ንገብር መቸም ስጉምቲ ንወስድ የለውን እንተኮይኖም ዘረባ ሱቕ ኢልካ ኣብ መንገዲ ምድር ባይ ንዘይተፈለጡ ሰባት ኣይጠቅምን እዩ። ስለዚ ከምዚ ተሰሊኹ ዘሎ ባይቶ ኣይንኣትዎን ኣይንካፈሉን ኢልና እታ ፖይንት ናትና ንኽነጉልሃ መሰልና እዩ ካብ ኣኼባ ውዝድረው ክንገብር እዚኣ ውዝድረው ጌርና ፅባሕ ክንመለስ ባይቶ ግን ኣይገለፍናን ባይቶና እዩ ኣለናዮ ክሳብ ሕጂ ኣይቀበፅናን ግን ከመይ ጌርና ከም ንእርሞ እዚ ናይ ዲሞክራሲ ሪሄርሳል እዩ ከምኣ ዝበልክዋ ኣነ ሓንቲ ነጥቢ ናይቲ ጎኒ ሓያል ጎኒ ናይ ተቃውሞ ዝበልክዎ ዲሞክራሲ ሪሄርስ ይገብር ኣሎ ካብ ዳሕራይ መፂኡ እዚ ሕጂ ዝበኣሶ ዘሎ ኣብኡታት ይገብሮ ብሕጂሲ እታ ዲሞክራሲ ከመይ ከም ትግበር ዲሞክራሲ ከዓ ብዙሕ ኣላ
ካብ ኣኼባ ምፍኻር ዴሞንስትሬሽን ምግባር ካብ ድምፂ ዘይምድማፅ ኣብ ስቴጅ ምግባር ኣድሚፅካ ኣንፃር ምድማፅ ዘይምዝራብ ብዙሕ ዓይነት ኤክስፕሬስ ትገብረሉ ናይ ዲሞክራሲ ነቲ ውድብ ነቲ ከመይ ገይሩ ከም ዝርእዮ እቲ ኩነታት ውሽጣዊ ከዓ ከመይ እሞ ስለዚ ኣይና እያ ተሓይሽ ኣድሚዓ ታርእቶይ ንክትበፅሕ ዝብላ ስልቲ ይጥቀም እዚ ስልቲ ካብቲ ስልትታት ንሕና ዝጠቐምናዮ እዩ ስለዚ ኣካል ናይቲ ውድብ እንተዘይኮንካ ወይ ኣካል ናይቲ ውድብ ዛቱ ዝንቀፍ ዘሎ ኣብኡ እቶም ኮፍ ዝብሉ ዝማየጡ ዘሎ ውሽጣዊ ጉዳዩ ዘይትፈልጥ ብኣዋጃት ንሓደ ውድብ ከምዚ ኣግበር ኢልካ ተብሎ ወንምንታይ ከምዚ ይሓይሽ ከምዚ እቲ ውድብ ኮፍ ኢሉ እንታይ ከምዚ ሓይሽ ንዑ እንታይ ከምዚ ሓይሽ እንቶም ካልእ ኣፅኒዑ እዩ ዝብሎ እምበር ዝኾነ ኣዋጅ ስለ ዘውፅአ ከምዚ ሓሻት እሞ ምን መፅኢኻ ዛቲ ውድብ ዘይትመርሓ ከምኡ እዚ ኣይባሃልን እቲ ውድብ ንዓው እቲ እንታይ ሓይሽ በቲ ግዜኡ ገምጊሙ ሲ ጌጋ ክህሉ ይኽእል እዩ ባይዘወይ ጌጋ ክህሉ ይኽእል እዩ ተጋጊዩ ክኸውን ይኽእል እዩ صباح كا تجاجيو مسرعي نفسه وتجاجي نيرة قبل قليل جن كمو مقبار ني بايتو من ساعة وينقله قلا يكونه السود بلوز اللقاك أوش تأتي خمس درات طفي ونا يكونه زتزاربنا عسر عمت كرتتنا برنا كاب كايدان كساب حجينا مسألة زلنا هنا نزي كم هرنا سبعين اللي فعلنا نفلطينا جن تجاجينا ممكن نخون نخلينا ግን እቲ ሓሳብና ክንጋገ ከይኮነስ እንእርሞ ስለ ዘለና ንዚ ባይቶናሲ ብትዕና ንቅድሚት ክኸይድ እቲ ምትእምማን ክሰፍን ለኣኑ ሕጂ ሰሊኽዎ ኣሎ ኢሉ ሓደ ሰብ ውሱቕ ኢሉ ኣትዩ ኮፍ ኢልና እታ ሰሊኽዋ ገዲፍናሲ እንተቐፂልና ኣነ ንስኻ እኸ ዝብላካ ንሱኻ እቲ እዩ ዝብል ብውሽጥና ነንሕድሕድና እናበልና እዚ በዓላት ዝከለልኮ እዩ ዝኾኑ እቶም ሰሊኾም ዘል በዓላት እዚኣ ነቲ ባይቶ ንቅድሚት ኣይትወስዶን እታ ቅድሚት ትወስዶ فدراليان تخوينا زي عم السرعات سرح دالا سهم السرعات سرح لهم 1 2 3 4 5 فرد تقربوا كوميتي غيركا ابتا كوميتي كاتبايتو اب فرد اقريبكا تقمو يوم مسانا قصلوا ولا يقصلون اذا تحيدهم تفرموا شارتر تحيدهم يوم برا تبلو وي تقطعوا وي ثلاثه واحد توصل وي قال تقبرلو وي كحصوتي انت تبايلو حصوتي اذا سبكمو زبله قرطا انا خمو زبلكوسي تغاغي ايه انفورميشن ناتجي غانيرو كلام لايد خالي ودب انتلو كمو امبارسي سويلكا اني مسيسي ابزي كيدانسي بوداتا تلو ابزي كيدان سرعت مسؤولو ابزي كيدانسي مسغللو إلكا زربا دربي خاش ومن كاي شمخا كاي تزاربكا كاي يبلكالو كاي فتح خايو ابكالكم نجر تخيل تخيل دقه سلازي كان نحنا بتمكرونا اذا اتحيشينا وسيدنا كم كاليري بسلاكا نخبرو تيجيتونا كاكا شكرا استاذ بشير حسميه ابو احمد الاخ ادريس موشه قبلي اوكي دكتور ادريس موشه تفضل دكتور ادريس موشه أنا عندي السلام عليكم أنا عندي تعليق مش ما عندي سؤال لذلك ممكن تفضل عندك 3 دقائق قول فيها تعليقك نعم عندك 3 دقائق تفضل قول تعليقك فيها مشكلة ما في السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله في البداية نشكر أستاذنا الفاضل المناضل بشير إسحاق أنا عندي تعليق في مسألة التكلس وأعتقد أن هذه المسألة لو شفناها ونظرنا لها يعني ربما تلخص كل الموضوع اللي اتكلم عليه أستاذنا الفاضل بشير إسحاق. يعني المسألة اللي اتكلم عليها أن نحن تكلسنا وتحجرنا ولا بد أن نطير ونمشي ونفكر ونخرج من جلودنا، هذه طبعا عباراتي لكن أنا فهمتها بهذا الشكل. أنا أعتقد يجب علينا أولا أن نفرق بين المشروع الذي يحمل ثوابت وطنية والذي يمتلك رؤية وبين البرامج أو البرنامج الذي ينفذ أو تنفذ أجندته وفقا للمشروع. لذلك البرنامج ممكن تطويره، ممكن تحسينه، ممكن نلبس حتى جلدا جديدا غير جلودنا، ما في مشكلة.
لكن لابد أن يكون لدينا مشروع يحمل ثوابت وطنية. كل الأمم لها مشاريع ثابتة، كل الأمم، نحن لسنا مختلفين عن الأمم. مع اختلاف أحزابها وبرامجها، أمريكا نفسها تأسست على مشروع ثابت وكل الدول الغربية، لكن برامجها تتطور وتتغير، ولكن في إطار مشروع. ما هو المشروع الذي تحمله هذه المعارضة؟ لما كانت في تجراي ولما خرجت في تجراي، والمشروع المغاير الذي تعارض فيه النظام، ما هو هذا المشروع؟ أنا لا أعتقد أن أي محاولة للتطور التي يتحدث عنها أستاذنا بشير إسحاق لا تحترم محددات وعي حاضنة المشروع لن يكتب لها النجاح. لا تتعبوا نفسكم. أين الحاضنة بتاعتكم؟ بتاعتنا نحن، خلينا كلنا مع بعض. الحاضنة وين المحددات وعيها؟ عندنا محددات وعي. معظم الأصوات أخي بشير هي لنخب من الجيل الثالث والرابع، وأنت أكثر معرفة بذلك. لكن هذه النخب منفصلة تماما عن حاضنتها، كما أن بعضها لا يبتعد كثيرا عن مشروع النظام في أفكارها، في رؤيتها للمجتمع، في تاريخ هذا المجتمع، محددات وعي هذا المجتمع. وما لم يتم التصالح مع الجيل الأول والثاني، وهذا هو السبب أن الشعب عامل قطن في أذنيه ما يسمعكم، لأن نخبه لا تحترم محددات وعيه. عندما تتحدث عن الجبهة، نوع من والجبهة كانت تمثل مشروع، والمشروع يمثل محددات وعي هذا الشعب أو الجزء الأعظم منه، خلينا نتفق على ذلك. فأنا أقول ما لا يوجد هناك مشروع ثابت لا يتغير، البرامج تتغير، فإن هذا الكلام كله عبث. وأنا في هذه المناسبة أستاذ الكبير بشير، لا أريد أن أدعو لك، ولكنني أتمنى لك من كل قلبي أن يساعدك الله في الدفاع عن السيادة الوطنية، وشكرا. دكتور موشي، ممكن ترجم لي كلامك مداخلتك؟ دكتور إدريس موشي. تفضل. دكتور موشي افتح المايك. أنا لا أسمعك أخي أبو ناصر. كان حاول ترجم مداخلتك، ترجمها بالتقنية معلش. أستاذ بشير. نعم. بس في إمكانية بلا ترجم مداخلة أستاذ دكتور إدريس موشي؟ لا الترجمة هو أنا ما تابعت للترجمة يعني. أوكي. طيب حسمية تفضل. ابو راي ما لسه ما عندك ابو راي. خلاص اخذت في الاخر ثاني ما بيجيك ثاني قريب. في سلوى نور نديها فرصه ايجابيه. ابو راي بعده في الاول ابو راي بس نزلت ورفعتك دحين. ابو راي فعلا من الاول كان، ايوه شكرا جزيلا. وطالما اعطينا فرصه احنا برضه عشان يعطوا رايهم، نعطي الاستاذ اخيار. اول كنت منعتها على اساس ما كان. اوكي ثانك يو. اوكي انا واقدم عليه برضه بعد اخيار الاخت سلوى برضه. ريتال. نعم شكرا لك صراحه ابو راي. استاذ اخيار ياسين. استاذ اخيار. مساء الخير. مساء النور. اولا تحياتي لكم استاذ امين وكل العاملين في الاداره، وتحياتي للمناضل الأستاذ بشير إسحاق، وأيضا أشكره يعني نقاط الضعف والقوة للمقاومة الأريترية أنا بتفق معه تماما، لكن عندي تعليق في بعض التفاصيل يعني وأحسها مهمة جدا. وشكرا وتحياتي له للدكتور إدريس برضو يعني. يمكن الفكرة أو الأغلبية يمكن ذكرها الدكتور إدريس. اللي أنا عايزة أقوله طبعا في حديث سياق الأستاذ بشير
وأنا أحترمه وأجله واعتبره هو، وهذه حقيقة من مناضلي جبهة التحرير الأريترية. وجوهر النضال الأريتري وقيمه النضالية وحتى مستقبل هذا النضال مرتبط بتاريخ جبهة التحرير الأريترية، ولأن هذا التنظيم كان مؤسس من الجماهير الأريترية وبرامجه وشاركت فيها الجماهير الأريترية وبشهور يعني. لذلك كان يمثل زي ما ذكر الدكتور إنه أغلبية رأي المجتمع الأريتري، وكان النضالات يعني معاييرها ومفاهيمها محددة وواضحة يعني. وبالتالي المرحلة دي الثورة الأريترية صحيح كان الجانب التعليمي قد يكون يعني متدني، ولكن الوعي كان عالي جدا، أعلى مما نحن فيه حاليا يعني، بدليل إنجاز الفترات دي والتضحيات. ولكن اللي بأسف عليها إنه هذه الثورة من خلال تضحياتها ودماءها ونضال شعوب كثيرة ودول ساعدتنا، وخاصة في الجانب الطلبة، والثورة اهتمت بالطلبة وكان عندهم دور في الثورة وتأسيس الثورة الطلبة. وبالتالي إذا في هناك قوة تلام هي العنصر المتعلم اللي المفروض كان يظهر تضحيات هؤلاء الرجال الأشداء الذين حملوا بكل إمكانياتهم حتى التعليمية إذا كانت معدومة من يظهر هذه التضحيات. فالجانب المقتصر أو المقصر والملام هو العنصر اللي الثورة الأريترية اهتمت به وعلمته، ولم يعكس هذه التضحيات على شكل فكر يدافع عن مكتسبات الشعب ويظهر هذه التضحيات للأجيال الحديثة، بدل تقزيم هؤلاء المناضلين وتلك الفترة. فأنا كثير يعني انزعجت من حكاية إنه الجبهة تؤخذ كعبر يعني، مع إنه هي يعني هذه الاعتزاز وغرس للروح الوطنية والتضحيات اللي ممكن أن إحنا تبقى الزاد اللي ممكن يندفع به الشعب الأريتري من أجل إحداث التغيير لأريتريا. النقطة الثانية يعني عملية السيادة الوطنية. يعني هل في أريتريا في سيادة وطنية يعني العصابة اللي موجودة في أسمرة ما دمرت الشعب الأريتري واقتصاده وحطمت البنية الاجتماعية والنفسية، فهل هناك إذا في يعني غزو خارجي الشعب الأريتري يعني إذا أنت عايز تدافع فأين السيادة مثلا؟ يعني هل هذه القوة نفسها لم تكن هي نفسها من يعني ببرامجها وبنهجها هي نفس قوة التجراي يعني؟ ولا هي أيضا ببرامجها ونهجها نفس النظام الأثيوبي بكل عقده الذي لم يتغير حتى الآن؟ إزاي أنا على قوة خائنة وقادرة بهذا الشعب أن أكون عندي فيها ثقة أنه تدافع عن الوطن وأقاتل معها؟ وكيف يكون هذا القتال؟ يعني أعتقد هذا الكلام كلام خيالي وبعيد من الحقيقة يعني. لكن الطريق الثالث هو المقاومة اللي الناس ممكن تعمل فيها عشان تقاوم، إذا أصلا في المقاومة وفي إذا الناس مصرة عشان تغير، فالنقاوم المشاريع الاستعمارية اللي تحاصر أريتريا يعني بكل وجوهها. أما أن أقول هنا سيادة وطنية ونظام عميل يعني يمكن أكثر من الأثيوبيين، فكيف أنا أقول هأدافع عنه؟ ده كلام يعني خيال جدا يعني وغير منطقي. في نقطة ثانية يعني أنا أشوفها حكاية الانسحاب. يعني أولاً الانسحاب بمضمونه بين المنظمات والقوى السياسية تكون بين البلدان، ممكن أنت ما توافق في قوة معينة أو شيء معين تنسحب،
ولكن أنت ما تنسحب من يعني ائتلاف وطني أو قوة وطنية عندها برامج سياسية الكل أجمع عليه يعني، إلا إذا تغير هذه البرامج السياسية وحصل فيها يعني نوع من التشويش ممكن الناس تتفكى منه يعني. فأيضا عملية الانسحاب أنا بفهمها إنه في إطار قوة أجنبية مع بعض ممكن أنت تعارض في موقف معين وتنسحب، لكن من قوة وطنية أنت مؤسس هذه المظلة وبالتالي يعني ممكن تحتاج تسجل احتجاجك وتناقش داخل الاسمشن يعني. ودي برضو يعني من الأشياء اللي نحن بنعانيها من ضمن الضعف بتاعت المقاومة الأريترية يعني. وشكرا. شكرا أستاذ أخيار. معلش الأخوين ديل تعليق كان، لكن بس حاجة بسيطة داير أرد في كلامهم وكده. تفضل. أيوه طيب أنا ببدأ بالأخت أخيار. شكرا لك السيدة الفاضلة المناضلة الكبيرة وكل الاحترام والتقدير. ومع ذلك أنا أقول شنو، أولا الانسحاب الأخير اللي قلت نحن ما انسحبنا من البرنامج بتاع المجلس. اللي كان فاهم إنه نحن انسحبنا من المجلس فيكون غلطان، يرجع ويقرأ الكلام. انسحبنا من جلسة معينة انسحبنا فيها لتثبيت موقف معين. مين قال نحن انسحبنا من برنامج نحن وقعنا عليه وميثاق التحالف انسحبنا منه؟ شايفين في هناك أشياء ربما ما في داعي لكثير منها، لكن نحن شايفين إنه شوف يا أخت خير، أنا داير أقول لك حاجة. نحن هذا المجلس في إثيوبيا أحكي لك قصة. جو الأثيوبيين وقفلوا الباب البيبان وأخذوا المفاتيح وقالوا لنا ما في مجلس. هذا المسؤول اللي قال لنا مسؤول كبير في الدولة، قلت له المجلس موجود ودارين نعمل كده، لكن قلت لهم نشكركم على المكتب اللي كنتوا فاتحينه ونشكركم حسن انتوا قفلتوه، معلش خلاص اديتوا واخذتوا يعني ما في حاجه. طيب المجلس ما في، قلت له في، قال لي ما في، قلت له في، قال لي وين في، خطيت له يدي في راسي قلت له هنا موجود هنا، اذا انا موجود والمجلس ده موجود هنا انا امشي به. قال لي انت في شنطتك تحوم بها؟ قلت له نعم. ما هو في اوضتك انت، اوضتك اللي انت اديتني لها المجلس ما موجود فيها. لو تفتكر انت المجلس تحدد الحيط بتاعت البيت اللي انت اديتني تكون غلطان. المجلس ده هو شعب وبرنامج شعب، وبالتالي ما تقدر. نحن اقول لك حاجه، نحن المجلس ده هو كيان اتعمل في اوقات 600 إريتري وأدوا شرعية معينة لتجمع معين في داخل المجلس. نحن واجهتنا اتضحت أولا الجماعة دول في أيامهم الأخيرة اتضحت أشياء كثيرة جدا من سلوكهم. الخوف بتاعتنا هو هم كانوا يجبروا نجه عشان نخلي قدموا استقالتكم عشان نخلي هذه الشرعية، وإن كانت هي شرعية بتاع 600 نفر اللي كانت موجودة، عشان نخليها وباسمها يعملوا ما يريدوا أن يعملوه. يقولوا ديل الإريتريين وباسمها ينصبوا هم دارين ينصبوهم من عمال لهم العاملون معهم، ينصبوهم في هذا وباسم المجد. وقاتلنا أمام أن نوجد أن نموت أو أن نحيا في شوارع عديس إلى أن نقلنا هذه المجلس بتضافر تنظيماته الوطنية إلى ستوكهولم وتم عقده هناك. وكنا نفتكر إنه نحن قد انتزعنا المجلس من فك التمساح أو من فك الأسد، انتزعناه منه. وبعد كده هنا لو مات ولو حيا ولو بتاع المجلس شرعيته ما يستعملها واحد ثاني ضد إريتريا أو ضد السيادة الإريترية أو لغزو إريتريا. ما يجيبها ويستعمل الاسم ده ويجيب ناس لابسين أردية من أولاده ويدخلهم إريتريا باسم تحت هذا الاسم. عشان ما تحصل هذه المسألة أخذنا هذا الشرع وهرب برغم كل التضحيات اللي حصل وكل الخطورات وجينا بها لغاية هنا. لم في بعض الناس تبعونا بأوامر، ولا زال
في هناك شوائب، في هناك قاعد تتضح بعض الاشياء الى الان لرهان هذا المجلس لاتجاهات اخرى غير الاتجاهات الوطنيه. ما نقول نحن برانا قاعدين ندافع عليهم، نحن حتى يوم انسحبنا نحن متاكدين في ناس امينين وان كانت زلقت منهم كلام هنا وهناك لكن حيدافعوا عن هذا المجلس ونحن حندافع عنه. ولا زلنا خططنا كلها وتكتيكاتنا ننسحب من جلسه نرجع لجلسه نقول كلام هنا وهناك انه المجلس ده ما يتخذ ما يختطفه جهه غير الاريتريه. في داخلنا نحن كاريتريين نتنافس فيه ونتصارع فيه ما مشكله، ده مجلسنا. اما هل تؤخذ هذه الشرعيه وتستعمل بجهه اخرى قاتلنا من اجلها وحنقاتل حسا كمان حنقاتل على الأقل ان شاء الله يكون ما موجود، خلي الاريتريين يحلوه، لكن شرعيه حصلت، شرعيه نوع من الشرعيه، انا ما قاعد اقول هي الشرعيه كلها، اما نوع من الشرعيه اناس ادوها لحاجه معينه. هذه الشرعيه الى الان هي فائده امينه، لكن خطر انه تنتزع وتغير لاغراض اخرى ارهاصاتها موجوده. هذه الارهاصات نحن نجيف ونستعمل تكتيكات انسحاب دخول دخل بتاعه كده، دي قضايا سياسيه وما اظن رايكم نحترمه، لكن نحن بنتخذ، لكن لا انسحبنا من البرامج وعشان صحيح كلامك. بعدين بالنسبه للسياده الوطنيه اللي قلت فيها الاخت خيار، نحن ما قلنا حندافع عن النظام، لماذا لا تميزي بين النظام والدوله؟ اريتريا هذه بكره لو بات اسياق ونظامه ده انتهى، برضه اريتريا دي بتاع اريتريا دي يا بنت الناس دولة ماتوا فيها ناس وحيوا فيها ناس وحتظل موجودة، وقلنا هذه هو البلد اللي نحن اندفنوا فيه أجدادنا، ونحن إذا كان في إمكانية ندفن فيه وهو حنتركه للأجيال القادمة. هذا حندافع عنه. أما النظام فلا، ما ندافع عن النظام. أنا إذا قاعد جاني حيوان وقاعد أرميه بحجر، مين يرمي معي ما مشكله، انا حارمي الحيوان ده عشان ما يدخل بيتنا، او الزول الدار يحرق بيتنا دي، انا ما اقول عشان بيتنا دي فيه ثعبان في البيت هناك جوا تحت السرير في ثعبان عشان كده بيتنا دي تعال احرقها، او لما يحرقها انا اتفرش واشوف عشان يحرق بيتي. انا امشي اقتل الثعبان ولا احرق بيتنا ولا اسمح لحد ان يحرق البيت بتاعتنا. دي بالنسبه للي شوف، فنحن ما قاعدين ندافع عن النظام، وما قلنا نحن حندافع عن النظام، ومن يتهمنا باننا قاعدين نقول قاعد ندافع عن النظام ما يعرفنا، ما يعرف تاريخنا، وما حنتجاوز معه. الايام حتبين مين البتاع. نجي في مساله الجبهه. اول انا ما قلت، شوف في جبهه التحرير الاريتريه انت كنت فيها وانا كنت فيها والجميع 3/4 الشعب الاريتري، وانا ذكرت جبهة التحرير كانت تحمل المشروع الوطني الديمقراطي لإريتريا والصالح لكل الشعب الإريتري. هذا البرنامج صالح للجميع، وهذا الثوابت اللي ذكرها موشي هي ثوابت رفعتها جبهة التحرير الإريتريا ولم تسقطها الجبهة الشعبية أيضا تحرير إريتريا وسارت عليها، والجميع استشهد تحت هذه الراية. هذا محترم، وهذا البرنامج قائم وموجود وما حيفنى ليوم القيامه، وده هو اللي حندافع عنه نحن. البرنامج بتاع جبهه التحرير الاريتري اللي قاعد تقول الثوابت الموشي ذكرها، حتى قاعد اجاوب على موشي، هي اللي قاعد نتابع. ماذا هي الثوابت هذه اللي نستظل بها؟ هي عيسى وموسى وفلان وعلان لابس سديري تعرفوا انت هو ده؟ لا، البرنامج ده يتمثل في اريتريا دوله مستقله ذات السياده يحكمها الشعب الإريتري بنفسه. مش هي دي إريتريا الدولة المستقلة ذات السيادة. هذه الدولة الإريترية الوطنية ذات السيادة اللي أعلنتها جبهة التحرير الإريترية وماتت من أجلها ومات من أجلها الشهداء. فهذا هو اللي نحن قاعدين نقول دي هي السيادة الوطنية اللي نحن ندافع عنها. ما استحدث دي حكم سياسي ولا وجهه في بتاع بقى it's not ولا غيره. لو جاء مش ليه اللي نحن ندافع عنه، نحن ندافع عن ذاك الإعلان، ذاك تلك الرسالة التي كتبها عبد القادر كبير لود واحد في الصومال وقال له نحن نريد دولة إريترية مستقلة يكون لنا فيها السيادة. إريتريا فيها سيادة نعم،
إريتريا دولة سيادة يعترف بها العالم وتعترف بها إريتريا، ودولة اسمها إريتريا موجودة. فيها عدالة؟ ما فيها عدالة. فيها حكم للجميع؟ ما فيها. فيها دستور؟ ما فيها. فيها راحة للمواطن الإريتري، فيها تنمية، كل ده ما فيها. لكن الإطار إريتريا الما محتلها إلى سلاسي ولا محتلها أبي أحمد ولا تحتلها التجراي وما موجودين فيها الطليان. هذه الدولة اللي كنا نناظر عنها موجودة وحندافع عنها، وما حاجة سياسية، ليست تابعة للسياسة إطلاقا. هذه الدولة هي حقتك أنت وحقي أنا، وهي الدولة اللي نتجت عن برنامج جبهة التحرير، وبرنامج جبهة التحرير يتجسد في تلك الدولة، في سيادتها، في كرامتها، وهذا هو اللي نحن بندافع عنه. فنحن ما مختلفين، لكن لا يعني ذلك. هذا مثال بسيط. إذا كان هناك ثعبان تحت سريرك فما تطلعي برا وتولعي في القطية بتاعتكم تولعي كبريت، لا، اخرجي هذا الثعبان. ونضالنا ضد هذا الثعبان اللي كابت حريات شعبنا هو مسؤوليتك انت ومسؤوليتنا. جبهة التحرير إريتريا على أنا كنت بتكلم على الشكل التنظيمي، ما بتكلم على المبادئ والأهداف بتاعها أو الرواسي. هذه الثوابت الوطنية هي كانت أعلنت ومشت ما بتكلم عن الرجال. هؤلاء الرجال في وقتهم عملوا اللي يقدروا عليه وكانوا خيرة من يعمل في تلك الوقت. مثقفين الوقت ذاك لما كانوا قاعدين في البارات بأسمرة هم ديل الأبائك الحفاة العراة الفلاحين الزراع، هم اللي حملوا السلاح واستشهدوا وتحلقوا في الحبال. أنا ذكرت في كلامي يجب أن تشيد لهم التماثيل في داخل البلد، وعندي اعتقاد هؤلاء هم خيرة سلف والمفروض أن تشيد لهم. لكن لا يعني ذلك إنه البرنامج، أنا مش قال البرنامج ثابت، أنا معه، البرنامج ثابت وقاعد. أما البرنامج كيف نسقط هذا النظام، كيف نتنظم حسا، الجيل الجديد اتحاد الشباب نعمله كيف، الشباب طاقاته نوجهها كيف، ما نمشي في القصة. لما جبهة التحرير إريتريا في الوقت الأولى مهامهم ذاته اللي كانت موكلة لهم ليست هي المهام الموكلة لنا. العدو اللي كان يواجهه مش هو العدو اللي قاعد يواجهنا، ده اللي أنا قاعد أتكلم فيه. فالعواطف والانفعال وحنطير الكلام ده يجب أن شوية يعني نهدي الوضع ده. القصد عشان أخلصها، القصد ما كده، القصد وسيلة النضال بتاعتنا يجب أن تتغير، والبرنامج اليومي اللي نحن نعمله وطريقة ننظم نفسنا يجب أن لا تكون خاضعة. أنا قلت بالمناسبة وأنتم لو لاحظتوا ما ناخذ جرادل وبراريد وبتاع كده زي ما كان ياخذ يطلع من كسرة ويمشي يعمل خلية في ساوة ويطخوا على الترسانة. ده هي الطريقة اللي عملوها دي، في وقتها كانت ناجحة، كانت من أنجح وأشجع وأحسن طريقة وأتت بالاستقلال. أما اليوم فتلك الطريقة ما تشتغل، نجيب طريقة تقدر تشتغل أفضل مع احترامنا وتقديرنا لتلك الأساليب ولهؤلاء الرجال الذين تلك قد خلت وعملت ما يجب عليها أن تعمل وما في أي ذم لها، بالعكس نحن مديونين لها بما نحن عليه اليوم. إريتريا المستقلة ندافع عنها اللي قاعدين نقول لها هي نتاج لأفكارهم ونتاج لنضالاتهم، وما في حد قاعد يعتدي على كده. فمفروض شوية نهدأ ونفرز الكلام من بعضه البعض. وشكرا. شكرا أستاذ بشير. كبرات بصوتا بزلكم كلكم أتي نايم ترجم كمتي زلمتكم ولو معلتي بقبق يرنا خنا كايبي كألنا زت حبابرون بتقطع الحتينا كنت حبابر الناس كسب زي مركبنا الشيء تتساقم كوين دلو وناي بحق قاني يغريتان حتى بكم مالتيو كابزغت إلنا نتوم عدو حفا بينهم دلو مجمريا حوص صالح بوراي بحريقو أستاذ حسن برضو خبركم يعدل امينو سوري امينو مش من هذا لو بعلو خبر خيل سوري نتيرا مهناتو احترا بيلو بعلو تغبر بتغرينيا بعربي تغبر سوس خيلي ስለዚህ عدلت حكمه صبو يመስለني كوفيل كام سحاتي كي سبع نو سوري كستاي كوفيل نام سيناسي كي تردأنا تخدات طعم يكونن ولا ني من هذا لو من اي طعم نغاشا صبو يكونن تملو تسي ناب كله اسكرو زيا
خبل دلي قني لي طيب سبحان إذا ما كان رشاد بالكو أحسن خطرجمة تفضل ثواني أعطيك كاسخة مش لازم يعني إن ديتيل خون أفتن كور أوف ذا بوينت أبعتن تراي بس ترجمة لنا إن شاء الله. إيه بصوت تزاريبهم حنتي بتاعت أخيار كدكتور بيسموشي بزعم يخبرهم تزبلوا خا طبوعي جن ريتول لنا أبو نساتهم من تايلو إزي جبهة نسايتي بروجرام حجي كمتي إزي هجراوي منشو مزبل حدا إزي بروجرام سي بروجرامين إتي مقومياتنا منشو ممكن في الليل اللو حجي حتى يتخذونكم حتى يتقبلونكم كتخبروا لكم تناي قدم تناي جبهة قالي يلو تزاريبو يعرؤوا أخيارك إزي سرعة زي حماق سلزلو إزي نا إرترا لولا والنتسي كما يجيركم سرعة تدافعوا لكم زبليو كمون كابزا أخيباسي نمتاي أخم أنسحبكم قالي أبو إتي زفرم كله قالي تقليمكم وزيكم كما عينت مساليو جاءني ملسي زيناتهم مش مكرد أكم إتي ملسي ذهبكو أنا وجمريا حدا نجر كتلاليو سرعة هجرين يفلالي سرعة هجرين سرعة تلوابتا هجر كل جزء قومت إذا إرترا عبيز تخفل الله بزح تخفل الله وزأن وردن وداق انتسي وديقات السيئة نحدنا تبايسنا نحدنا ما جرى شاسي إذا الأولويت هجر إتيك أدم حامل عواتي أبتي مقومياتات الناس انتاي دينيرونا مقومياتات إرترا أنا حجيك بقالة زولكو إتي مقومياتاتنا إرترا أخبروا تبلوم زالخا أبحد كاسالا سيديريا تقدينو زخي زلا من قدنو سودي زوكل وي حدا كلي وي اكس اور واي دي زوكل أيكونن إتي حمد عواتز وصالو مقومياتاتنا إرترا نورو بحثيرو ناس إرترا كلاتنا بحنسب أبسلام تحرقوام إن نبرلا حنتي هجر منغو قال اوت اهغول رئيس حفا بلا ارترا اتبال هجر ارتراويان قا هجرنا زبلوا هجر ابوشطاسي زلم عواز يصرحوا له كم قالوا هجر تقون طقلاي جزات كيكون هجر كتقون اذا عندها تعلم قال اللودي اذا ايات خبرتي نحنا قا هجراوي لولاونت نبلا خلانا اذا اكويا اذا ارترا خبرتي ارترا بدم زمزات إرترا كلاتنا دحيرو قديمو تبائسو تفديرو قال ملح ما طبو كلاتنا واغاز خفلنا لا إذا الأولويت هجر يلانا بإرترا هاي لا أخيار آنس حنتي إرترا تبهل أب علم كم إرترا تفلت هزباون كم إرترا زفلتوا حدي جغرافيكال منشو الله بهلاي لولاونا تخا طليان أي ورروا كابتن أنت كابز مصر تراي أي ورروا قبل الله بوشتا يس أبوشتنا قبل الله سلزم تايس في زبالكو أنا قبل أبتحت عراتكي قبل أنت أتي واقف تجازاخي أبتي تحت زينجو قبل أتيسي وات أنت يلو أبوك نخسكي وزي خيسي إتي قربت ويخالي زمت زول كبريت كقبر الله إذا جازا أنت يلوسي وحراي غير كان ضد تبليو دقيقة لا زي تبليو إتي قبل أو حق زنخ تبليو تخلى ختي قبل كتوسي إتي قبل كتوسي مسلكي ناتكي وش ما يسمو قبل أو سخي أترخي حسخان تلوا أترخي أبقى أبتوش تجازاخي أبتوش تجازا توم سب جازا أتري ونتي جازا أرجس ونتي قبل إتا جازاجين كالي سب مسيو خاب دقة كنددا كوننا نعكم أو سيو مسيو نعكم أبقى شقالونا توخ قبركم أي تفقدوا مالتنا لولا ونتنا بالكلام سلزي نحنا أنا كم بشير هاجر لا إيرترا أنت إذا هايبوثيتيكال حتى هايبوثيتيكال تايمر أنت توريرا إذا كوي حد أنت توريرا ما جمريا الحمد لله إيرترا خسارة حجي أملاخي مسجل أي توررتني هذا كي توررك عاد صاي قبر يك على سلخو أب إيرترا قوام تتولو كلاتنا خم إيرتراويان بحسب كنا برلا إيزي جساجر النزلو الجيسوسي إن مهننا حدا برلماناتنا أبو ناتبأسنا ناتعرقنا يتزحشنا الأمين عبد اللطيف حنتدر في اللاتو
إلا ما تحلفني تقبل وقدم سناك دقسة من أبقعت هاجة ومني أمر التنسي هي بالبتقري أنا سي تحلفني ديا مس بصوت مس حواتي كف زبل أنت بقيعي زارب أنت زي فلت خوخة أنت زي بقع خوخة أي سماع إذا هاجر إذا كم جاء زخونة إرترا كتهلو نسعرين زلنا نسعر وكل يسعران جن إذا قبل أنت اللو بجزانا زخونة مسيوتها جزا كل حمشش يبلا يوصى أن خباناتو يبرا إن دقنا أبناء بارنات أتناسي تجزأتنا تجرا وين عم حرا وين إيطاليان وين السودان كنخون أين فقد اللان إلى ذا كنك على سينا أين زبالنات الذي أي تحوشي هجراونا إرترا قدم سياس نرا نسو خلو الله دحر أخت هلويا إتو حسنتنا إرترا مهلا وخا إتعصمتنا يتم سوءاتا يوم ينبر ناي أنا مقلاسة ولا سياسة مهلاو قال ولا حدا بريزيدنت لومز وزي ولا حدا نجوس خون صباح بلترا أيقونة وحسنتها زوم عصمتهم أبزقونة كاب تمرات تصاب دنكالي رأس دامرات قبيلهم زلوا إرتراوية نساتهم يوم أو حيسهم زم صوا حدري إذا حدرينا كانوا حلوين من يهلوا بزي قدس لحراي كانت صيانات كذا جن ولا at the same time كنا صريو كنا صرحنا جزانا كنا صرينا أنت زي صرنا أنت وقال له جزا لا تنيت راح مع السلطة قومين جن جزا ساحجي تورينا سلازلاسي أو وشتاسي حما حسخاس الزمل وقبل سلاز حزاسي أحلفين خالي هبا إذا لودي كمان يكون إنت خالي ناجبها نخبرهم قال ملا قال زبل زلو إتي حامد عواتي وخلو جبها يبال خلو أنت جيتو بروجرام إرترا ناس أزخونة باب السلام بحسب زنبرة لا كابزي أخالي أنا مقومياتنا إرترا بالا يفلتني إذا أسي نحزة بهالاي سلزي أناس إرترا جبها زبال حدا سبقا اتصال حجي زنبر عمامة غيرو ززور أبكسال رياء يفلت ولا أبزي له ولا أنا يكون كل أبال نيرا أنا جبها سخين يركين سخان يركا قالي وين نيرو جبها it is a values it value انتاي بحال it value يومبرسي سبا يكون إتي سبت ولك سبا زلوا لو إتهم تجادلت خا يخبركم موم قال مليتهم نايت قدم أنا انتهي لي إذا شعو تجادلتي أبجبها زنبرو هزباهم بار زنبرو كلهم تو تجادني إرتراز قالوا زنبرو أبوتاتنا حخوايات حرستوت كابتم مهورات يحشونيرهم توم مهورات أبكالي يبلو قلون الساتهم كتسوي ميتهم قال أي خبري لنا أي الناس قوم عليه جن التحساس بناتهم لومي نسدي لومي نزي سرعة سقنا وذقوا لك خم تأتى شو أنت غيرهم ساتهم أبكا سالة أخاقيهم جبها أبكايرو غيرهم مسيهم قال أبيلهم ني قالوا جروبات خيدهم نسعوا ني قال جوجو تتاخيسهم مس هاي السرعة هاي السلاسة. It was good at that time. بتعمل نخبره. كسب زل علم حاولت تتصل حلو مالو. نسخ أنا راتشعو توصل. إسحاد يا لومي. نساد يا إلوز كراخلني أتجاهل لك. أنا كويس أزبل جلهم. إسا إتاسلتي أبسلتي إذا زارب زلهم بس أبتكبرتاتنا أبتاريخنا فتسمع على أي وزاني كويس أني أي خيل كندو كايكم كونان. كندي تجادلتي كندي سوءات كندي توم نايت أدم بيتمرت سلزي خدوا ويجري نعم زي عرفوا كندو أيكون كندي صفرام زي ملي كندي كامو زي خول سلزي نعم أي بالكون قبورات سلتي أزار لومي إذا سرعة sophisticated أبزي 21st century زلوا ناي 21st century عقلتات حدنتنا بخالي من قد دخل الإياه علم خيدا لا مساكن خيدا لنا إتلاقي قدم طرح لومي جن مبزحته يبلغ ودي بيقبل أنت نكبر طبعا جانبزح طبعا جازينا أنت نكبر السودان بقى جينا من قدي هبونا وإثيوبيا جوده هبونا أتينا أفسابون تخص is that only what you know you don't know another thing كالي أيتفلت كالي زين مهيز يقول السابون أيتسرحني أيبل جن كالي من قدي ممهاز كدلينا أيبل كما غيرنا بحساب في القطيع جاءتها مرسنا شكرا أستاذ بشير باستقالة متن تم تحطوا يكونوا ويريتهم تقولتوكم أستاذ بشير باستقالة أحصرنا بالله لأنه بزحة لا يدله already 3 ساعات غيرنا لنا قد نجمر
قرب 5 دقائق عرفت تدلي استاذ بشير. انا ودعنا ما حشان ننهروا بقى والله مداتي 5 دقائق زلخوا اداو بزوح انا كزارم دي مت يزلخوا حاجه انا عرفتي نو مالتي ما يساهي شهر ست قال انت داري قرب ولا اوكي 5 من 7 ولا 3 ويلكم. ما يحزن. دور ما جاء؟ لحظة هو حياة 5 دقائق بس. اوكي. إريتريا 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 سمعكم مدر ثورة قند الحلا أبطالا مدر عفون شهير يتعلل وتنحر فرحة حليت اللقاء يتعلل وتنحر
رجعت استاذ بشير. انا رجعت. اهلا وسهلا. والله بارك الله فيك. اوكي، لانه على اساس شويه راح يجلي عنان عخان كله في ابز قزاز اللون. اوكي، خبز غتلنا حجي استاذ صلاح ابو راي الدحريو دماني حسن احمد وتي مسلم. اوكي شكرا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. انا كنت محول سلوى بتنيرة ايكو قبر له نايمن يو اي ثينك. قاعد اعمل ايكو. يا الفيسبوك زي اللي يكون. اوكي تفضل استاذ صلاح ابو الرأي. ايوه شكرا جزيلا. شكرا جزيلا. تحياتي لك يا اخ امين والغرفه والاستاذ بشير اسحاق وكل الحضور. ندوه طبعا جميله جدا جدا. الظهور الضافي الجميل للاخ بشير. والمعارضه الارتريه امام سؤال واحد: هل هي قادره على انجاز المهمه؟ تقوى هي ذات موجوده انه تقدر تقوم بمهمة الوطنية اللي طالعة من أجلها في تغيير نظام وحفاظ على وحدة شعب ووحدة سيادة ووحدة كذا؟ ما أراه المعارضة الإريترية منقسمة إلى انقسامات غير طبيعية ما عندها علاقة بالسيادة وبالوطن، وكانت ساكتة كل هذه السنين إلى أن امتشقت السلاح الآن لتقاتل بلدها مع قوة أجنبية. والمعارضة من الضعف اللي داخل موجود فيها، حتى هذه المواقف المعادية للوطن لم تتصدى لها التصدي المطلوب اللي ينبغي أن تكون عليه الحال. ما يخوفونا بحتة النظام الدكتاتوري. تحت النظام الدكتاتوري جرت مياه كثيرة جدا جدا، تحت القهر بتاعة الحقوق الإنسان والانتهاكات الجسيمة الموجودة على الشعب الإريتري. كثير من الأمور طلعت لحد ما الناس كل جندوها ضد بلدها، والآن عادي جدا جدا واحد يجي يقول لك والله نحن واقفين مع تجراي، نحن واقفين مع ويانا، نحن واللي يقول نحن واقفين مع بلده يقول له أنت واقف مع النظام الإريتري. شوف المعادلات والإعلام اللي شغالين فيه إلى أي مدى وصلت. المعارضة الإريترية حقيقة في وضع غير سليم، والناس اللي عايزة قاعد تقول نحن نقف مع إريتريا. إذا ما هوجمت إريتريا أكثر من كده لا تهاجم. شعبنا منقسم، معارضتنا كسيحة ما عندها تقوى على شيء. الناس قسمونا على قبائل، قسمونا على قوميات، قسمونا على شلوخ وما مشلخين ومسلمين وحماسين ومرتفعات ومش عارف شنو. الشعب الإريتري المتقطع حتى أكثر من كده اعتداء ما موجود. الإعلان الوقوف مع الوطن والوقوف حتى مع النظام الإريتري زي ما كل مرة أنا بردد للدفاع من أجل إريتريا، هذا ما يعتبر بأي حال من الأحوال التخويف والإرهاب الفكري اللي عاملينه. أنت مع هدف، نحن ما مع هدف، نحن معارضين مشهورين معروفين. أي واحد يتصدى للعدوان الخارجي يجب أن نقف معه ونخلص المعركة ديك ثم نعود إلى الثعبان اللي قال عليه الأستاذ بشير. تحياتي لك. اوكي استاذ صلاح ابو راي بطريقتك برضه ترجمها بتقريني عشان خلاص انا بتتقريني انا زي هيك وتاخذ قبلايه. انا بزلخو تقاومتي انت دا اللايا انت دا لو تقاومت الزبهلو تي بوزيشن ابو زلو ناي تقاومتن ناي تاريخاوي مدرخ زب صحوم ابو يلون يوم نريز اللي انا بتقاومتي في اللي مستقراي تطويلهم مسويانه سوري مسويانه تطويلهم من هزبومن نهاجروم يو انتاي زير ار انمي قاعدين يكون عدوان انصارنا يعدوا من يهاجروا من هزبوم خينوم مس بعداوي بهالمشكله بعداوي حيلو خينوم نعدهم خصايب له يتهل زترفوق اني اذا تهاجرا ونتن تي رايت وينجي بلهم زنبرو بشير كمان ازي ام عقب يلوم نزي ام تطوي نخبلوهم كاب ام نخوصوهم سخم مسانا اي تسمعونكم متين مدرخ مدرخن علامان ناي تقاومت مسانا اي تسمعوني لهم خاني تطو اي بهلو اي بلنيوم يتم ميديا زرحوز لو ابتم ميديا الزخل لميديات هذا الزخل لتيفيتات الزخل لراديوتات الزخل لصحفتات اتي رئيسنا خلاص اغرقوه تلقيهم يبلها ولا زير سينك اس
اوكي بتنا ميديا حجه مسيو حدا والله مسوياني ام ستاند ويز وياني انا مسوياني قاتلي انا مسوياني طويل زبل عاد نوس دخينا انا نعديخ كلاكل الزبل خني اذا خاني هك دفاويو مسك دفتو يلو يلوم ناي فرحنا خستايتو نجميروم كليرلي كابزن العلي ارترا اي تقفعنيا كابزن العلي ارترا حماق يتخوننيا كليرلي كلت بيجين اتبج حانتي كليم ناوياني اجينست ارترا زي قبروز اللو كلها تنزفلتونا كاب عبت كاب حبك حلافي دحر كادرات يخونوا ناي ميديان وتم يخونوا ناي مانيفستو وتم يخونوا اب ارترا كلام اللوم ناي عد ناي قيح محري يخون ناي مكبسا يخون فللنا يعدي نخقبرو كليريا ارترا خان انت كلام الله اجينست تግራይ حنت ابوني ولا منقست ارترا يخون ولا تقاومتي يخون ولا سيفل يخون there is nothing one point from Eritrea against وياني so that clearly it is clear حدا معتدي انت يبلو بتجاك عليك الله نقدني يا حق زني امان واحد صلائي حدا صلائي كلير تخالق عني نعدي خلق كلا خلاله زي ما في واحد مسيو نو ارترا نجزار اسا نتقراي قال دليا حزبهم مقاقلوا دليوم تنبين دليوم فللنا حزب تقراي دليوم انت غير ارترا انت دليا خاب تقراي they're nothing و كونتراري ابتنا تقراي خاني 5 دليوم اجينست ارترا سو اتي باتل كلير يا زي مس تطوزي لهم زلو زي اجينست عدنن اجينست تاريخن حماق تطيلهم زلو نخرموا يمنى ثانك يو فيري ماتش شكرا جزيلا استاذ شكرا حتصير زخونه ملختي بخلتي قنقا بتصبوا غيركايو شكرا جزيلا استاذ صلاح ايفون غيركا اتخاذ اللقاء احنا فتحنا المجال دحين على اساس يكون في مداخله مساء الخير ايوه تفضل استاذ حسن يا حسن مية قبلك سلوى نور معلش قبلك سلوى لا حسن لا متى ايه حسن من اول قبلكم كلهم يا تفضل حسن انا ممكن افوته ما مشكله لكن بالدور يعني كتمييز ايجابي يعني يلا خلاص ميزنا ما انت تجيب لا جو اهيد امشي ماشي بجي بعد شوي تفضل يا سلوى طيب تفضل استاذه سلوى اعطاكي فرصه الاخ حسن تفضل انت طيب شكرا كفو شكرا لك كثير صراحه اولا انا شكرا اشكر الغرفه واشكر الضيف المناضل بشير صراحه واحييه على مواقفه. أنا اللي عايزة برضو مداخلة ما سؤال في إطار في نطاق الندوة، موضوع الندوة عشان ما نطلع منه. عايزة أكد على حاجة واحدة، الكلام اللي قاله الأستاذ بشير إنه دائما يعني أي منظمة أي تنظيم المفترض إنه بشكل دوري ودائم يعمل سوات أناليسيس للمنظمة بتاعته، يعني يشوف وين نقاط ضعفه وين نقاط قوته. برضو أكيد حيتأثر بالمؤثرات الخارجية، يشوف وين عنده فرص وين في مهددات ويطور آليات عمله ورؤيته حتى يعني الاستراتيجية حسب المعطيات الموجودة. وبالتالي الثبات أنا بتصور إنه ما بيجيب أي نتيجة وما بيواكب. يعني واحدة من إشكاليات المعارضة اللي عايزة أذكرها وأربطها بالواقع الآن هو إنه دائما المعارضة الإريترية يعني عندها إشكالية في الآليات وإشكالية في الرؤية الوطنية ذاتها والرؤية السياسية الواضحة اللي يعني بتتبنى أهداف تقدر توصلها يعني وتتبنى أو تضع لها آليات تقدر تحقق لها الأهداف دي من أجل التغيير. دي واحدة من الإشكاليات اللي بتصيب يعني اللي بتعاني منها المعارضة، وده خلاها كمان يعني إنها يعني لجوء حتى للآليات القصيرة المدى يعني الآليات الغير وطنية والمعتمدة على الخلفية أو الحاضنة بتاعتها اللي هي الشعب الإريتري. ده كان سبب رئيسي جدا في ضعف المعارضة،
كان سبب رئيسي في انه المجتمع الاريتري والشعب الاريتري يلفظ المعارضه ويعني المعارضه بيدها وبنفسها، خلقت جاب كبير بينه وبين المجتمع ده، وده اللي كل مره بيخليها انها شنو يعني تقع في خطأ. أنا ما بتصور إنه المعارضة دي الآن بعد التجربة الطويلة والتحليل اللي قامت به وإعادة التقييم بعد خروجها من أديس أبابا، ما بتصور إنها المفترض إنها مرة ثانية تمشي تقع في نفس الإشكالية وتبحث عن حلول وعن آليات غير وطنية. واحدة من الأشياء برضو من أسباب ضعف المعارضة هو عدم الإيمان وممارسة المبادئ الديمقراطية أساساً فيما بيننا. الآن مثلاً الأستاذ بشير يعني الحركة الفيدرالية مثلاً شفنا يعني طالعنا بيانة لجأت إلى مقاطعة الاجتماع القادم، وأنا بتصور قد يكون لها الحق، لكن ده برضو بيأزم دي واحدة من الإشكالات على مدار السنوات المعارضة برضو، يعني كونه ليلة يطلع رئيس المجلس ويعني ما يحترم آراء ومواقف التنظيمات الموجودة في داخله، ويعني تطلع منه مثلا اتهامات. أنا بتصور دي مشكلة كبيرة جدا جدا، وده فيه يعني عدم احترام مبادئ الديمقراطية واحترام الرأي الآخر، وبنفس المستوى معالجة الإشكالية دي ومعالجة المشكلة دي برضو بالمقاطعة وبالتصعيد دي برضو بتعمق المشكلة. فبتصور إنه المعارضة يعني كل قيادات المعارضة وكل تنظيمات المعارضة السياسية محتاجة لأنها تقيم طريقة عملها وآلياتها وحتى مبادئها اللي هي بتناضل من أجلها إنها لازم تمارسها في يعني في ممارستها هي للعمل المقاوم والمعارض. وشكرا لكم. أنا أتصور مشان ما أطول أكثر من 3 دقائق. شكرا أستاذ أمينو. أستاذ أمينو بالتقرينيا سلوى بالتقرينيا والله بالدنيا طبعا قال بوينتات حزب زياده نساء تذكرات تزاربت كلهم تدعلو خينو تي ابتي تقاومو دنبزر اكلات نفسو خمعبلن تي تحستو نتي اسرارحو اجباب زخود زلو نعو خمعبلون كم حيشون زي مفتانو حدا كافتي دوكمنتاتيو مكنياتو محلك سربلو بعربي انت داني ابوتا خاطر طويل كا بتي ناي قدم تحسون قالن كتكيت تدعخون كا نقدميت نقتصقون كمان أي تخيلن مستت خناتاتنا تغيرن بالناتات بزوح نقر إن دا ترأي خلو مسؤوك خيز خيل كمان أبتناي سنة حساب ديو أبتي متكلات دي أبتي علامات ديو أبتي أقبابك على لسا السرارحة نزون مسؤو معري كتمع بلو يقباد أمبري نازخ تقبر انت لازيك كيلكا حاديك أبتي نزري أو زعابي الدوكمنتات دلو إيتبل كلا أي ملو إمنت ويكاني بزعبة ديمقراسي زأكل أفلوتون تردؤون كهلو يقباتي تقاومو دنبه السودراي زي كونن نبعلا نتا ديمقراسيا أو وشتو ختقبرا كبك علو نازخ قبر انت لا زي بغيعون إزونتي حادي عبي دخمتات آنزري ايت بالكالي قلت أغيساني راب زعبة أبناي بايتو قلق انتبو غير أي نخس كوارتا زربا من البعض أستاذ بشير حكاية اللقاء نعم بس أنا في المجلس سلوى إزي أبو اشتبايتو خونكاسي ننحد حدكا مش متققع ويكمزي اللو خمزي اللو إلكا بتعمي صيافي مالسي مسرحت يوم قلمل اللو بشتنا قلمل إلكا مزراب قن إتي فتحناتون بويكوت كيركا وأقواليتكا من البعض نتقداي سلي تصعيد ايش اسمه مارسي سلي زي متعب باي اي قباني رخموكا وخالي من الباس سلي زي تقاوموسي كله كمهار له سلي زي اندغانا ريفايز كقبرو له نتينات واقباب يعني. شكرا استاذ بشير. ابو ناصر لا خلاص عندك شيء؟ تفضل واصل. اوكي ممتاز. دحين استاذ حسن. مساء الخير يا جماعه. مساء النور. ان شاء الله تقريني عربي
بعد كده حندخل مع محبرة كريستيو عشان تدونا الأولوية. تفضل عزيزي. كيف الحال؟ أولا الشكر غرفة حوار الوعي المشترك وإدارتها، وأيضا الشكر يوصل للأخ الصديق المناضل بشير إسحاق. عموما أنا أتفق في كثير من النقاط اللي ذكرتها الأخ بشير، وخاصة نقاط الضعف لهذا الجسم للمعارضة الإريترية. وأما في نقاط القوة اللي ذكرتها، اثنين عندي معاها إشكالية. الوحدة اللي هي عملية تعرية النظام. فأنا أشوف إذا التعرية ما تلتها الكسوة يعني يعتبر تعرية خسرانة، لأنه لو ربنا سبحانه وتعالى ما كان كشف مجموعة يأكل اليوم وكل بساطة كانت تستعد لسحب البساط من تحت المجلس الوطني، ويمكن كانت تتعامل مع دول كبيرة عشان تصل لسدة الحكم. فعملية التعرية أنا أشوف عملية التعرية لوحدها لما يلزمها بعد كده عمل، يعني أعتبر لو حطيته في نقاط الضعف كان أحسن. الشيء الثاني مسألة التنظيمات كلها توحدت في على الأقل في قاسم مشترك، عشان من المراحل كلها في النهاية انتهت إلى المجلس الوطني، يعتبر برضو من ضمن مراكز القوة. أعتقد برضو هنا في إشكالية، لأنه عملية تكتير العدد وعملية الكومبرومايز، ما أعرف عملية المجاملة أو على الأقل تخفيف من التركيز في النوعية برضو جاب إشكالية. والإشكالية هي إيه؟ إنه هذا الجسم صار مخترق من التجارب لما كانوا في الحكم وحتى الآن، وأيضا من النظام كويس، وده خلى هذا الجسم ما يقدر يخطو خطوة إلى الأمام. وأيضا اليوم الحدث اللي حصل في إثيوبيا، إذا في حد يقاوم العداء على إريتريا وشعبها بيصنف أوتوماتيكيا كأنه عميل للنظام، بمجرد إنه في مواقف تتقاطع مع النظام والمعارض، لأنه المعارض ما عايز حد يعتدي على سيادة وطن وما عايز مضرة الوطن، هنا يصنف أوتوماتيكيا. السؤال اللي عايز أطرحه هنا، أنتوا طلعتوا ببيان، وهذا البيان أيضا يعني سبب إحباط للشعب. التهمة اللي جات كانت تهمة عامة، يعني ما أعتقد إنه حد أشار وقال الحركة الفدرالية تتعامل أو عميلة للنظام، ولكن أنتم وضعتوا نفسكم في عملية الشك. طيب إيه الداعي؟ زي ما أنتم يعني تعودنا إنه أنتم في كل الميادين كنتوا تعانوا وتناضلوا وتقاسوا الأمرين من أجل إثبات أشياء كثيرة وطنية. ليه أنتوا خليتوا أو هذه القضية حطيتوها في الرأي العام؟ ليه ما عالجتوها داخليا طالما ما في أيادي يعني كذا بالوضوح تشار إليكم؟ ليه خليتوها مسألة رأي عام؟ وهل تعتقد إنه ما كنت تعتقد إنه حيكون لها أثر سلبي في الشعب الإريتري المحبط أصلا؟ وشكرا. المهم كذا يكفينا. مطلوب منه ترجمة ولا إيش؟ تقرينيا غير كحتير لا كذا. إله إلا الله، لا تكون امتحان. انت ابن الأخو
مجمريا سلام نحونا تقانساي بشير اسحاق وحواتنا بمجلس مجموعة فعال الوعي المشترك تي كابت تقول زبالكاو تي ألوتاوي سلبي ألوتاوي بتات السماء مع اللي نزي تقاوماي أكال نقدميت كسقوما زي كالي جن كابتن ألوتاوي زبالكاين كلته قرب تشملني سفلير إيتولني تي أنا يتن نتي نظام نتي سرعات ندقو سينايو حبوق زنبرين حزب أفلتنايو إذا خاء حتى ألوتاوي وصار زبالكا أبزئاء قرب مساي هذا السماء معلا موساءو دحانيو جن أو نترحو سيخايو عند حر كدان كتم سألو قد كدنو الشفنو زي كالكا كم زي حانت زي جبر كايو إلى أبزئات كوي بلي أيلا أبزئ تطوع بلا تخال أيتي نو أب آخر له أنتي سلازي عند حر كدان زي ترخب الله خمزي من قصقاسنا أكل تبايلو زنبره لومي بزي أب إثيوبيا ترخبه من مخانوم بعلوم زغلص و يقراربو نيروم ما انتي انتي بهالزي البديل انتي بهال ناي تسرعت كهونو وي مسوسا متكاتا ناي تسرعت كهونو مسوسا تنياتات يهون ولا حجون مس إثيوبيا جيروم وي مستقراي جيروم متكاتا كهونو يدولي نيروم سخانتي بايتو نتي هزباو بايتو مزخلو وكالنا هزب زبحال بتي نوعية ناتو بتي دايفرسيتي ناتو كابو تي سحب البساط ندعي كابو تي اللاونات كسحبوا دي دينيرهم هراي تخال اي تخا ازي كان اي او انتاوز قصر إذن كلن بوليتيكاوي حيلتات بحانساب كوينن بحانساب مسرحن بعلو حادي أو انتاوي كابتني تقاومتي يو زبالة أنا خايلة الزيئة سبقت خلا مخنياتو أبزي بايتو بتسيحو زلو لومي كتبسحن الحردالي هادي كاتل كتتعفى عدخت في كله مسودع كامز دخم خاهت بصحو جن إريتراويان أو أخي بصحو بحانساب كبصحو هيلوم بحانساب تسمامي عم حادي بوتا كوفي لوم كزاتيو كيلوم جن إذا أهجبر كلها نتي quality compromise تقبر لها نتي quality compromise تقبر لها ندعي خمزية بحساب تأتوي اللهان بقو مخنيات كأ تجارو أبتي من قصة خلو أبواق عداقات تأتوه شكرا أبواق عداقات تولها بقو مخنيات كأ هقدف إذا لوبزي هقدف سرح لوبزي بايتو ني تجارو وين سرحو من قصة خلو ولا حجي وين سرحو دموز وين قصروا لهم أيسا أنونيو سلازي ولا لومها اندحر كم هاجراوي كم ودعدو هينكا أنا يسألائنا بعدي كأتو عيدليني ناي وش قرنا بعنا نفتحو اندحر الكا الصهانة يهقدافي هاتب بهالأوتوماتيكلي أوكي إذا أخاب نفسي زفتن كوايا إذا تماني مسانا ريتو قاوما ينيرو لهم 5 تباهي لا حد بوتا حجي زبله تحطونا تي إيدو 5 وات أبيلون الصهم ناي هقدف كراهورهم ولا مسؤول سرحهم زبلكم يلان جنرالي إذا تباهلو كساب سلازي الصهم تقداديمكم تي بيان كتوصوها لهم
انتاي كمزي ابحتو اتيهم ما نفسهم كمزي غيرهم اليوم نمنتاي نسوم تخاي كلا خلو وي كمزي ابتبها لبوتا بس حكومتها ذي تي شجركا وي تي نجر اب حزبي وريدو وي اب ميديا وريدو نمنتاي ابوش تخلو زي فتحكم اندحر حاده قاتلوا انتاي مش عنده شجاعه نفسهم هم قبلكم تزيك عليه يا حتى يمثلني ترجمتها وربنا يعين. شكرا استاذ حسن احمد. استاذ بشير اسحاق في سؤال عايز اقول لك عليه شويه بزياده نتي نقر نبرهومتان لولاونت هاجرنا إرتران خيدفر أبزقون جزين لولاونت هاجرنا خنكالخل دويلنا علنا زبل مجلتي قعنتو وي ذكر كان يركا أبز جزي بفلاي دحرتي أبي إثيوبيا تولي عزلوج اتي حدقا أزيو إنها بدن إنها تقلقلاني خيدالو بخلت الشنخ مالتي بتحدى شنخ بوغن ويانن تقراي تعود زبلو إرتراويانن انت رأت عويتم ناي حنم فدا يقولن تسرعتا بسمرا دلون خطيرو نا بسمرا قلتهم كخدو مخانوم كفكرو يسمع مالتي زيتي نلو لاونت إرترا متفارقير كاون كقلت زكال مالتي بتخالي شنخ دماني اتي أب حقرنا دلو سرعات كاب كل تشحن عصرت شمونتين جميرو ملو سلطان هبكالكو بحر حجي كل تهزبيلو دزارب حتى فلت انيو كوتا حمد الله كان اسخا كنت مرحنا هبكالكو دو سراويتنا إثيوبيانا بحرية كقوم كوتا عبي حدقا نلو لاونت إرترا زرئي مستوم كاندي ناي درجن ناي هايل سلاسن كوينو مبلغ لإرترا زعابي بدلات بفتسمو زنبرو مس دكتور أبي كوينو مساعته مسرحالو أمو خان نسوم الزعوات كأني مس أبي كوينو تزعابي حدقا نابل أولاونت إرترا كسعبي زبلون قمتات هارلو مالتيو حجي كانت عاوز قلت كايون أبزقوا عن زين نحنا تحدقا أي تقلق لنا اللو ويكا أي جمرنا اللو كلنا إرتراويان دماني لولاونت هاجرنا خدك فرز متس بعدي كل إرتراو درجة قد محجون استرائي في ناي بادم وج كل تطوق بالكم زخل كله نإرتران خدك فر فقدنيا هم زي كونه يقل كسب زوان زخ أزود دايزي أي ثرائنا له أبتي إثيوبيا زخيد له جن إذا أبي إرتراد له سرعات أبو يدوس لازم تبه كالت الإي مستقراوتنا بكالت مفحفح بكالت شجرز فترة دلو عندنا نحن مفدايونا بإرترا متسيهم تكباراتهم كفتسهم دعدمهم دلو نسي بوغن كوا نسخة ويكا كفدرالية ويكا اتصال ساي مع بلز والكمو اتي أزيو خبيزخون حدقا بخميت ريوه اتي بوغن بوياني زبهالن زتكبرن زلو كنقبرو زبلو ويس اتي زعابي زي أبهاجرنا دلو سرعات دفتسمو زلو نعون مكل خالك بخمي عينة الجباب وينتا عينة سلتي بخمي من قدي تتوكتبلو تخلو مالتيو زي بريهات الكاتخوينا ويا ريت بتقرينيا ملسة لأنه كل حديثنا اليوم كان عربي وزلمنا الناس اللي بتحدث زي عباي حتى عندي عباي ويتنا تعدي كبت بلت يا هيكونت سلسي دحراي بعربكم تكتنكا كيف حد يقول بتقرينيا أنا قبله thank you very much إجازة الحلقة بتاع مسكنك كبلكا مارس مجمرة إتي ويانسي سلازي تنخا خفومسي حين خفدو كمزو أنو غليلكا خمون إجي أنو إيو كم حين خفدو جن نحنا بتي زحلف 10 عام إتي باي ذا واي كنغركا نحنا كابتوم
ትግራይ ኸድና ይሕግዙና እዮም ንዲሞክራሲን ለውጥን እዚ ዲሞክራሲያዊ ስርዓት መንሽሙ እዩ ሓፂሩ ኣብኡ ዝወሰደትና መለስ እንታይ ኢሉ ንሕና እምኒ ዝድርብየልና ኢና ዘይንደሊ እምበር እምኒ ዘይድርብልና ወላ ሂበይ ይንገሳብ ኤርትራ ኣይ ናትና ጉዳይ ኣይኮነን ወላ ሂበይ ንሕና እዚኣ ከም ፅቡቅ ወሲድና ንኢትዮጵያ ብእምኒ ዝድርቢ ስርዓት ኣይንደሊኒ ንጎረቤትና ብእምኒ ዝድርቢ ኣይንሕጎስን ኢና እምኒ ክድርብየልና ከዓ እምኒ ዝድርብየልና ከዓ ኣይንደሊኒ ስለዚ ንሕና ኣብኡ መኻድናሲ ሓግዙና ሰላምን ዲሞክራሲን ሓንሰብ ኣነ ይዝከረና ወፃኢ ጉዳይ ብዛዕባ እዚ ይዛረቡ ከለዉ እዚ ሓገዝናትና ገለመል ሓገዝናትኩም ሲ ኢንቨስትመንት ኣብ ሰላም ትርእይዎ እንትኾንኩም ክንቅድሞ ኢና እምኒ ከይድርብልኩም እምኒ ከይትድርብዩ እንተ ካልእ እንተሎ ግን ንሕና ኣካሎ ይኮንና ንኤርትራ ክተጉድዑ ወይዚ ዝብል ዘረባ ነይሩ ሕጂ ኣነ እንታይ ብል እቲ ሓሳባት ናይ ወያነ ተረዲእናዮ ንሕና በዚ 20 ዓመት ገለመል እቲ ብላዕሊ ጥዑም ወላ ሂበይ ይሃሉ ኣብ ኤርትራ ንሕና እምኒ ከይድርብየልና ኢና ንደሊ እዚ መለስ ጎጭ ዘብሎ ዝነበረ እቲ ሓቂ ኣይኮነን ንሕና በታ ግብሪ መዓልታዊ ግብሪ ዝረኣናዮ ብቃላት ዝሰማዕናዮ ካብ ብዙሓት ካብታ ሴንተር ናይቲ ወያነ ኣብ ኤርትራ ዘለዎም ሓሳብ ኣብ ስርዓት ኣይኮነ ካሊእ ከም ምዃኑ ሕጂ ኣነ ኣብዚኣ መዓልቲ ከለ ከምዚ ኢሎም ገለ ክብለኩም መኽኣልኩ ግን ኣብኡ የለና ንሕና ኣብኡ ካብቶም ሰባት ወላ ይሓግዙና ንሳቶም ጎረቤትና ሰላም ኣብ ኤርትራ ዲሞክራሲ ኣብ ኤርትራ ናብ ኩሉ እንድዩ ዝኸይድ ስለዚ ሰላማዊ ጎረቤት እንተለካ ዲሞክራሲያዊ ጎረቤት እንተለካ ንስኻ እውን ሰላም ትረክብ ድኻ ጎረቤት ወላ እንተለካ ሰላም ኣይትረክብን ሃብታም ጎረቤት እንተለካ ወይ ምስኡ ትህብትም ትበልዕ ምስኡ ዝብል ርእይቶ ስለ ዝነበረና ግን ኣብኡ ኣቲና ምስራሕ ምስ ጀመርና እቲ ሪል ኢንቴንሽን ናቶም ምናልባት ንዓሻ ንለባም ኣምተሉ ንዓሻ ዘርጋሕሉ ዝብለና ክሳብ ዝርጋሐልና ምናልባት ኣይተረዳእናን ግን ምስ ተዘርግሐ ተረዲእና ምስ ተዘርግሐ ሲ ተረዲእና እቲ ተዘርጊሑልና ኣብኡ ምሳርታ እቲ ምእማት ኣይኮነን ዝርጉሕ እዩ ንኤርትራ ብሓፂሩ ሓንቲ ክብለኩም ሓደ ዓብይ መራሒ ናቶም ዝብል ናይ ኤርትራ ናሽናሊዝም ኣንፃር ናይ ትግራይ ናሽናሊዝም እዩ ኣንፃር ምህላውና እዩ ሲምፕሊ ኣዳት እዚ ኣይብል ከሎ ድሕሪት ኮፍ ኢለ ኣነ ክሓስብ ኣለኒ ወላ ኣብኡ ኮይኑ ካልኣይ ናይ ኤርትራ ናሽናሊዝም ኣብ ፅልኢ ናይ ኣምሓራ ኣብ ፅልኢ ናይ ኢትዮጵያ ዝተሃነፀ እዩ ኦፊሻሊ ዝተባሃለ ፀላኢና ጀብሃ ነይሩ ኣባይ ወልዱ መንሽሙ ጀሚርካ ብዙሓት ስብሓት ነጋ ገለመል ኣብዚ ዲፍረንት መንሽሙ ሲ ሓደ ክፋል ናይ ህዝቢ ኤርትራ ዝውክል ዝመስሎም ንሳቶም ከም ዝሪኦም ፀላኢ ናህና ነይሩ እዩ ዝብል ኣብ ግብሪ ከዓ እቲ ኣፈላላይ ናብቲ ውድባት ዝሰርሑ ዝነበሩ እቲ ታክቲክስ ናቶም ውድባት ይኣትዋ ከለዋ ገሊአን 1000 ሰራዊት ሒዘን ዝኣተዋ ወላ 5 ሒዘን ኣይወፃ ሓደ ውድብ ኮይኑ ዝኣተወ 3-4 ኮይኑ ወፅኡ እቲ ኣብኡ ዝግበር ዝነበረ ናነይ ሕጂ ኣብኡታት መንሽማ ይኮን ግን ንሕና ካብ እዞም ሲ ወያነን ሕዋትና እዮም ክሕግዙና ይኽእሉ እዮም ክሕግዙና ኸድናዮም እምበር ንሳቶም እቲ ስራሕናትና ክገብሩ ኣይከልና ኣብኡ ዝተረዳእናዮ ግን ድኹም መንግስቲ ድኹም ተቃውሞ ጌርካ ኣልሚስካ ውድባት ናትካ ፈጢርካ ንዓኻ ዝመስል ርእይቶ ናትካ ናይ ኤርትራዊ መንሽሙ ዘይብሉ ፈጢርካ ሰባት ኣቢልካ ዜና ጌርካ ብዙሕ ቅርሺ መንሽሙ ኣቢልካ ቴንታክልስ ናትካ ወዲካ እዚ ቴንታክልስ እዚ
ني إريترا ناشناليزم كطفي ني إريترا هلونا زطفي منغو إريتراويان مشو إذا كلو نتزاربو صراحة برو مصاي أغازيان إريترا ما عارف لك إيش عندنا إريترا زيرو يا كابتا ماليسا فروم قالي فيزيتين إريتريان قال إذا كلو أب under the custody of عيننا تسريح نريو قالنا والدبات أبيت صحفة تسريحا كبجكا تهنيزا مسيئا شانتا تواهيبا مساخا خوف إيلا كمزا تدافع آخر تريا انت تزاربك منشو انت بايتو كنديو نبايتو منشو ناي مهورات ناي قالي أمسيخا توم سبات تصوعو بكابرناتو ناي مهورات أبيلتا يمثل جن أبو سب مملمات من اليوم زلانا سب مملمات قال نمنتا إزو ملمال زنبال نإرترا ني سياس كود ديمقراطية تكال دي زمل مرزنا فلا نحنا unfortunately we were blind unfortunately good إتي intention إتي face value بوزم روزنا بره إذا تقاومه بشعور تقاوي يبلون يعني إتي كجبر زنا بره نسوي good إتي أب أدخل خمسة الأطرات أب عميدا زر خبقة أبو مسبس إحنا أنا لو ميزي من نزاز كابون لحلي كبلو زلمني بزح أزفلت بقال بيأكل خمسة أكل إلو كذا أنا تمخيره ويبحده قال أبلا يكون كل حسابات يزلوا أنا بعلي ده سياسي رئيسي ده سياسي بعلي رئي مساعد أبقت ما زعت أخوي أبو أخوي نسي أبقت ما أتيه بديمقراطية زود دعم السني ما جرشنا انتميديشن ناي بأسي خوي إريتراسي زبال هجر يلن بروجرام أمسيخا ناي شيري منشون قبر كلنا ناتهم عصوبات منشون أمسيخاسي أبتاع أجنداسي صلائي أنا صلائي ناي نحق إريترا كم ناي صلائي قدات نا إريترا قدات نمتى صلائي ناتكم يا سهم at war you are in a stage of war صلائي بلو أنا جن إريترا صلائي ناتاي كله Eritrea is my country my grandfather's great grandfather's country سلزين تاي كبل دليل بس لك نحنا إزي حجسي سياسة سلز تناخفهم يو مش متناخفة يكوننا نحنا جم سياسة مستناخفهم يو أين بلين أب أديس أبابا خلنا نحنا كحركة فدرالية كلكم تفلتوهم إزي زربا لهم أواجه مسؤهم قال أنسحبكم زبلو زلو كابو أخيباتات زل سحبنا له قال له أواج أو سينا بعد منا إريترا أب إريترا قتم الله سالوا إتي دماركيشن سر جبروا إنا أب أديس أبا سنترا بديس أبا خلنا أواج بأمحرينيا بتجرينيا بإنجليزيا لبلبنا أو سينا كم كالي هجرنا أي تتنكفوا إتن ودباتون أبو قال أن أبتوجي ناي قدم قال مزا أبيهدنا أنا مرقت كنقولكم قال أن ودبات حجي نايس على أتي منشوف قد محجز حلف أبو تخافلنا إلو مسحادة مستجارة أنا إريترا أنت أتينا سب أنت زي خاصة إذا مسويانا خونك إريترا مؤتاوسي إريترا ناس أنتني خطط في إريترا أنت ناس أنت الله سلزي ولا تدفع أما أنا ديمقراطية وهجر أنت تهنيسوا بإريترا أنت أتيه بتقوم مسكالي مسألة خونكم إريترا إذا أتوهم كخاصكم يا أفرد بيت سي تعلمت مسوى بعلكم زيتا برتها بني بعليك قبره زجبر اللون تخيلوا ببرد قلنا سخاءتي خا أبوتايسي إريترا وأمثيل كا حتى سر قديم كا منشومه بكاسي I don't allow سلذي تي intention إريترا دخمتي هاجر غير كا دحرات international community سرعة دخوم وتقاوموا دخوم بوتوزحي سلذي مزقكم حزو مسيقكم إريترا حزو مو كم تي أب صومال استقبل invitation خمس أكا دخوم منجستي دخوم أنا كم إريتراوي I cannot subscribe to this عشان خوينيك حجزوني يوم إليك تقرأ تخيلي خليه جن once I know that قدم خيدي سلزيز حجي أنا أي ملسين إيه منو أي بن عقب إليك ملس نفسي ذات عقب إبلا إمتى إما توصي كم تقدم دي أخو نحنا سرعتنا سياس كابلو لومي كورد ديمقراطي كسفن أبزد حراي من الاختخ اللي فيه ولا من سرعة السياسة إنتي خالي يتم الحوار قل
نحن سي كم أين بلينا ما نسي سلزتنا خافهم يوم إنتيشن ناتهم إريتران مفراس يسرح له أي بل بيت صحفة ناي انتاي أب سنتر ناي مصنعتي ناي مقالة يونيفرسيتي إتي قندي ناي بارتي ناي وياني منشمو زخولو بيت مصنعتي أب يونيفرسيتي ناي منشمو أبو أوسي تخلى برهان ما بعرف لك إيش تبهل أبتي مصنعتي ناتو أيقونة نايتي منشمو إريتراسي زبهل حجر يلا nationalism na Eritrea is against nationalism of Tigray. Therefore, it is mutually exclusive. Eritrea انتهلا تجرا يلا Eritrea تجرا انتهلا Eritrea يلا طبعا أنا أين كمرس شو تجرا كمرس Eritrea زمرس السياسي هلو ولا جن الشيطاني Eritrea هجري إيه زمرس that is what we did. سلزي إتاني السخاز بركة نمنتاي انت هو إتخالي حدا خاز بالقي نسوت راح يكون أبدي سبب أنا حرق قدمه ولتي لهيك عويان زبالنا أنا حرق إتي ناي من قستو ترف مرف قال ما لقى إتنا إريترا عندنا أنا إريترا ناس إنك أي أمنوا من حدرة زبلو أب شجر من شو مسيو قد مزي من شو مسقط قان زسرح زنبري أب شجر زينا زبلو تمرات حدر شجرة زبلو مسيو سي إريترا خمزي سيات صبو غيرنا أسر زدا خما خمزي سر زي حجيسي مسيو خا بحرام موسادي أوبن لي تبعلي أوبن لي تبع ساعات خان أب Ethiopian at this zaman أبو different articles I have the documents articles صحيفو حسب كن حزا ألنا تبايلو يوتوت زنبرة معك أب جزية تناي ناس أن توم زخبروا زولو أبا يولدو زبالو أبا يساعد زبالو مش أبا يساعد حتى نقاز زبالو خالو زبالو زنبرو إذا نحن بقبر أبو سنة زنبرنا إتو قان قوم سنة نفلت إتو conclusion نحن بس إحنا well these people are not after helping us these people after dismantling Eritrea نحن أكلنا يتي dismantling Eritrea كون خون أي مرسنا أي مرسنا حجوا سلزي بتخالي شنخ تحدرا بلو تحدرا نايس أتقاني مكم تمنشو جن ولا تي على قباي منشو دينا مفتي إريتراويان أي خبرون يوم منشو مؤمن إتي سياس زلت ملك زولو زنبري من هي بو يو سياس من ناتو ديا ما أزيكو يتحد السياس ناتو ديا هي بي نخبل هي بكالكو من هي بو نسو لا من لا يملك لمن لا يملك لمن لا يستحق إتي زي ونن نتي زي يستحق شنو هو السياس أي ونن زي قبو نتي زي قبو نتي زي قبو إريترا السياس إريترا أي وننان كهبا قراتنا بوديا نزي كبلا نتي خبا أي كإليني وخا أي كإلين you can't do it أنا أي من شو يقول إسيا كده اللي خون أنا أي دلينا يبركون أي فلتون جن he cannot أنا منطلني سراويتنا إريترا منطلني ولا أبوش تقدر زلوا هجراويان إريتراويان منك قبل أي كإلين السياسة منك حنت نيشت حمشت صارتي he cannot إذا إريترا أي تشرف أي كإلين السياسة بعلو خط أفيون كما أنت بالي من إسيات هاللعبة تيتي هو أبكساد أب منشو أبو تعت انتقدي زلح ملف منشو ستي خامس أبيه بقى إنا مقشاش نايقله أبي كموسى لزفتو حديش حجي زي ما سي حديث تلاقي رودل تبادر البلوك تجري إجل إذا تعت زي ساكت ما لسي intention يلون أبي إثيوبيا زي بالجنيه بدي جن now أنت وسيدنا حج which is the immediate danger it immediate danger immediate danger أبي ترزله نسخاخم حدي تمرامي أنت خلقه what is immediate نعم حرا سراويت نعم حرا دسخوس أي كالني خليك عشان إريتراني خورر ولا سياس كوبو كما يجيروا يخاف كوبو كما يجيروا خا إريترا من شو مديا منديل ديا تقليلون أبا أحمد كذا يكانات إذا هم هيقدر ولا بهيقدر لو إريترا أي حاجة راويان جو I'm sure 95% 99% راويان therefore أبزعت مصون خلا
عمنا قال ما لا يلوم السياسة والفسفس كله كل يوم جد إريترات شر I am have confidence بزحتها ولا سياسة حليفه ذو يخلي يقربه إذا أتا حجتي immediate ذلنا لا تقعد immediate militaristic adventurism أبو أتيوب يدلي دينيرو يزخل أبو أتيوب تازبط ها يدلي دينيرو إزي منشو مسواسة منشو جن adventurism أب إيرتراون كفتصمو يخلو يوم جن يعوتي يوم زبل يتابل لنا أبو أتيوب يبقى حزاته أبو قبل زبل إمنتابل إمن انتظار نسي جن in the long run إذا حجوه تنقط منجو تجرا أم حراق لملة إزي أي سمعني لملة تات قديفتا in the long run the whole Ethiopia including Tigray is a danger حدا قال إريتراويان دكيسنا خلنا مش حجي دكنا دكيسهم خلوا حنت عندهم حنت عينهم بقى دكيسهم خلوا بتخال عينهم إثيوبيا خلوا لهم كلا خلوا لهم نمنتا إثيوبيا إزي نا إريترانا هنا يا دقل مالي مبالسي بقليلو بحدا سنتري وي بحدا جنريشن زموت أيضا it will linger كتسأل نحن جن نفسه ناوسات الناموت النامشتو تا ديمقراسياوي هاجر انت تخوينا إريترا بإيكونومي بقال مالي بقال كتسعرهم بجد إيكونومي بيوتهدر ترحم إريتراسي بإيكونومي سنغافور ماليزيا خطوة إسلام جدل بإيكونومي تسعره تخلقها معبلتي هاجر إريتراويان منشمو أحلي فهم إريتراويان هاجرهم أيقولون سلازي انتايك بالقام إتي حدا يلن أي بلنا إذا كله بعد دينا فتزو ولا تاريس نايتا بومبر زبلتو بتوريزم بقلمنا we are vigilant نسمع لنا ولا تيرا سيبا قال نقول منشي ساكت زربا كابتي قالوا أي حل نمنتا يلوا يهب انت خوينو خانا منتا زي بحج زي عيش إنا نبلو انت عيش أي بان أي خيرين يخيبا سلازي إتي حجي زلو حدا قا حساب زي أوارح زي ويانا انت تسعيرهم اب اثيوبيا انت تسعيرهم ادب غيرهم خا اب نيغوشيشن نتاعتهم برات توريدهم نحن ممكن نحجزهم لنا ده immediate neighbors ناتنايو سلام كسفن اب تجراي حزب تجراي تيچفچف حزب تجراي تخبر نحن اكلنا خبرنا يبقى اسم اثيوبيا كله خبروها جن سنعفات لا يسمعني اتيز قبروز نبروخا إريترا بفنجان نشال قننيتو قال ما لازم بالنا اشتو كاتب نيرا نحن اتيوم محاس قال ما نحن in details which is very humiliating therefore انتاني بلادا إذا حدا حجي زلو تتاب حجي القسم جن we are watching زوم تقرأ فيكتوريوس خوينهم انتوزيهم اي بتفون يوم إريترا حزب إريترا قعد تقالوا إذا إريترا سياسة يكونتن أي بان أي بلاد ناتنا إريترا كنت تلاقى لله تنصل ألنا أبزع حليفنا أفويتا مسؤول سلام أنت تفتيروا أم حراق بصحنا وأب أحمد تدلياتاتهم أم حراق بصحنا نوحكو السديو in the long run plan كا خما جيرنا خم تلاقى يد لنا تندي ديمقراطي سلام كونستيتيوشن إريتراويان ننحد حدهم أنت تعريقهم كوز هو يقولوا يوم بهلايتي منشو إتي military adventure night تقرأين it will be actually immediate حجيك ندالو لنا نحن نسو أب منشو مخيبة شكرا أستاذ بشير إسحاق أوكي 4 ساعات درجة بتسحنا لنا إن شاء الله زوم داوم حفظ لهم زلو إذا كانت معليش أمينو معليش أنا ترجمت مرتين فالأخ بشير ما أعتقد ما مفهوم كلامك خليه وما تترجم لا يعني لا سؤالي ما جاوبت عليه يا أخ بشير اللي هو إنه أيوه فهمت ذكرته باختصار ليه خطيتم نفسكم في كلام زي ده والكلام منه صح أيوه طالما ما في بكل الشجاعة ما أشر عليكم ليه ريزيلينتلي ما ناضلت من الداخل ما كنت تعمل لا خلاص أجاوب لك نحن المسألة اللي عملناها دي مش عشان ندافع عن نفسنا المجلس نحن نعتقد إنه أولا الكلام ده لو جاء من المعسكر بتاعت تجراي تسعر واللي نحن عندنا معاهم استراتيجيكال خلاف
لو جاء منهم ما كنا حنزعل، لانه لذلك يقولوا زي ما داري. جاء من داخل معسكر، ونحن ما عندنا صراع سياسي ولا بتاع مع الجهه، بالذات رئيس المكتب التنفيذي كان خطا، ولا بد ان نوجه دروس لهذه المساله. وحدتنا الداخليه هي ضروري جدا، وتاكيد هذه الوحده ما تتم الا الدواء اذا ما بقى بالكي، لانه لو كان هو اصدر علنا وقال والله يعني انا غلطت، هو اعتذر في بايزوي عشان ما نظلمه، اعتذر في داخل المجلس. لو اعتذر في العلن، لانه قال في العلن، لو اعتذر في العلن لكانت حتبقى بلسم للجميع، مش عشان نحن كنا متهمين. ما نحن بالمناسبه اللي عندنا موقف، نحن عندنا تنظيمات كثيره موقفها معنا، حتى تنظيمه هو موقفه ايجابي في الحته دي، ما هو مع تجراي 9 ابدا. الائتلاف الثلاثه كلهم موقفهم ما هو مع تجراي 9. حزب النهضه ونشكرهم على موقفهم واضح وصريح ما معلش اسمه، واخرين ايضا مواقفهم يعني هي صريح، حزب الديمقراطي وغيرهم. يعني نحن ما كنا معنيين بالمساله دي، لكن نحن باي ذا واي نحن نقول نحن نقود بالفكر، نقود بالراي، نقود بالقدوه. ده اسمها قياده بالقدوه. موقفنا ده ليس هو اعلان حرب، بل هو اقامه درس للي قال الكلام ده عشان ثاني ما يتكرر كلام زي ده، وعشان ما ندخل في جمجره من هذا القبيل. وايضا للجهات الاخرى، نحن بالمناسبه حتى عندنا استاذ بشير ايوه بس دي اكمل الحته دي. المقترح بتاعت انه في ناس في داخل المجلس في اخر كلامهم تجراي تسعير، وبيشوفوا انه الاولويه حسه لانه تجراي تسعير. دول موجودين في داخل المجلس. نحن عندنا مقترحات محدده يعني نشتغل فيها مع الناس دي، عندنا كيف عشان ما نثير هذه المساله. نحن ركزنا، ودي حتسمح انه تثار القضايا الاخرى، ونحن عارفين قاعد نعمل في شيء. شكرا. اذنك استاذ امينو. استاذ بشير، نعم. بالنسبه لمصطلح جمجره دي حنتحفظ عليه كاداره منصه، نعم. ما مناسب لا ليك ولا للمخاطب به يعني. الثاني انت ذكرت قلت اعتذر داخل المجلس، هل في يعني اعلان اكثر من داخل المجلس قدام كل القوى السياسيه المشاركه في المجلس؟ ده السؤال هنا. لا انا ما سمعت كلامك اللي تتحفظ عليه ده شنو؟ كلمه جمجره اللي ذكرتها دي. معلش اعتبرها انا كمان معك. تسلم كثير، بارك الله فيك استاذي. بالنسبه لاعلان احتضاره داخل المجلس، هل في اعلان اكثر من كون يكون امام كل القوى السياسيه التابعه للمجلس الوطني؟ السؤال هنا. انت قلت الاحتضار في العلن، وقلت هو اعتذر داخل المجلس. صح. هل في اعلان اكثر من كون يكون امام القوى السياسيه الموجوده كلها في المجلس؟ ده السؤال هنا. لا كتب في حاجه تقال في التلفزيون في داخل اريتريا وخارجها وفي اي مكان يشوفوها الناس، وتقال في داخل قاعه فيها 30 نفر في قاعه زوم. يفرق كثير يعني، يفرق. ديك ما تعتبر درس، ولا تعتبر انها هي تصحيح ولا رد اعتبار للمساله دي. هذه نحن بنعتبر انه هذا الكلام ووارد في بياننا يعني الثقه، يضعف الثقه بين القوى الوطنيه. ونحن بالمناسبه حتى قائله لا نكن العداء ولا نخرجه من دائره القوى الوطنيه، ولا هو لا تنظيم ولا غير شيء، ونطمح للعمل معهم، لكن ما نقبل حاجات بهذا الشكل. ما نقبل عشان كسب بتاع رمي اتهامات جزافيه. من باب اولى انه المفروض كان يتهموا هم اللي يكونوا في داخل المجلس ويقولوا تقراي تقدم اسمها هي ولا تقراي تسعر، اللي يقولوا الكلام ده في داخل المجلس ويرسلوا رسائل. بالمناسبه مسؤول العلاقات الخارجيه للمجلس الوطني، مسؤول علاقات خارجيه انتخبناه كلنا مع بعض، ارسل رساله الى التجراي يتعامل معهم كدوله ورساله رسميه باسم المجلس. ما اتخذت اي خطوه ولا قيل عليه في الاعلام حاجه. هل يقال في الاعلام الى من يقول انا مع وطن يكون في تشكيك؟ مش فينا نحن، الموقف بتاعتنا ده ما خاص بينا. انا اقول لك حزب النهضه امشي شوف بياناته،
نحن وبياناتنا وبيان حزب النهضة هي واحدة، يعني ما تفرق، لا نختلف في الموقف. كذلك الائتلاف مواقفهم نحن نعرفها، لا تختلف مواقفهم عن المواقف بتاعتنا. ربما الكلمات ومسألة انت تضغط يعني في دي تخط اندرلاين وذاك ما يخط وذاك شويه تمشي فيه اكثر وذاك اقل، يكون موجود تباين لانه البشر كل واحد يعبر، لكن الموضوع اللب الموضوع هو واحد. يعني نحن ما اقليه، القوه الوطنيه ليست اقليه في داخل المملكه. طيب عشان عندنا ايادي مرفوعه. بس دقيقه استاذ امينو، في نقطه مهمه جدا ذكرها استاذ بشير. بالنسبه للخطاب اللي قال طلعه باسم المجلس، هو طلع باسم التنسيقيه وبعدين المجلس طلع بيان توضيحي في المسألة دي استاذ بشير. صحيح صحيح. ده واحد. وانت الان اليوم في ندوتك اليوم ذكرت في الاول وقلت في تنظيمات مخترقه من النظام. قلت تنظيماتنا مخترقه من النظام، حرفيا قلت الكلام ده كررته مرتين الليله في الندوه. انا لا الكلام ده ما الليله قلته والله. قيل انه انا ما قلت في تنظيمات مختلفه. شوف اقول لك حاجه، نحن قلنا اذا في جهه تقول المجلس ده فيه تنظيمات مخترقه من النظام، نحن ما نقعد. لا انت من الويانيه، انت من الويانيه في اختراق قلت يعني من الويانه قلت، لكن ما قلت من النظام، ما قلت لا من النظام، ما قلت من الويانيه. انت ذكرتها مرتين انه في اختراق داخل في تنظيمات بتعمل مع الويانه، ما اسميه انا ذاته اختراق، ما اسميه انا اختراق. في تنظيمات بتقول في اخر في لقاءاتها في المجلس في غيره تقراي تسعر تنظيمات تدعي انها اريتريه وتابعه وعندها كذا وموجوده في اطار المجلس الوطني وخارج اطار المجلس الوطني، وبعدها من نجري ان نعمل معهم تنسيق ونوسع بهم المجلس في اشياء بهذا الشكل، في تنظيمات بهذا الشكل، وهذا ليس سرا. في تنظيمات، بل في تنظيمات في داخل المجلس عناصر منها حامله السلاح مع تجراي هناك وتحارب ابي احمد، يعني في قشنه وفي غيره. يعني ليه المسألة دي سرا؟ يعني أنا قاعد أعلنها، وفي تنظيمات تعلن سلاح مع الويانة تحارب إثيوبيا. مين سمح إنه نحن نحارب؟ شوف أنا ما مدافع لأبي أحمد وما يخصني، ما يخصنا نحن كإريتريين التجراي والإثيوبيين يحلوا مع بعضهم، لكن نحن كون نكون جزء من الحرب بتاعه ونعتبر إنه المسألة اللي أنا ما بقبل أي تنظيم مقاوم أو معارض للنظام ما مفروض يخط نفسه في الحرب معه. وليه نستعدي إثيوبيا؟ إثيوبيا بالنسبة لي زي السودان، يجي فيها فلان ولا علان، نحاول أن نكون عندنا معهم علاقات جيدة لكي يساعدونا عشان نجيب نظام ديمقراطي في إثيوبيا. هذا هو رأيي أنا، ولكن أن نصطف معهم أو ضدهم أو نقول لهم النظام ده ما كويس ونشتم، ليه ما نشتم البرهان؟ ما نشتم البرهان ولا ده ولا ده. نحن الشعوب دي من حقها تجيب الأنظمة التي تناسبها. نحن تلك الأنظمة اللي تقوم في هذه البلدان وتمثل لهم نحاول أن نخلق معهم علاقة جوار حسن. سودان، مصر، جيبوتي، إثيوبيا. النظام الإثيوبي ليس استثناء، يتحارب مع التدريج جزء من إثيوبيا، يتحاربوا فيما بينهم، يتصالحوا، نأمل أن يتصالحوا، نحب أن تكون إثيوبيا سلام، لكن نحن ما نصطفى مع التجراي ضد أبي أحمد ولا مع أبي أحمد ضد التجراي. والسلام عليكم. شكرا أستاذ بشير. يلا عشان نوضح لنا لنا أستاذ محمد نور عن تبوي حتى حديث كانت قدمت أسئلة فقط في الأول، دحين عندك 3 دقائق يا ريت. ترجمة حبيبي. كل فنان ترجمه زي لنا بستقالينا نفتن لنا سليمان. تفضل أستاذ محمد. أيوة السلام عليكم مرة ثانية. بقدر الإمكان 3 دقائق يا جماعة عشان أوكي. أنا كانت مداخلتي دائما في جميع العالم. مسموع صوتي أمينة؟ مسموع حبيبي. في جميع العالم معارضة ونظام دائما يحاول، جزء واحد منهم يحاول إذا كانت المعارضة قوية لها حضور في المحافل الدولية أو أيضا بمخترقة الجماهير، النظام يسعى أن يجلس معها
مع من يصادق، مع دول الجوار، مع أي. في حالة هي ضعيفة هي تحاول بواسطة الدول الصديقة أيضا أن يكون لها مدخل وفرص. والمعارضة الإريترية ما بدأت اليوم، حتى البعض منها ما دخل إريتريا بعد التحرير. فظهرت فرص من ضمنها التحرير مثلا للناس اللي ما دخلوا. بعد جت سنة 2000 أيضا العدو الأثيوبي. الآن أيضا جت فرص. هذه الفرص ما قاعد نرى بأن هناك في من ينتهزها يعني إلى الجماهير الإريترية في الداخل. لذلك مقطوع الجسر بين الداخل والخارج، أيضا بعيدة من قواعدها الأساسية من السودان. الآن مثلا أنا كنت أفتكر بأن الحركة الفدرالية اخترقت هذا الحاجز وحتى معنويا طلعت آراء كانت مضبوطة جدا. ولو ضربنا أمثلة ما قبل التحرير، هذا ما تصرف الأستاذ بشير. أيضا الأستاذ حروية الباريو سنة 89 عمل ودخل إريتريا، قال إيد إم لو ما دخلت أنا بدخل، أكون أنا استجيب للنداء الموجود في الميدان. أيضا حتى لإحراج النظام ما في مجموعة طالبت بأن إحنا نجيف مع الوطن، وفي نفس الوقت كمان أعطونا طريق حتى للنظام كان يكون له إحراج إذا ما استقبل المعارضة. ولكن مع الأسف الشديد الآن 75% على حسب ما أسمع الكل مواقع مع تجراي في الخرطوم. الوفود كل حضرت وكالائها أو بأسامي معينة إلا الحركة الفدرالية على حسب ما. لذلك ليه الأستاذ بشير ما يكون واضح أكثر ويقول أنا واقف مع النظام؟ حتى النظام ما ذكر أول ما داخله أو في الزوم يوم كان الدكتور حسن سلمان، الأستاذ بشير قال أنا أشوف الجيش الوطني وأشوف حتى هدف وطني في حالة عدو خارجي. الآن في أعضاء من المعارضة قاعدين بيجندوا وهيواجهوا النظام. لذلك حتى الآن ما في ليه ما يكون في حكماء من المعارضة يحرجوا النظام، يقولون نحن مستعدين حتى يهيئوا الجماهير في داخل إريتريا. دي وجهة نظري وشكرا. السلام عليكم. شكرا حبيبنا. إذا تقدر تترجم كلامك بس أستاذ محمد نور. سامعك بس زي نوحي خالي كمان كلت بزحز دليو. لا حتصير بس نتامل أختي كتبت حد دلبي لا ريتنا أنا بزعبة زي تقاومه بدرجة 3 عامت غيرهم رحيكم كبوتناتهم بسانترنا السودان كالي ك سجاب حجي أبوش إريترا صلوتي باللوني صلوي باللوني حجي ميلاناتهم بحلفي بعبيت السبت راح كالك أبالات كمان رحيكم تفلاليو حزبي ناتم كالك بعلم تقاومه وي بحيلي وي بوليتيكا من قصتك أصحابه نيروم نسو سجاب حجي يأمن تقاومك بحيل ناتم أي أمنوا أي إذا كل في اللي كماي فتحي كقبر يا ذول أنت ترجم بنفسك أنا لا طبعا أهم ترجمة أنت شتنا سدايخل لا ولا يهمك. يعني أنت شو ميتي كابتي أجد سنة بسوزة كيروز اللو بزيادة خماني كل شخصي تي نقولنا غير كتعرق وكوني كأجل في التحكم زي تسعر نجار يكونني بالمحنياتو تتقاوم دمبه أنت لا حيال كوينونا تمجست شجرون تقوينونا جدا مجستي نابتن غربا بتاعهجرات جلملتات قلتو كل حبل منقنياتات كوينن دماني نتشجر ذلو فتحالو فتن مالتي بتخال أي شنكون تي من قست حيال كوينو تي تقاوم دم بدكمتها بسلو جيزة نسون بقانونة غربا بتاعهجرات زبلن تتسجمات مفتح منقنيات كوينن
نكالي أون بزوح تعرضات يقبر مالتي زي كابتي أمينو حمد واحدة نقطة بس واحدة مش لو نظرنا أيضا في الخارج الناس انقسمت في الداخل أقل شيء ما واحدة موجودة ما في مجموعة معينة طلعت جبل وقالت أنا ضد النظام مثلا طائفيا أو أقليميا أو قبليا ولكن في الخارج الناس يوميا تختلف جبهة التحرير 10 جبهة التحرير الشعبية الجماهير حتى القوميات اللي ينقض 9 قوميات بقوا 100 قوميات أيوة دي كل الأشياء دي سببها شنو؟ سببها لأنه ما في عمل ما كان تختلف المعارضة لو كان في عمل يا تي مخنياتو تسرح بخيرو سلازولو بفلايتي أبدا جزر كبتي ناي تقاومو دنبيلنا نقولتو أبزوان زي أبك ننحد حدوك فلالي نستفلالي ببهر ديو بخال ديو ناي كل بهراتنا إرتراغي ترفا مثلا ودبات ويمقصقاسات اللواء تن ودبات نبعلن كاب جبها زي ما تسايقون ولا خبز باو مباركون نساتن ندا تشحشحا ندا بزحان ندا قلن خدا كساب حجي بتكبار كابزون كلهم قلصهم زلنا بأكل حيل جيرو أو وشت إفراءاتيو كنك أساغس زي مفتان وعغمس لزي بلو دخمتات سلوزولو أبكم زعينة كونتات مركبي بذل I think مداخلة كانت ولا سؤال النهاية شنو أنا به النهاية شنو بعد ما رأينا حصة المعارضة تعرض الآن افتضحت أمام الخطر الآن موجود الخطر ذكره الأستاذ بشير الخطر ذكره زي ما هو العلاج كيف هو إذا كانت المعارضة كلها الآن متجهة إلى تجراي النهاية شنو؟ دور خلاص زخاب كوني تي خونتات ما يتي تقاومو دم بخمزوز قلسكو خاب كوني دارقاب زو وانا زخاني ببزحي يرقلو تي مس تقراي تعود زبل بقو من قدي بزسال قلف التحن ممتاز قبر برلو تعرتاتي سلازي بوغنكا أستاذ بشير إسحاقسي تفتح انتا يكون تبلو أبكم زيزل لنا يكون تاتي اتبلتاح وخلي نحن النور مولو زدلي كل تقاوموسي ناديني منشمو تقراي خيدو يزبلا زالك كعيكونت مالسي ما بزحتو ما بو خيدو زبلا لك كعيكونت it's not right it is situation كمزيزة إذي شمات حدا بزاي تصوعهم نيركم حدا حونا أبزياء إتن سبعة ودب شمنته ودب قلي زي سمين أبو إذي جنبار ما بعرف الجبهة الوطنية المتحدة قال ما لازم جيروم مسؤول خير ناخن سرح قبزبو بدبلوماتيك على أبي كم نسو فلوتي قاب تقرأنا نبكت كابي يوم زمسؤول سراويت أي تبعنا سراويت لومي باي ذا واي إرتراوي برات عتيقو تمليسو أبزي زلوسي خيدو تمليسوني إرترا خواجا أبو مسحواتو كند من تايا لو بعد ناري إنا يو إنا من إيو مستقراي يوم توم تراوي زهبوخا سلازين السخاء شمات قالنا إرتراوي قبل علي غير كاك تغي بزح التوتات هلونا نحن أبو قل ولا تنشمات تنشعوز العلا شو شمونت ينزل تبعنا قابزين شمونت حنتخلتين فلتن تزيقوني والتا إرترا زبال سمعنا هاي نفلت أبزي تقاومون إحنا أريقنا إنا بلينا أبو لوميز تكاكحي لوميز تسرح اب لابراتوري قال إرتراو مسال ودبات قليل كوي حدا جاء فدا جاء ما دقي الكاسي يشوف ودبات كم زي قالات قميت كا ممسا امو اذا انشمون تخوين عسر تخوين this is an imaginable lie حصلت زي اللي مبزحتم ودباتنا إرترا وي هيزتانتين كتقما كابزي زي مثلا نحن نفلتنا لو كابتي خونتات زي تتقيمنا نزي سرعات كنهسن تقينا زبلا لا إتي ناي قمت منشموي إتي حداقا أمو مستمنسي حدا سبعي نيرو إلهم يخي دروبا حدا تمن رخيبو إذا أروباسي كسجر كساتا قمت النيلو تسبعي حراي مسو مسجرنا قنت وردي له حراي حجتا تمن أبتا كساتا قميتو إتا حنبيسو تاروبا أوريد أسكيرو مسجرة ورد مسبلو أي وردني له أنت أي وردين أبزل إلى خاطر نحتاج شغل كاقي كمان مسبلو حدا لبام سبام سيوسي
فرادانا قال مسبلو تي فراداي كوفيلوس كورد مخ فردكم جون دو بلو مسبله بتجري ازيا تي تمن وريدو ابتي جون سبعه مسبله موراكا دي بديكا وارويكا دي بحنتيكا يبعد حجي ابكساتكا تمن غيركا ني ارترا مسغار نسرعت سياس كتلود اذا اسي نحنا ايتر قال يوم جن هو يورد يزو تمن كابكساتنا زبل له زيتا نحنا اب هاجراونتنا توم اين التراتر جن ابزي اقرب تجن يوصدوا اي كيلون كايو كنغركا نسخم لهم كتزاربونو قالكم قالوا الدبات هلا 10 تحمشت نخون يلو بس انا يوحنس ابي قال انشو ماتن زي سمي اي كيلون يوم اذا حزبناسي نفلتنا نحن من يقربتي مستقرات درجة زلو من يشنخ قربتي نمنتاي قال حزبنا ايو نفلطينا صبي ما بزحتو زي حزب ارترا ما بزحتو ايتي مستقراي خونات بلوم كلخا فاتمهم they don't accept it as simple as that بزحل جبهات في يوم قال مالي زبل معت زربات معت حنيتات له they don't trust them therefore إذا ودبات إتو constituents ناتو كابزي سبات دخونو I challenge them they don't dare إتهم مرحيتي they don't dare أبو مطيئهم أو يوم نحنا مسويان هنا قبله بحقوق بلو تحت المحلين انت تقيمو انت ربي انت خسرت ان كسبت التجاره المرأة والحماره وان خسرت التجاره تكفي الحمار زبلك تقمو كله قليل قل I am the son of that area انا ودومي I challenge نتي حزبي وريدوم سي ابكسل ابقى دارف اذا كونستيتوينس ناتهم مستقراي من شنو غيرنا لنا مساكله ودي بزن ايماجينري ودبات والتا اريترا قال ما لازبل مساعتهم حبيرناسي مستقراي تتحزنا اريترا قناتونا انتبلو اتي حزبي اب كمتم ملوخيا فريمو يزبال فريمو مالتي قد كيتو يزبال سلازيسي they don't dare to announce it they don't dare أنا بلا كان خبز they don't إتهم تسميهم زلوا والدبات they don't exist من البات حادث بأي أبوه قال ملي خبلاجين زي شمال بام سيخا حدا ودي خمزة ما هاب قال لك تخوتها نفسا زي ما لعوا الدبات كلتا ودي بترح سمعنا السن نفلتهم هنا الساتهم كا أبلبهم كملسون إحنا صاوعيت نقرب لهم إريتراويان يوم أب منشمو إريترا تسعر أستاذ بشير شكرا استاذ بشير اذنك يا استاذ امينو. ايوه حبيبي. استاذ بشير سامعني؟ ايوه سامعك جيدا. في ظل انه النظام لا يؤمن الا بالقوه وما في داعم الا مثلا الوياني يكون داعم لك بحكم انه عدوك صديقك. الحال شنو في الحاله دي؟ طيب. النظام كلنا نعرفه ما لا يؤمن الا بالقوه، ما يؤمن بالديمقراطيه ولا بالنضال السلمي. كيف الحال في المسألة دي؟ طيب عايز الجواب بتاعي. اتفضل. هذه الثورة الإريترية بالمناسبة هذه 3 مليون ولا 4 مليون ما الانتصارات حقهم ما تمت بدعم خارجي. صحيح كان في دعم خارجي. ماذا كان الدعم الخارجي لجبهة التحرير الإريتري؟ ماذا كان؟ عدس شوية كم سلاح. ماذا كان الدعم اللي من خلاله؟ ماذا كان الدعم للجبهة الشعبية اللي كانت تنظر من دول خارجية؟ ما هو الدعم للجبهة؟ الثورة الإريترية اعتمدت 100% بطريقة أخرى بكده ولا بكده البوج بتاعت الشعب الحليب بالعسيدة المانايدة ده هو الأوصل الاستقلال الإريتري. الناس اللي كانت تتكلم عليهم أختنا أخيار بدعم هؤلاء انتصرت الثورة الإريترية. الاعتبار إنه الانتصار لا يأتي إلا إذا وقف معك زول تاني ده خيار منكسر هو، ودي تفكير مفروض نتجاوزه. الشعب الإريتري قادر كان ضد 100 مليون against all odds. إسرائيل ضدك، أمريكا ضدك، روسيا ضدك، الكوبيين في الأرض، حتى اليمنيين ما قصروا، الجنوبيين بطياراتهم بتاع كده شاركوا الجنوب. الثورة الإريترية وهذا الشعب الإريتري انتصر بإرادته الداخلية، ونحن نؤمن بهذه الرسالة التاريخية. هذا الشعب الإريتري قادر أن يتجاوز أنظمة ديكتاتورية، قادر أن يزيل أنظمة ديكتاتورية، قادر
قادر هذا الشعب الذي اعتمدوا على شعبكم وثقوا به وتنتصروا، وثقوا به وتنتصروا. التحموا بهذا الشعب، غيروا خطاباتكم السياسية التي تجند عدوان، التي تجند أعداء يصطفوا بجانب النظام. خطابكم السياسي، نحن من هنا نقدم دعوة للجميع أن يتراجعوا، ما في أعداء. الإريتريين اللي قاعدين يشوفوا هم نوعين، هم بالمناسبة نوعين، هم الناس اللي قاعدين يقولوا تقراي تسعير. جهة ايش اسمه، جهة بالفلوس، جايين ناس بجهات، نأمل أن لا يكونوا موجودين ديل إلا موجودين في تقراي وكذا، مصيرهم مربوط معها. ديل نحن ما نوجه لهم نداء ولا اختاروا أن يكونوا تقاروا، مرحبا بهم. اللي يختار أن يكون تقرا فليكن، ما عندنا مشكلة، فهو أخانا فليذهب، لكن ما يعمل لنا جوطة هنا في إيرتريا. الصنف الثاني من كثرة كرهتهم للنظام، من كثرة يأسهم من العمل الثاني اللي يتعمل، ما في طريقة زي ما أنت قلت هذا النظام مارس العنف والكراهية وغير، وأنا متفق معك، كل الأشياء دي يعمل النظام. نحن نواجهه بعنف وكراهية واستجلاب العدو الخارجي، ونستقوي بعدو خارجي ونجيب له. وزمان في إريتريا كانوا يقولوا واحد كان شفته اسمه رأس وبي في تجراي، الشفات ديل لما انت قبيله معينه تعمل لك تمشي تكلم راسوبي، هو يجي ينهب لك القبيله. الكلام ده انتهى يا اخوي، ما في جويبه اللي يجي عشان يغزو لك اريتريا. انت واحده من الاثنين، اما الاعتماد على الذات، وده اللي نحن نقول الاعتماد على الشعب الاريتري، الاعتماد على كل المؤسسات الاريتريه، المكونات الاريتريه الموجوده هنا. وهنا بس اسمحوا لي، انا قاعد اطول، لكن بس اذكر لكم مثال. في جبهه التحرير الاريتريه في المؤتمر الوطني الاول قالوا يا اخي الشعب الاريتري منقسم، اغلبيه ناس الكبسه حاملين سلاح ضد جبهه التحرير الاريتريه، لانه هيلا سلاسه قال لهم ديل مسلمين هم، وديل كده وديل كده، ويعتبرون اعداء وحاملين سلاح ضدنا في كوماندوس. نعمل شنو؟ في كان ناس وطنيين إريتريين من الكبسة، دكتور فصوم المرحوم الشهيد دكتور فصوم على رأسهم، كونوا لجنة يسموها لجنة الكوماندوس. هذه اللجنة قعدت في الأرض كيف نكسب أخواننا الإريتريين ونوجه لهم رسالة إنه نحن مش اللي قاعدين تفتكروا، نحن لكل إريتريا ونحن أخوانكم ولمصلحتكم شيء. أغلبية الكوماندوس نتيجة لهذا العمل، أغلبية الكوماندوس بسلاحهم جو في الجبهة واستشهدوا في داخل جبهة التحرير الإريترية، وفي هناك شهداء كانوا كوماندوس معروفين في داخل الجبهة. كانوا ناس، أنا من منطقة القاش، منطقة تكمبير كيرو، المناطق دي، كانوا جماعة حاملين سلاح شلال وما بعرف، كانوا حاملين سلاح ضد جبهة التحرير الإريترية وكانوا يتحاربوا معها. تخلنكيل ما بعرف، كانت في أسماء معروفة، محارب أسف ضد إريتريين ضد إريتريين. الشغل ده نفس الأسلحة اللي أدتهم لها إثيوبيا وجهوها ضد إثيوبيا واستشهدوا في إطار جبهة التحرير الإريترية وفي الجبهة الشعبية وشاركوا في الاستقلال الوطني. عشان كده الإيمان بالشعب الإريتري، الاعتقاد بوحدة الشعب الإريتري، الما فاهم تفهمه. أنا متأكد الجيش الإريتري ده جيش وطني، لازم نفهم، لازم نتكلم معه. لما نقول له انت بتاع سياسه ما يقبل. الجيش الاريتري مش بتاع سياسه، بتاع اريتري هو. حتى لو كان زي ما الكوماندوس كان يوجههم هاي السلاسه، الناس قالوا لهم الجولدن 2 رولز، ناس فصوم كانوا يمشوا بها، قالوا لهم انتم عشان فقراء وعشان جهلاء استغلوا فيكم الجهل والفقر وجندوكم ضد اخوانكم، ارجعوا منها وإريتريا حتكون غنيه وانتم رجعوا واستشهدوا، ماتوا شهداء في اطار جبهه التحرير الإريتريا دفاعا عن ارضهم وعرضهم وشعبهم. عشان كده انا قاعد اقول ليه ما في حل الا ويانا تجراي تساعدنا او نموت. ما في كلام زي ده. طيب أستاذنا، يا ريت والله لو تختصر، لأنه حياخذ لنا وقت طويل زي ما أنت شايف. في مداخلات مهمة، في ضيوف برضه موجودين. أوكي، أستاذ الأمين عطا عبد الله. الأمين عطا. أيوة.
السلام عليكم. انا بتي اشمي بتاع السيلفون يا خزار بنياتو ما في مشكله خلاص. بارك الله فيك استاذ بشير اسحاق. الله يعطيك العافيه. والحوار كمان. بس انا انت حتى كاد اللي اي برهات لين الله انت دبدبه تتصحفت تعرف لك كمان نيره دبدبه تتصحفت اوش اخيباتك الامور مخال كان يركا حجك انت دبدبه طبعا اناونسمنت يا نزم تقراي السعر ويكان تمنا هيقدف اناونسمنت سمعوه الاب بايتو ناي فيدراليه خمس صحيفون كبار كل شيء قالوا تاونا الدعاء يسعب من ابدو وانزي زي اخذ كادي يدلهم دحار كامسا اعتبرها لي سلام انت يا اخي انت ما بقيت يا حفتس انت نمنت يا نتم تقراي السعر جات تعرم ولا نتم مسراويتنا لنا زي خابر هاللي باخذ لها هو بري هلا حكي هو بريها خلاص زي ولا خالي نوسخ لا ولا خلاص كمل سلو ألمي أمين إتو هوستناتنا بفقادي هبن استاذ بشير دحاني حكايه صنع حموني مثلا نعدل كم مخالوات استاذ نعمان دكتور نعمان حب الدين. الدكتور نعمان حب الدين. ايوه السلام عليكم ورحمه الله. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. مسموع ان شاء الله. اول اشكر الاداره حقيقه الجهد الكبير اللي قاعدين تبذلوه في حوار لوعي مشترك من اجل وعي افضل ومستقبل افضل لشعبنا. واشكر الاستاذ بشير اسحاق. والموضوع العنوان فعلا هو عنوان مهم، واعتقد يعني التركيز حوله مهم. انا اعتقد واحد من اهم القضايا اللي موجوده اللي قاعد دائما بيقول انه اذا كان في البدايه اتفاق اخر نور يعني، فالشيء اللي واضح تماما انه في نقاط ما واضحه ولذلك تخلق التباين يعني. حتى مثلا نحن نطلق مصطلحات السياده، كل واحد عنده تعريف لها، يعني النظام، الدوله، الحكومه، التعريفات يبدو انه يعني هي تعريفات بتاع ويكيبيديا وكذا يعني، ولذلك اي شخص يدخل من هناك ويستخدم هذه. لكن تعريفات حق المجلس الوطني مثلا الان يكون عنده تعريف واضح، ما هو المشروع الوطني، ما هي ركائزه، ما هي القيم بتاعه، وبعد ذاك يستطيع ان يحاكم بها اعضاء مشوا منا ولا ما مشوا كذا. انا اعتقد استاذ بشير يعني انتم عندكم فعلا روح سياسيه يعني مرونه عاليه جدا، انه الواحد يتعامل في اطار مجلس واحد فيه ناس يقفوا مع جهه تستهدف وجود اريتريا، تستهدف نضالنا الثلاثيني وتضحياتنا كلها تستهدفها، وعلنا كانه يعني كمان يعني تنظيمات تقف مع من يهدر دمنا ومع ما يهدر ارضنا ويسعى ايضا في عقيدته. انا اعتقد ده يعني حاجه انا ما اقدر اعملها يعني. وانا اعتقد كيف ذاته مجلس زي ده مكون بالطريقه دي وكده يعني. انا اعتقد انه يوم ما خرجنا الثوره 1961 الشهيد حامد رئيس علاء عنده مقوله واضحه معروفه تعتبر رؤيه محدده ومعرفه وواضحه: نحن كلنا اريتريون، مش نحن وهم وانت وفلان، وهدفنا الاسمى تحرير اريتريا من المحتل الاثيوبي لينعم شعبنا بالحريه والاستقلال. 4 أشياء: اريتريا وثورتها اللي هي حامله المشروع والاستقلال والحريه. هذا النظام خلافنا معه فقط في الحريه، ولذلك نصطف معه اذا هجمت اريتريا، الركن الاول. نصطف معه اذا هجمت الثوره الاريتريه، نصطف معه اذا هجم استقلال اريتريا. لكن عندما ياتي في المساء الخلاف بيننا وبينه واضح جدا، هو يقف عائق امام دوله يعني امام تحول اريتريا الى دوله ديمقراطيه، دوله قانون تضمننا جميعا. هذه المحددات هي قائمه حتى نستطيع ان نستخدمها كمسطره في تحديد المواقف. النقطه الاخيره وده اعتقد واحد من ضعف المعارضه يعني. لا في اوراق المعارضه ما بتلقى انت يعني رؤيه، ما في تنظيم يحدثك عن رؤيته، بالذات المعسكر حقكم هو المعسكر اللي انتم فيه ده، يحدثك عن رؤيه، يحدثك عن رسالته، يحدثك عن قيمه. لو قلت لرئيس تنظيم حدثني عن تنظيمك في دقيقه ما يقدر.
يا اخي حدثنا عن تنظيمك في 30 ثانيه، شايف؟ في 30 ثانيه بس انا اتعرف على تنظيمك في 30 ثانيه ما يقدر، لانه اصلا هو كاتب يعني مقاله كبيره داخل فيها الاساسي من الاساس المتغير مع الثابت، كله متداخل فيما بعد الاهداف مع الاهداف المرحليه مع الاهداف المستقبليه. دي نقطه. النقطه الثانيه حقيقه نحن لا نلقي، واحده من قضايا ضعف المعارضه انه لا نلقي بالا للداخل للشعب الاريتري، رايه اتجاهاته وين، حتى لو ما نستطيع نقيسها مفترض تكون محل احترام، لانه في النهايه اي سياسي يجب ان تكون بوصلته على الاقل يعني الراي العام اللي هو ينتمي له، الجماهير اللي هي ينتمي لها وكذا. يعني كل ما في الامر انه نحن يعني مواقف الناس نحسبها من الذين يتحدثون في الفيسبوك، في التويتر، في الوسائل الاخرى الاجتماعيه، وممكن شخصين ثلاثه اشخاص ممكن يشكلوا راي عام بشكل فظيع وكذا يعني. شايف؟ ولذلك انا اعتقد يعني بالتالي تقويه المعارضه يجب انه فعلا يعني هذه الحركه اللي قمت بها الان هي مهمه جدا، لانه صنعت نقاش واوجدت جو من النقاش يستطيع انه يسهم في رفع الوعي السياسي وكذا، والتعرف ذاته على اراء الناس. نحن اليوم تعرفنا على انه انتم يعني نفسكم مختلفين حول اريتريا، وبرضه اللي مؤمن باريتريا يعمل مع الغير مؤمن باريتريا. بالنسبه لي انا هذه يعني نقطه يعني انا ما اعرف اسميها شنو كذا يعني. وتحياتي. شكرا دكتور نعمان. طيب كانت مداخلة هذه، ما هي أسئلة؟ إذا تبغى تعلق عليها ممكن تعلق بعدين أستاذ بشير. طبعا عندنا 3 أيادي مرفوعة، أستاذ حامد سلمان وكذلك والسلاسي. إذا سمحتوا لي اثنينكم، عندنا أستاذ يوهانس أسمرلاش وهو كان ضيفنا الأسبوع اللي فات وعلى نفس الموضوع عنده مداخلة، إذا تسمحوا لي بس أعدل كنوبه. باستقالة حوات حميد سلمان وقمون والدسلاسي حو يوهانس أسمرلاش شالو ومخايد حفا بيدلو بزحالة سومن ونزير استزقيزو لسانا زنبرأيو قال اتتاو قبل سلازدله أغدي ما عدل كهبو مريد صدلقو أي تحازو لكم. تفضل يوهانس. سلام كلكم أحوات أحد حاو بشير سلام صبوع مشت أنا بشيرنا أنا سلنا فالت أبزمنا البات كان أغنيكم نخلينا خلتنا زروان تجميرنا جن حجي أبكالا أمسي دون جيس لزعته قال نتمتات راح كقمت حدا توم إيماجينري ودبات الكازة تقص محاو بشير تصرى هكذا في وتم كخفلو زتدالو إرتراويان أحواتنا سلوزخونو بخندو درجة أنت زي تقاللو تبايو أي تفولت أمنيها مالت إيماجينري يوم مالت أيفنان أي فولت أمني الكاترح أنت تحلفهم تبونيرو تا حلافنا يوصع قداتنا بايتو كمزيلو زوالكا الكازغلص كايا جيجايا بعلو دصحافو بعلو زمبومبر بعلو دصحافو وي بناتو حلافنت زغبرو ነገር ዋላ ሓንቲ ከምዘየለ ከራግጸልካ ደሊ ኣብዚኣ አቡ ናስር እርመካ ፈቲኑ ይሩ መስለኒ ጽቡቅ ገይሩ አብታናይ ሽረ ዝነበረት ጉዳይ ብትኽክል እንተተቅርባ ጽቡቅ ነይሩ ኣብኣ ንህግደፍ ጸላይ አይንበሎ ኢኻ ዝበልካ ዳሕራይ ግን ንኤርትራ ጸላይ አይንብላኒና ኢልካ ቀሪብካያ ንኤርትራ ጸላይ ገይሩ ዘቀመጠ ደንበ ተቃውሞ ተሰሚዑ ይፈልጥን እዩ ስለዚ እዚኣውን ክትእርማ እንተትፍትን ጽቡቅ ነይሩ እስኻ ዘካታዓካ ዝነበረ ንህግደፍ ጸላይ አይንበሎ ትብል መርገጽ ስለዝሓስካ ጥራሕ
ካልእ ኣብቲ ናይ 7 ውድባት ግንባር ፈጢሮም ዝተባሃሉ ኣነ ምስ ውድበይ ሓደ ካብኦም ኢና እዚኦም ትግራይ እንተዘይተዓዊቶም ኣይንዕወትን ዝብል መበገሲ ገይሮም ዝተበገሱ ውድባት ኣይኮኑን እቲ ምስ ትግራይ ሓቢርካ ናይ ምስራሕ ጉዳይ እስኻ ባዕልኻ ዝነበርካዮ ስለ ዝኾነ ሓድሽ ነገር ዝተፈጥረ ነገር የለን ኣብዚ እዋን እዚ ግን እቲ ኢሚነንት ደንጀር ኢልካ ዘቐመጥካዮ ሓይልታት ናይ ትግራይ ዘይኮነስ ባዕሉ እቲ ልኡላውነትና እንዳጋሃሰ ልኡላውነትካ ክብል ከለኹ ሕጂ እታ መንእሰይ ዘይብላዕ ኤርትራ ዘትረፈና ህግደፍ ካብኡ ንላዕሊ ብልኡላውነት ናይ ኤርትራ ዝተፃወተ ነገር የለን ስለዚ ከም ቀዳማይ ፀላኢ ክጠፍእ ዘለዎ ፀላኢ ህግደፍ እዩ ሕጂ ንህግደፍ ኣተሓሳስቡኡን ከም ቀንዲ ፀላኢ ናይቲ ናይ ህዝቢ ኤርትራ ጌርካ ምቕማጥ ኣብ ቦትኡ ኮይኑ ስምዓኒ ምክንያቱ ካብኡ ንላዕሊ ንኤርትራ እዛ ሕጂ ንፈልጣ ኤርትራ ክትከውን ዝገበረ ካብ ህደፍ ንላዕሊ ብኣሉታ ዝተፃወተ ኣሉታዊ ተራ ዝተፃወተ ሓይሊ ፈፅም የለን ትግራይ መቸስ ዝኾነ ካልእ ከምቲ ክትብሎ ፅናሕካ ጥሙሓት ዘለዎ ኣሉታዊ ካብቲ ንሕና ንኣምኖ ወፃኢ ድሌታት ዘለዎ የለን ኢልካ ክትምሕለሉ ትኽእል ኣይኮነን ግን ከዓ ብደረጃ መንግስቲ ትግራይ ይኹን ብደረጃ እቲ ኣብ ስልጣን ዘለዉ ካብ ስልጣን ወፂኦም ዝተዛረቡ ብዙሓት ዓበይቲ ንብሎም ሰባት ንሕና ዘይንደልዮ ርእቶታት ከቐምጡ ሰሚዕናዮም ኢና ግን ከዓ ክሳብ ሕጂ ኣብ ልኡላውነት ናይ ኤርትራ ካብ ምእማን ፈፂሙ ነቕ ዘይበለ ውድብ እንተደኣልዩ ኢትዮጵያ ትፒኤልኤፍ ጥራሕ እቶም ሓደ ክልተ ኣብ ዝተፈላለየ እዋን ከምዚ ኢሎም ዝበሃሉ ዘለዉ ብዕሊ ኣብ ስልጣን ካብ ዘለዎ ኣካላት ተሰሚዑ ኣይፈልጥን እቶም ናይ ከምኡ ዓይነት ጥርጣሬ ዘለዎም ኣካላት ካብቲ ውድብ ምስ ተባረሩ ዝብልዎ ዝነበሩ ነገራት እዮም ምናልባት ሓደ ካብቲ መፈላለዮም እውን ንሱ ክኸውን ይኽእል እዩ ስለዚ እዚ እውን እንተተኣረመ ፅቡቕ መስለኒ ብዝተረፈ ወያኔ ወይ ሞት ኢልካ ንልኡላውነት ናይ ኤርትራ ኣሕሊፍካ ምሃብ ዝተዓጥቀ ኤርትራዊ ኣሎ ኣይብልነ ኣብቲ ዝሓለፈ ሰሙን ንብሎ ከም ዝነበርኩ ዝኾነ ይኹን ቁም ነገር ከይገበርና ነቶም ካልኦት ብምንኣስ ጥራሕ ንሕና ቁም ነገር ዘለና ኮይኑ ክትስምዓና እንተደኣ ንፅዕር ኮይኑ ፅቡቕ ንገብር የለናን ስለዚ እዚአን እንተኣረምካየን ፅቡቕ መስለኒ ይቐኒየሊ يغني اوكي استاذ بشير عندك السؤال الاولاني كنت مسجله صح؟ اي صح الامين عطى مش ممتاز ايوه الامين عطى جاوب عليه وبعد كده اذا عندك اي تعليق في المداخله حق يوحنس المجال بتاعك تفضل. اولا بالنسبه للاستاذ الامين عطى هي مساله ما في حاجه اسمها مساله تقدير هي نحن هل كان الكلام ده المفروض نقوله في الداخل ولا في الخارج نحن فضلنا انه ان يكون التصحيح يتم بهذه الطريقه هذا ما رايناه نحن راينا نحن انه وده شفناه ممارسه ديمقراطيه جدا يعني هي ممارسه ديمقراطيه لا تؤثر في وجودنا نحن قاطعنا جلسه ولم نقاطع مجلس يعني ونحن لم نخرج من المجلس ولكن قاطعنا جلسه وده نوع من ممارسه العمل الديمقراطي لانه ما كان يقدر بنا الى ان تتضح الصوره اذا كان في ناس بتاعت هيكدف قاعدين جوا ورئيس بمستوى رئيس المكتب التنفيذي يؤكد هذا الكلام قبل ما نعرفهم نحن ما كان نحن خدينا نقاط في الحروف يعني ثاني اذا الشعب الاريتري ما اعرف حيزعل ولا مش كسنبد يعني حيتخلع وكده بمسائل زي دي انا لا اعتقد انه هذه المساله غياب من جلسه واحده تنظيم واحد تخلع شو اسمه
حتى ناهيك كده، هذه لا تخدش في تحالفات استراتيجية في داخل المجلس الوطني وحتى في المعارضة الإرثية العريضة. قوة منحدرة يمكن من مرجعية واحدة وعندها أهداف مشتركة واحدة، تتفق تختلف في الوسائل وفي التعبير عنها. هذا لا تفسد للود قضية على إطلاقه، هذا رأيي. لا تفسد للود قضية، والعمل المشترك مع بعض حيكون باحترام متبادل. فعندما نطلب احترام متبادل لبعض ونقوم هذا المجلس بهذا الطريقة، نراه أن هذا ما لا يمكن أن الشعب الإريتري يتخلع في مقاطعة جلسة ولا حضورها ولا كده. هذا بالنسبة للأستاذ. لكن أنا بكبر فيك وفي الآخرين اللي سألوا لا في إيش السبب؟ إيش اللي كتبتم لا طبعا الامين نسو ولا عن تبوي ونزحتو زيات حتيتي نسو نحنا زمرصنايو اجباب نسي نيرو تمخنيات مصحف يوم سي انصار تግራይ تسعس للولجم ولا انصارتهم هقدف يوم اذا اخبر هالليل يعني. لا كما يكون مشكله. معلش الاستاذ الامين انا بوضح لك نحن اصلا عندنا موقف انه في التحالفات اللي تتم حتى المجلس الوطني، نحن لسنا مع الوحدات الكمية، يعني زي ما يقولوا بالعربي تمر هندي بطاطس حليب مع بعض، ما نشوف هذه صح. ما نعتقد انه ناس ممكن الناس كله تعمل بطريقته وبعدين اذا في العوامل المشتركه، لكن يعني مثلا في ناس تشوف انه والله الحل في اريتريا بيجي عبر التجراي، نحن نشوف دي فيها خطوره، ما نعمل معهم. دي نشوف فيها خطوره، المغامره باستقلال اريتريا ووحدتها في حين انه في التجراي دي المؤسسين تنظيمات وتجراي تجريني موضوع صائي ما عارف غازيان بتاع يفرخوا في تنظيمات بهذا الشكل اعدادا لضرب اريتريا، احدادا من احنا ما نشوف المشكلات ما نغامر انه نحن نقول ده مساعده نحن نعملها وهم بعيدين، ديل جيراننا واليوم القيامه نحن هم حنكون جيران واخوان، ما في اثنين ثلاثه. نحن قاعدين نقول في الفتره الحاليه مشاكلهم التجراي مع اثيوبيا وبتاع بعيد مننا، بعيد، خلونا في حالنا ونحن كإريتريين ايدنان افنان نحس نقرب هنا، خلي هم يحلوا مشاكلهم فيما بعد الدوله الاثيوبيه. زمان لما كنا نحن يساعدونا بالمناسبه، والكلام ده رد ايضا للاخ بالمناسبه يوهنس، انا كشخصيا راجل صديقي وعملنا مع بعض وعشنا مع، فانا قاعد اقول حاجه انه زمان نحن كنا نتعامل مع الدوله الاثيوبيه، ما كنا نتعامل مع الوقت. كنا نتعامل مع الدوله الاثيوبيه وهم كانوا حكومه بتاعت اثيوبيا ودوله جاره، زي ما كنا نتعامل مع حكومه السودان. اليوم هذا قوه متمرده في دولتها، التعامل مع متمردين في داخل الدوله لغايه حتى ما اتحسم امره، هذا نعتبره خطر كبير جدا جدا يخرب علاقاتنا مع شعبنا اللي يشوف الشعب الإريتري ما يقبل بانه التجراي يجوه. الناس اللي انطردوا من اثيوبيا واموالهم اتصادرت وغيرهم، الشعب الإريتري لا يقبل التعاون مع التجراي في هذه المرحله، في شكوك. كون الاخ يانس اسم اللاش والله يثق فيهم زي الثعبان، يعني الثعبان قال لك انا الناس دي عندهم صراع، عندهم حاجات كثيره، اخذتهم في رقبتي واعدي بهم البحر عشان يخشوا اريتريا وبعدين اقول لهم انتم اخواننا وحبايبي واطلعوا. نحن الثقه دي ما عندنا، لا، من يثق نقول له انت غلطان، لكن ما شركوا. فالقصه بتاعت الاخ الامين تي نحن من تاوسينا زي اواج تلك نحن او مشموسي كلتا دبداب حنت دبداب او اشتبايتو ابومبر ناي بايتو ابزو اشتبايتو سي تسلي خلو بيوقف وكن واغو امالني لو ناي لبو دبداب سعيد كما اون ابومبر ناي فزامي اب ما اخذنا زينه اب الحوار القناه عالميه اب اوسيو قال لهم سبازاتهم مسهقدف نسرح يقولوا له
زتبهلا ان احنا مسدف نسرح زبالي قالوا انت قولوا اجوهم كان احنا واهمين إنا نبلو فتقاقلكم نبلو انت زي خونوخا اكال نايتي سرعات يومي نحنا انت نبلنا كم زي زبون نحنا اي نحنا نفسنا يبلنا نحنا اي قربنا مسدف نسرح اي بلنا صحوفه يا قربنا بأفا يبلنا ابايت كم زبلاء لم تخونوا نقرونا حق سلازلنا كنا الزخاخرهم يتحق كنا الزخاخرهم كما حين قالوا جاء وايد صحيحنا كنا الزخاخرهم نمنتاي نحناسي بعلوم انت ابتي ما اخن كم تدق ابو استبهلك ابدق وصيو هاي اذا قدايسي خما مالتنا ينبرين ولا نعنا كي تقسو قال كمو مالتنا ينبرين اذا زربزي اسي كمو مالتنا ينبرين طرحنا يقال لا يقال ما انتم بوليتيشن سب عالم كلهم خما يمجي مسكوت قال مالي قال تباهلو اتجيغا تبين تكون يحلف كما انت زبال ولا حنت شجرين امبي تباهلوسي ابدجز تباهله ابتابوتاز تباهله اتي زبال اتي نورم ناي بوليتيكا قانون ابو سلا زي تباهله نحنا بابليك سلا زوزه بابليك وسيله امبر ني خالق تنفتر قال ملا يكون وإذا ولا مستزبلة بس أي فترة لان ولا مسقالي بس أي فترة لان ممارسة ديمقراطية وغيرنا إذا أنا أميني أبناء يوهنس أنا أول بيرسونال أنا يوهنس دبيها للوتهم قمة شجري اللون نوح جدي أنا كان فارد قال إمنتنا تومست إمنتنا تيفل عليه ويعني كاب قدمني من إريترا من شمو أمونات لقون نساتهم يوم أبزع السماع يعني إريترا ويعني أديس أبابا زبص حتى سراويتنا إريترايو ناس أديس أبابا أبصحهم أبو زحبو مبرسي ناي ني هكذا ويني شعبياسي ويانا يكونون سلميهم أسمرا زبصحوا this is one thing fruity مالسي ما نمنعنا مزاودات قبلنا نحنا يبناكم هنا نحنا إنا أمينا لا إريترا قال مر فتيو ما لس إتهم شعو إريترا نطاق توزي مسدلات مسحتتو فتيا يكون كوني لهم جن شرق يارجلاتو منقدون شرق يارجلاتو مالسي بوبي أين خلوا من هنا تخلوا من تخلكم منقد شرق يقبل لكم مالسي يلا أمشوا يقبلوا مالسي شرق يقبل لكم منقد تخلوا أين خلان هنا سلا زي خالا يدوز بل امبارسي ني لترفتي يكون قال ده حرايت بيتقز بالزنبره محل تاون وحلو زنبرنا بحنت محل تزم زيكون accumulated daily after the other day after the other كابتي behavior كا اتي قبري محل تاو قبري نحن ابزا مس يوحنس زباس يبلنا مالسي يوحنسي اين امنوم انا ابتا حقنا تشكيم ناسي اريتران اتومو مساتو إيزبل جن كم يلون مبالو دسيلني يا ريت خموز خمون يا حد بأسي يلون نسخهم ترح نحناسي كابتا قدم زنبرة ما جمرة إثيوبيا شجرنا إيزي شجرنا إثيوبيا خي تفتح زلوا نحنا معداسي مسحادو جون مسخالو جون أي دواء تقول إذا إثيوبيا أورومو أم حراجة لملة إتتخذوا زلا this their problem إذا قدام خصاب زفتحوا ده حراي أب إثيوبيا زنقدس نقصنا إثيوبيا زنقدس مسؤول حق زنا إثيوبيا قربتنا مسؤول مسرحنا أنت تسألينا خاكم السودان توصلنا نوصي أنت حق يسونا خان حجز كم إثيوبيا حادي ولا مو ويسداما مسرعت مستي من قستات بائسة زلا ويتجراي ويبنشنقول ويقال حيسكا مسأتهم استراتيجيك alliances مسرح strong مخانوخا حواتنا هم ننقربكم أي من شو ما ينبل ما لسه أبزي المجال نسدد جن إذا تخذوا لكم it is wrong إذا قد دايز حجي حد النتنا راح ندل أبو اشترى مع بدنا نحل حدنا تمليسنا حد النتنا ندل الأمبار من يحجزنا ما يزيد يحجزنا أبهزبنا أنا المكاس حجي أبهزبنا ترح أبهزبنا أنت مالك يلا بحسب هزبنا بحسب نواقع وبحسب نموت نحو جن كم مقالة عندنا أمسينا تقدم زبال زنبرة خيار وفبوس تباهلو إزي أي قوانين كأن نحنا ولا نعرفهم من شو منبلكم ولا أنا إتا أي فلتن زبالك أي فلتن يسمع عين أي فلتن والدبات قاله زبال كان أنا سرزي سمع أخون ونقنا على زلوا أخونا كمون على وندين أبو زلوا أبو الدبات معلتي تسرح اللي وصل زنبرة زلوا بأسي بالله نرجع نحن قن كم تقابلتي كم حوات قال ملا أي من قدكم
بابوري قبل كان نقول. اوكي وديك بشير. استاذ شكرا حبيبي. استاذ حميد سلمان نوي حزنك معلش. يقريتها اذا حبتنا سالوا تبهال بزح تصحف الله بزعبا امو ملس زدليا خوين اسمعني سلازي تفقدكم عليكم اللي شلاي بركم زندا تصحفت نقول له تصحف دلانو برايفت رات تكون ببرايفت لم تزاربكو جن نقول لي تصحف زلا سلازي حميد سلمان مخبو عن تبوي ونسلسجركو دحري يخبك يا عدل كمان عدلها بنا احنا امان اخ اسم اللهش كمان نخنا حتى نتزل زربه طيب يا جماعه سلاح بريقاخه وسيت عدل حجي ناس كاب شعوب زي تطوز ما استقاح اللي في كايو كمان بارترات زاريبو زي جايو لما انا وخنبكى ان انا عقاون عدل بس خلينا برضو نعطي فرصه للواقفين عشان نسال بس يعني ايوه حميد ولا يهمك. استاذ حميد مرحبا. انا مسموع؟ مسموع عزيزي تفضل. السلام عليكم. اولا اشكر الاخوه في مجموعه حوار لوعي مشترك، واشكر الاستاذ بشير اسحاق على المحاضره القيمه. انا طبعا يعني ممكن اتكلم في موضوع شويه يعني زي ما يقولوا هو الخطوط متداخله يعني في الموضوع بشكل عام. يعني هي السؤال اللي المفروض نحن نطرحه بشكل اساسي هو والنقاش اللي يدور حوله بشكل مباشر او غير مباشر هو الاستعانه بالخارج، سواء كان انت تعتبره عدو او تعتبره صديق. يعني اللي انا بعتبره عدو انت تعتبره صديق، وبالعكس. يعني القوى السياسيه في اريتريا يعني بما في ذلك النظام يعني كلهم بيسندوا ظهرهم على قوى خارجيه. يعني النظام يستعين بالتيار القومي العنصري اللي هو تيار تابع لقومية الأمحرة. يعني بعض قوى المعارضة الإريترية تستعين أيضا بتيار قومي للتجراي. يعني الخلافات داخل المجلس أنا ما شايفها ما مشكلة كبيرة زي ما ذكر الأستاذ بشير إسحاق، هي مسألة طبيعية، هي طبيعة المجلس كده، لأنه طبيعة المجلس هو مؤلف من مجموعات كثيرة. حتى يعني من زمان يعني كان في اختلافات في موضوع نوعية المقاومة أو آلية المقاومة. كان في تيارات داخل المجلس كانت تقول soft landing يعني التغيير السلمي للنظام يعني، وفي مجموعات كانت تقول armed resistance يعني المقاومة المسلحة ضد النظام، وكلهم كانوا اليوم يختلفوا وبكرة يجمعهم الهدف الأساسي اللي هو رغبتهم في إحداث تغيير ديمقراطي في إريتريا. يعني من هنا المعارضة أو المجلس، إذا قلنا نحن نختصر المعارضة في المجلس، طبيعته ما تقبل أنه يكون عنده تفكير استراتيجي موحد، وإلا كان نحن نرجع ورا شوية ونشوف المهددات للأمن القومي الإريتري. يعني مهددات الأمن القومي الإريتري إذا نحن حنصنفها يعني هي في الأساس هي ثلاثة. يعني يعني المهددات اللي بتهدد وجود الدولة الإريترية: التيارات القومية، التيار القومي اللي هو ما يؤمن باستقلال إريتريا ويحاول أن يضمها إلى إقليم التجراي. وثانيا التيار القومي للقومية الأمحراء واللي هو ما يؤمن باستقلال إريتريا أساسا وعاوز يبقيها جزء من إثيوبيا.
زائدا المهدد الكبير للوحدة الوطنية الإريترية والاستقلال الوطني الإريتري وللأمن القومي الإريتري في المستقبل هو النظام الحالي. الحتة دي نحن قاعدين نحن نصطف مع، يعني في جزء يصطف مع التجراي، جزء يصطف مع الأمحرة، يعني النظام والناس اللي معاه بشكل مباشر أو غير مباشر هم مصطفين مع ناس أصلا ما يؤمنوا بوحدة إريتريا، باستقلال إريتريا. يعني الطرف الآخر أيضا مصطف مع مجموعة أو تيار قومي ما يؤمن بإريتريا، يعني علنا يقول نحن دايرين نطرد جزء كبير من المجتمع الإريتري بالذات المسلمين، حنطردهم وحنبقي الدولة دولة تجرينيا، يعني تجراي تجرينيا يعني. فإحنا أنا شايف إنه المعارضة يعني ما عندها يعني تايهة، المعارضة في حالة بتاعت توهان ما عادية. يعني بعيدا عن انه هل نقاوم النظام بالسلاح ولا نقاومه بالمعارضة السلمية، بعيدا عن ده كله نحن حتى في الرؤية ما متفقين، رؤيتنا للدولة الإريترية ومستقبلها ما متفقين يعني. فأنا شايف إنه بدل نحن نختصر الموضوع في إنه نصور المسألة وكأنه ثعبان دخل في بيت وأنت يعني واحد يقول أنا أحرق البيت، أنا ما شايف إنه في يعني إنه النظام الإريتري مجرد ثعبان في بيت. يعني النظام الإريتري، يعني الدولة الإريترية هلاك، يعني نص السكان الإريتريين الآن خارج إريتريا، طلعوا منها، طردهم، يعني ديل غير الناس اللي دفنهم داخل إريتريا يعني. فده ما ثعبان، ده مهدد خطير جدا للسيادة الوطنية الإريترية يعني. لو تختم أخ حميد عشان أنا ختمت. أنا شايف إنه نحن ما يعني في اختصار شديد وفي افتراضات غير حقيقية يعني في الحتة دي. وشكرا جزيلا، معلش أنا إذا طولت أنا آسف. لا ولا يهمك، شكرا جزيلا حبيبي. أوكي، عبد العزيز عبد الحي. عبد العزيز عبد الحي، إذا سمعني سمعنت لها عبد العزيز. أوكي تسفاي عبد الناقة. حكى الله. الو تفضل عبد العزيز. سوري انميت قراءة حجي يعني ويا بتعمي صبو ذاته نايم النوغح استقبلوا معلتي نحاونا بشير انما سجونكو كم تي كله محوات زبلوه تي قبلها بتجزع رترا مالتيو نخلهم من حرب اللي عوامسي كساع معاذها خصنا كساع كلهم دودهم 3 عامات انتهي يرجع زربات راح اينا يخطي قندي دينجر زل حجي تقندي دينجر بعلو اساس تفرارمو نجر زي الفلطو ومخا كل نجر اثيوبيا شطاع تقاري بلو زل جزيه كم اون حاونا بشير ابزو قداينا اثيوبيا او شتاو قداي كن اتخبل كلسي اتي سراويتنا اريتريا مش اتيلو كميليو ناتناي كون قال يخصاي كبل زخل ولا قدمونا بمجمرتا اتناني يقولوا الامر حجي بقاهدي نحنا اثيوبيا خطبت هذا عندنا بدستخاله متن يعني اب حيلي خيمصو بدستخاله انه نسعرينا يزبولو زربالو حجي نحنا خم تقاوموا دم بتقاوموا سي كما يلنا نحنا مسراويتنا كنبل نخل السراويتنا يمنيو بعد ما بعلو جميروس وقز زجمر يخندي سبهليقو حجي خان دقنا بزو حساب من سياتنا اشتيو زموتلو زلو وقي بعلو اتيو كملنا احنا نيترالي ناقل بالدخل ابزيها قرب كلير انت زقبرا بونيرو. Very good. اوكي شكرا اخ عبد العزيز. استاذ بشير حزكال حتى احطه مش واحد هلا. ممتاز.
تخالق مداخلة إني تقريبا قلت عليك تعلق تخيلها حاولت قدرك وانت تفايموني بالمرة عشان دحري هو وهبه اجي ولا قبل مزحات ابو بحسب تسفاي اوكي اسمع له هنا اسمع له هنا اوكي مجمريا السلام كلهم السلام كبرحو بشير اسحاق قرب نفالتنا تبينا كوي هنا كن فلتكات فلتنا مالتي بزغونه خوينو انتايو انا حانت نجر كلمتي انا حتى متاوي هذا بزعبا ناي هوحات تسكيمو ماتيوم ناصنت مؤمنن ህዝባዊ ግንባር ከምቲ ኩሉ ደሓን ነዲስ ኣበባ ምብፃሕን ተፈላለዩ ነገር እዩ ምክንያቱ ናፅነት ኤርትራ ሓይሊ ሃልይዎም ኣይሃልይዎም ናፅነት ኤርትራ ኣብ ዋጋዕ ዕዳጋ ዘየእትዉ እዮም ንምሳሌ ግንቦት 7 በዓል ዶክተር መነው ዝበሃሉ ኣብ ኤርትራ ዓስኪሮም ዝነበሩ በዓል ዳርጋቸው ፅገ ከይተረፉ ናፅነት ኤርትራ ዘይኣምኑ ኣብ ኤርትራ እቶም ህዝቢ ኤርትራ እናጠመየ ከሎ ተዓንጊሎም ኣዲስ ኣበባ ኣትዮም ናፅነት ኤርትራውን ቀይሕ ባሕሪ ዓሰብ ናህና ከነመሓድሮ ዝብሉ ዘለውን እዚ ፈሊኻ ክረአ ዘለዎ እዩ እዚ ክረአ ዘለዎ ይመስለኒ ምጥባቕ ናቶም ኣይኮነን ተሓቂ ግን ብሓቂ መሓዚ ክኸውን ዘለዎ ካልኣይቲ ሓንቲ ትገርመን ነገር ተልያ ኮይና ኩናት 98 ኣብ ዝነበረሉ ተሪሮም ጠጠው ኢሎም ዝነበሩ ኩናት እዚ ናይ ኢሳያስ እምበር ናይ ህዝቢ ኤርትራ ኣይኮነን ዝኸይ ዘሎ ቁኑዕ ኣይኮነን ዝብሉ ዝነበሩ ሕጂ ምስ ሰራዊትና ኣለዉ ክብሉ ከለዉ ቀደም ድዮም ተጋግዮም ሕጂ ነብሶም ይሓትዋ ግን ገለ ስራሕ ነይርዎም ከዓ ክብል ይደፍር ኣነ ማለት እዩ ብዝእዋን እዚ ያ ሶሪ ከምኡ ምባለይ ስጋዕ ከምኡ ክብል ምብፅሐይ ማለት እዩ ሕቶይ ክቡር ሓው በሽር እስሓቅ ኪዳን ባይቶ ኣብ ኢትዮጵያ ቆይሙ ዝሰርሖ ስራሕ ዓብ ነገራት የለን ግን ወያኔ እም ኣፍሪሶሞ ንዝብል ርእይቱኻ ከመይ ንስኻ ከነዚ ኪዳን ከይሰርሕ ባይቶ ንከይሰርሕ ወያኔ እም ኣፍሪሶሞ ንዝብል ርእይቱኻ ኣብዚኣ ክትብል ንደሊ ኣብኡ ቆይሙስ ንክፈርስ ስለምንታይ እዮም ከምኡ ገይሮም يغني كاو لاعب بزح كزارب كتاتولون اوكي يغني لي امين كلهم اوكي ثانك يو فاين اوكي استاذ بشير ثم حط تقريبا ضلو وتعليق لك كابتن حديث عن الدكتور نعمان مجمريا نا حمد سلمان حنت بزح زبل بالليل اسكت تراح زي قال ملك وجرش زبلو ويزي ملك قال زبلو اي ترداني قلنا ان جنرال يسمع معلومات زربا زبلو حقه كي مشمو زلو زي تقاومو بوصلته ضاع الكلام ده كله صحيح ما عندي عليه شو اسمه هذا الاشياء موجوده وحتى التحليل انه الامحره ما قبلوا بدا الكلام اللي قالوا انا بتقرينيا دخل زارب ولا بعرف هو تقرينيا زارب توم تقرينيا حضرته تقرينيا قالوا قال من شمو قال جن احنا حجي تي كم خوينوسي تي إريترا خنورنا يلوز الجهر ده حجي تقراي زي تقراي كمان قبل كده زي تي دي اف يحجي إريترا خنور إريترا قال مالك جبلو زلو زهتتو زلو بحري دو هملي لي كوخابو ستيو كاب قيح بحر ستيو ادجيناتو ولا قال ما لازم لو زلو اذا كله it is into consideration وسيدنا نحن تي immediate حجي حدقا نيرتريا ابو توالدلي مسو اتناي تسفاي نشمو ناي من يعني ناي تسفايدو ناي تسفاي من شمو اذا كبل صبو مالس تزربات هذو ولا حقيقه بزحالو اتيزا امنو خمو كاي امن تسفاي قبل مثلا خوني روم قلب زول كمو كاي قبل اتجن كمان انا زصاروي بل كما مسبل جن اتي اب ارترا كاتبيلوم ناتنا ارترا زي امنو دحرات يوم زبلك اسرائيل حتى كموتات نيرو اتيناي مقروقاس انا نسرعت اي دافع لون يزلخو اتي سرعت ارترا زغبرو زنبري ولا اتي متنقات مسمن شمو زغبرو زنبري I really I don't understand it مس ابي احمد ذاتو وجي مستجاب مش وجي سلام مستفاد راسي يكال دونيرو
تسرعتنا إريتريا بحقي سلام يتحنيتات قال ملي قديفك ويانا انكوربريت غير كابتي سلام لانه تي immediate قربتنا كان ساتهم يوم زنبر حجي نعاتهم ابتي سلام زتفرم اتيخا امينكا مسعاتهم مسرحي كالدونيرو اي كالدونيرو تطباي نايتي سرعت انت كم انت زي قوم بزح حتوتات كما تصير انا بحلي حتوتات عندنا wouldn't it be يكالدو ماينا بريدو شعوسي يكالدو ينيرو تمستفرارمو ويانا بعد ما ايهبين نيرا قال ما لزي بلانو جن يدلين تخونون من تاي خابوغي كيكونس ولا مز ويانا سيقول بيت كازلو مور بزح اللوكا مسؤومون كم تمس ابي احمد بعبي اوز قبركا مسؤومون بقال غير كاسي سلام مبصح متخاله ديريرو زبل ابو نيري شو عن كم اون تسفاي قبر نيري يصبخ عنير ايتا قبر السياسة نعم زليلوسي ني منشمو قصات ني عم حرقت الخيد نير I don't like it جن حاجة أنا شو يكون نزاري أنا ركع نسو غيرو سلام زدلي بزي بزنتي أتقبل نقرت راح حجي أبزو تتتاوم كا إنسوم أي تأتاتوي بلا لهم بر نتينا إرترا متتتاو دقي فايكم نعاي دليت نتزخون إذا بعد ما خامل ليسكا تاب بوردر كاب دفع خاجركا مصباي أتو قداينا إثيوبيا زي متتتاو إثيوبيا تجري أكلنا إثيوبيا أبوشتوم أتخا مزي وي مستي قلم المئتاو أنا أيدقفوني خمو أيدقفون جن there is a fact اللي حيجي fact كا هو اتي فاكت زلو سي صحفي زنبوزا اتي فاكت زلو that is what happened حجي رومي تقراي بتي زبلو زنبري تي نحنا نسمعو زنبرنا كله بتي حجي زهند دو زلوون حدا يوم من اريترا منشمو خوزو اتي سرعت زلو نعو او ديقوم ناريترا يقدفوا ايام زبل امنتي لانه تي دي اف مراحلها تصاد كان كاب قدم حسبنا من تاي زي وصدنا اريترا زبل ايام الدنيا يزبل اتي سنتنا استراتيجي ناتهم اريترا زبال يلن ناشوناليزم نا اريترا مس ناشوناليزم نا تيغراي يغاچو يزبل ازي زبا يسنا زل اسيا صبوق غيرو مسوم اتيو اسياس من تاي سراوي صبوق سديدو قلمل زبل ريتاي لنا ولا ابتنا عرقي I don't know could it be يكالون ما تخالين يرون زبل قالون الناس سلام منفس قالون تقولون كابنا ابحينه تخيل اوف كورس تجراي بزعبل تسبزبل ونبرتهم دوسد قال ما عتي زبل بعلهم شعبيه ومن شمو بعلهم زفلطونا وشتهم قالوا اذا خلصي سلامنا بحتى دلن تقولون ابي احمد طاطات غيركا اب حدا جوينت مئتاو ما تخالين يروز بقول ريتون سلازاي تخاله جن سلازاي تجبري وما ارترا وروا زبل ايتاي بالله ات ما جرش تاكو انا منحاز بز عرب بز خبلا منحاز مالسي ما جرش ارتراوي at the end of the day سياسي غاغي قلملي غاغي ازي غاتات ناتو تدماميرو ارترا ورد انت خوينا انت ور مورانا ارترا دوزبل ارترا ايتورنيا اي قبلني ارترا خطور امبي اذا اخويا تازلا ارترا ايتورن سياس لك غيرو سلام نمتا زي فتره كاب قدم يكال نيرو مثلنا انا طبعاتنا سياس كونتريبيوت غيرو ابز سلام ني خيهلو جن ناي ويانا طباياتون كونتريبيوت غيرو اتو ددر مونقوم كونتريبي انا فلت يمرغت ناي ملس اتاز صحافه خاب زعبه مصحف لقوا اب قدل زلو بزعبه ريتال سيلف ديترمينيشن زي تصحفت ناي كولونيال ايشو ابتتيغراي شعو ناي كولونيال ايشو ايكونن ناي اسوسي ناي كولونيال ايشو which it means ناتنتان من لما لا تناي كولونيال I know the book and I read it and I have it دحرو بن ديفلوب ديفلوب زغبره زماص ايتي ناي امحرا شوفينيزم انتلو دق زبل ناي تغرا شوفينيزم مالت دق زبل دق زي العل أنا personal مسمى كوف زبل كله تزارب كله ودان he was my friend we went to the same school بزعبزي العلم دي نحنا نفرح هنا مالسناتو كنا نقلو زي نخيل شوفينيزم كنا نقلو زي خيل بتشوفنا قالو إذا أنا كبلو كمان يجباني لكن
إتي شجر زلو حلو خلق إلو زلو حجي ناتنا ريتون تاي مسلكم حوات بعد شيء إذا سمعتات كلكم قال قبيو إتي نسياس ندفع زلنا صبوا غير يو أبدنا يتقرام إتاو مالك أنت تسمعكم حماق يسمعكم زلوس كم ويكون إتي زلوسي إمو أنتاي نقبر what أنتاي نقبر أبي نادي إسياس he behaved what he behaved كنو قصعو قال مالسي أب إرترا ناتنا إذا حجي أب تقرا خونا كنو ود سراويت كنو أب إرترا خونا زبل أنت خونا مسوينا نسرع إذا ناي تقرا حيزكا مئتاوجن حسن سلمان يفتو كمان أبكسات كم سمتام تراحي سلازي زي تأمنو بزح بيتق زبل زلو وي قال تفلطون السخات زويت يو فيل إت زلو حيزكا أطلع نا إريترا إندبندنس كتو قبولة يكون طلع عين التونية تجاجينا تي سرعتنا يجاجلو يس حما تجيرهم حزب تجرا يس إذا قد دازيك better solution كهلون يروو يس حجون better solution كابوجي كهلي كلدي يس ولا لومي حجي نسلام من شو ما بين تقولين يكال يوب هلا يعني حزب إريترا حزب مستقراي سلام كقبل مس إثيوبيا تقلال جن مجمريا أتناتهم قد أتخا مس هذا كتسرع لا مس سياس أي فكدن سياس قبرو جيجا مس إنا بعد يهنس نخون كت قبرو حجي زي سياس قبرو جيجا مس عادي شنخ تسرعو نسخهم كا يجي مسكالي شنخاتي أنصارو كتسرع عمونا نحن زي وجينا زي بأسنا بأنا نحن خلنا ناقض كنبالع زي كون نحن اتجاه سياسة قبرو سياسة يسكمو كا نإريترا كواجو خي تخفن نكالس إريترا خي تورن نكالس فتصيلنا إريترا سلام مستقرا أدلائي يس مستوم ولا أمحر أدلائي سلام يس كوفيلنا نزاتهم مسؤوم يس نراقم مسأتهم يس مسأتهم سراويت جنت سرّي البيسكا إريترا وأمثيلكا مسأتهم دحر تسعين كان إريترا ميتاو نو زيادة. اوكي شكرا استاذ بشير طيب امين بتاي اي ملس الليل معناته كيدان بايتو هو زاد يا بشير دحان بزح زب حالالو ندي كن ابز ولك زغون هوي كن ابزي ناي بايتو ذكروا اوكي حرا هو زياد راح حانت نجر ابا هول حانت نجر كن قبل ابي اترازلو دو ثمن ناي تግራይ خفانا نعنا لكيم كامل يلا إتي كيدان قال ملازم بالكايو that's true مالسي كيدان ويخون ولا أنا كيدان إثيوبيا أفريقيا مزبر يتجد كيدان بايتو جيم أبتي مفرس ناتا كاب كدوم إتا أوت كام ناتا يتقبلوا ولا أب أواسا خلنا إتي زومب أوت كام ون تخافي دموي دو أبيلو حاجة أنا أبدي تيلس كأتوال كأي كنن جن قال أنت ترخيبنا من البعض حنتين إشته نحد عندنا إهين مهين بلا لا أنت تهلكوا تبغون راني إشته جن بزح التيلس على أبتاع أواساسي نزا بايتو تو ميتا أتوليدا وإننا نحن شرعو إتا ميتا خطولت أبي كونتريبيوشن كيرو ببلان ديو ولا زي سبعاي أنا سي إتي أبو زبلة أنا سي مر حلف إنك تواهبه إيه مسي إذا الخوذ قبره نمنتاخ متقبره ملا أنا زريتو خاد يزي ينسخاء ولا مثال خبرك كيدانسي عسرت حدا والدبات كأطول لهم أفتسامي نمنتاح إسراء قال ملا تواهب أي كونن أي أطول سلسة قتروا نمنتاح يترفوا سلسة وأي كلهم يترفوا ويسال ما بأسين النحل حتى حجي أنا رزان جريني يسكن بفتحك نركب الحزب الإسلام قال ملا سلسة والدباتي وزينة بعد أدحنهم وزينة كم زي درجة أتيوم سي أكليتو أتليتو خمسة أيلوم سي زي اللو والدبات زي قصة نايزين حدا والدبنا وصباح نقولهم زنبنا بعلهم أمسيهم سي لومي مسأتهم والدبات كوصاء خدان والدبات وش تخدان جن بزخون خينو كيدان ناتا نوع خيدايا نيرو أبكيدان قال لهم كو حاجة اسمها رايهم زلوا انت شو العلاج الدنيا بعلم ايدهم هيبهم ولا تتحيزهم بعلم بدهم فضوا جن ابكيدا انا اتي خاصي مهدات هاجرنا احنا انسخهم يكونون نحن ناي بيرات نحن انا بسخهم انت امسيكم قال ما قال ستيريا قال ما عادش جراكني قبايات زي تقم قال مالي موسى قال بيت صحفت نيرو مع ذو الاخوه عباي كابزئه
عباي كابزا نزلنا أنا قطون زي بايتون قدا إذا أنا حمد عواته نحنا قرنليوس بعلو غير وايزبل مسؤول نيرون ديو نوح جزي شعوب زين من تايت العيلة شفتا إلكا قال ملا إلكا نحنا خميرينا نحمد عواته شفتها مبان نحمد عواته ونبينا يكون حامد عواته شفتها مبان إتحمد عواته زجبرو اللي جيتمت انتقوينا حمد عواته إتي صوران السوز جمرو وإنا شفتاي إتي صوران السوز جمرو نا شفتا انتقوينوها إتي أوت كام ناتوكا أنا شفتا أوت كام اللي جيتمتي سلزي ناس أنتنا إرترا اللي جيتمتي أب أزويل إيز قيد نيرو that is why إذا شجر أتينا مسناي كنا ما سلينا يكونن ولا تسب كم سب سلينا يكونن ولا money زمزع we know the sources we know who said it where it come كما يجرى مسيا نيتي تبدأ بتقاومسي كما يكم زبار عوس الزبطو زبار علو نسا وخالينا عاد مسألة مبرع بيرسونال قال ما ليه قال ما عاد أبفنجتك أبو اشتقى مدير باينر جن نايب حق كيدان أنا إتيناتهم إنفلونس عبأ لأنه أبتا ممبرشيب ناتا كوي كيدان كو وسون نيرو تي ممبرشيب ناتا إتي ممبرشيب ناتا كا مبزحتو قداين مدبات وي كاب حزباو جنبار زي ما سوجي 15 قال ملا قال زنبرو سلازي it was very difficult to penetrate يرومسي كم زي ناي كرنليو سامسيوم محوسوات مفتار ناي ايديولوجي قال مفتار ناي سمعيتات زي سمعيتات فتيركا ننحل عدكا من نقاط اتقند نجر قديف كابتي كالي نجر ابو مؤتاو ازيتات ما نسي ناي زربا ايش اسمه ناي زربا ناس النتي قال ملا قلنا احنا نردوننا ناي زربا ناس النت كله خليه حامل عواتق تصرف يخليه كم سب أبي أتخيل زلاقين ناتاز بالكوخا اللي جيتمت يونس النتنا إرترا أبي أتبتصح سلز تردعنا إنفورم سلز خونا تقولنا نقرنليوس أمبر قرنليوس يلو حامل عواته ولا نعل أبوك يلو أنت قد سننا نحن مسو ولا شكتاي ولا ودي حجي كم أوتات نيرو سلزي أنا أنت قبلك بحسير أنت زرباخا نبايتو إتو دعاولو تي بعلاوي بعل بيت هاولو بعل خا كيدانسي it was insulated نيروتهم ناي بهرنا قال مالك جن إتوم خالي insulated نيرا سلزي أودي قم ما خبلا يكلم إتي ما جرش حمقات مثلا بايتو مسجبرنا قال لي أمسي قال لي فمان خدام بايتو قيدوم أبتا بايتو يحشرنا إلكا إتي بايتو خا بحريني قال لي بعلهم ساتهم سرحوا زمسوا بعلهم سلطان زت حزوه قال لي قال لي حواس حابل بالنابل مالت إتي كاتينين من روجيدين جلسة التحواوسة أبو أتي خاك تزرن عدلني قال خاب شمال بازي ما سي قال لي زي تفلطوز ما سي قال مالي حجي إزي يوتي أبايتو سي نساتهم جن كودو قايس عندكم زنبرو بايتو زافلتيا إيراكا يا خا بعلهم عتيوم قال مالي تودي يا بايتو أي تودأتين بحيلكم أبا يلا أبر إسايا حيزاك هادمية عيدناك هادمنا تالي جت مسخ خين قد فضل سلازي حاولت أسفاي إتي قاليوس في قانون يخليو قاليوكا كيدان أي فتنون مالات يكون زعبة تشالنج إذا أنا قرنا اليوسيا أي كعلون إتي أيزوليت إتان قدايم ودبات نيرا ما بزحتها إتي خالي إجن إتي بايتو فنو سلزنبرة زخورة سلزنبرة قصر بزح سلزنبرة قلطيفهم رمع قبلوا يخليو سلزي زي أقبل كايقل سلزي أنا يس أنو يا تازر بناتا كيدان أيوزول أنت قال شجر أنت لو كيدان ناتنا شجري ناتنا حمقتي بايتو جن نايب حقي أقدي عمو إتي مجمر يا دكتور يوسف نسمرتنا نخي سرح بزن كتين بتي أبيلهم عن كيفهم ناي من إسيات دو ناي قلم دو ناي مهورات دو ما إسيات الكاود دبات مسرح كاب أمريكا مسقات أبقى ما عتشي كدني بايتو معن قاصد البرز آسف سوري تصفاي بليز ما يممللاس عدل لنا بزي معات لهم حفظ بلهم نويح صبيلو حسن أحمد تفضل حبيبي امينو انا نير بس بطري وديات نودي غاي اوكي انا قدامي نير نحري بقارنيا كون كمانتي اوكي حسن خلينا نعطي فرصه لمحمد هياب وفعلا كان قبلكم هو تفضل محمد. اوكي ثانك يو اسمع له طبعا اسمع له
اوكي بقدامنا نعاكم يزمسكن معناتنا زي جروب تكايدو زلهم يقنينا قبل فتو انا حاو بشير برضو يعني انا خاطر مجمرت اي سمعكم تي تاشمو ابزي قبل مودات اتي ግን زي حاو بشير زهبو زلو ناي كمتي لغو ناي بوليتيكا ብዙሕ ጥዩዋይ ዘይብሉ ትክክል ቃላት ብምጥቃሙ ከርንቆ ይፈቱ ማለት እዩ ኣብቲ ዝብሎ ዘሎ ሰማዕሉ ዲ ሰማዕ ነብዚ ይገድስ ከም እቲ ቃላት ዳይሬክት ምዝራቡ ማለት ይቀኒየልና ክብሎ ይፈቱ ካልኣይ ነገር ኣነ ሕቶ ይብለይኒ እታ ርእይትያ ዘላት እንታ ግዜ ክትቀመላ ምንታ ኣነስ እዛ ኩሉ ግዜ ተደጋጊማ ትመፅእ እዛ እቲ እንኮ ናጽነት ኤርትራ ዝኣምን ሕወሓት ወይ ድማ ወያኔ ትብል እዚኣ ኣነሳ ኩሉ ግዜ ይተዋሓፀለይና ምክንያቱ ታሪክ ናይ ወያነ ዝሕረ ርኢና ካብቲ መጀመርታ ክቀውም ከሎ ዳርጋ ብሓገዝ ናይ ኤርትራውያን ይቆም ምስ ህዝባ ግንባር ሽርክነት ክገብር እንከሎ ኢል بسممع شركነት ገይሩ እቲ ናይ ቃልሲ ናይ ኤርትራ ናይ ናጽነት ቃልሲ ከም ዝኾነ ኣሚኑ ተቃዲስሉ ማለት እዩ ካልኣይ ነገር እቲ ኣብ ህዝባ ግንባርን ኣብ ወያነን ዝነበረ ናይ ሓባር ስራሕ ናይ ክልቲኡ እቲ ወያነ ሒዞሞ ዝነበሩን እቲ ናይ ኤርትራ ህዝባ ግንባር ሒዞሞ ዝነበሩን ብስማዕ ኢለን ስለዚ እቲ እንኮ ንናጽነት ኤርትራ ዝኣምን ኢልካ መቅራቡ እዚኣ ትክክል ኮይና ኣይ ስማዓን ምክንያቱ ካል ኣማራጽ እንበር ኣይነበሮም እንታይ ክኸብሉ ነይሮም ማለት ሲ ናጽነት ኤርትራ ኣይነፍቅድን ክብሉ ዶ ይኽእሉ ነይሮም እዮም ኣብቲ እዋን እቲ ስለዚ እዚኣ ምናልባት ሓውና ዮሃንስ በርዱ ደግማ ስለ ዝሰማዕኮ እዚኣ ጽቡቕ ጌርና እንታሽምተ ንዛረበላ ጽቡቕ ኮይኑ ይስማዓኒ ካልኣይ ነገር እዚ እቲ ስርዓት ኣብ ኢትዮጵያ ኣትዩ ብደይ ድሌት ናይ ኤርትራውያን ዝገበሮ እዚ ዝኾነ ኤርትራዊ ክኾንኖ ዝግባእ እዩ ምክንያቱ እዚ ኣብ ኤርትራ ኣብ ኢትዮጵያ ዝካየድ ዘሎ ኩናትና ኣይኮነን መንእሰያትና ኣብ ኢትዮጵያ ከይዶም ክሞቱ ዝኾነ ተቃዋሚ ይኹን ካልእ ክድግፎ ዘይግባእ ነገር እዩ ምክንያቱ እዚ ናይ ኢትዮጵያ ኩናት እዩ ማለት እዩ እዚኣ ኩልና ክንሰማዓላ ዝግባእ ማለት እዩ እቲ ስርዓት ስለ ዝኣተወ ግን ንሕና ውን ናይ ፀላኢኻ ፀላኢሲ ዓርክኻ ዝበሃላ ባህላ ምናልባት እዚኣ ትክክል ኮይና ኣይስማዕን ንዓይ ምክንያቱ እዚ ሕጂ ናብ ኢትዮጵያ ተፈጢሩ ዘሎ ኩነታት ኣብ ክልተ ባእሲ ጥራሕ ኣይኮነን ከምቲ መብዛሕትኦም ዝብልዎ እንታይ እቲ ቀንዲ ፀላኢ ናይ ኤርትራ ወይ ድማ እቲ ቀንዲ ሓደጋ ናይ ኤርትራ ኣምሓራ እዩ ዝብል ማለት እዩ ኣነ ብወገነይ ከምኡ ዝብል ኣረኣያ ኣይብለን ምክንያቱ ኣምሓራ እቲ ህዝቢ ናይ ኣምሓራ ዝበሃል ህዝቢ እዩ ህዝቢ ፀላኢ ናይ ካልእ ህዝቢ ክኸውን ኣይክእልን እቲ ኢሊት ዝነበረ እቲ ነቲ ነገር ዝመርሕ ዝነበረ ሃይለ ስላሴ ይኹን ብደርጊ ይኹን ብናይ ኣምሓራ እንታሽሙ ምራሕ ስለ ዝነበረ ምናልባት ከም ኣምሓሩ ኢልና ክንገልፆም እንተኽኢልና ምናልባት ትክክል ክኸውን ኣይክእልን ምክንያቱ ዝተፈላለዩ ዝሳተፍዎ ዝነበሩ እዩ ስለዚ ንሕና ሎሚ ምስቲ ኣብ ትግራይ ዘሎ ብሕወሓት ዝምራሕ ኮይና ጥራሕ ኢና ንናጽነት ኤርትራ ከነምፅኢና ዝብል ምክንያቱ ኣብ ኤርትራ ኣብ ካልእ ሓደጋታት ክትዋ ዝኽእል ኮይኑ ይስማዓኒ ምክንያቱ እቲ ነገር ኣብ መንጎ ኣምሓሩን ተጋሩን ኣይኮነን ዘሎ ኣብ መንጎ እቲ መንግስቲ ናብ ኢትዮጵያ ዘሎን ኣብቲ ናይ መሪሕነት ሕወሓትን እዩ ዘሎ ስለዚ ምናልባት ሓውና ዮሃንስ ክምልሳ እንተኽኢሉ እዚ ብኸመይ ምክንያት እዩ ንዓና ከም ኤርትራውያን ክጠቕመና ዝኽእሉ ብኣንጻሩ ዶ ንሕና ኣንጻር ኩሎም ኢትዮጵያውያን ከም ዝተሰለፍና ከሪአና ይክእልን እዩ
ዝብል ርእይቶ እዚኣ ሕቶ ንሓውና ዮሃንስ ድሕሪ ይመፅእ ኣሎ ክምልሳ እንትኽእሉ እንተዘይኮይኑ ንሕና እታ ከተዋፅኣና ትኽእል ከም ህዝቢ ኤርትራ ካብዚ ነገር እዚ ኢድና ስሒብና እቲ ዝሓሸ ናይ ናህና ናይ ኤርትራውያን መፍትሒ እንተንገብር ኣነ ንዓይ እንታሽሙ ዝኾነኒ ዝሓሸ ኮይኑ ዝረኣየኒ ማለት እዩ يغني. شكرا محمد هيابو. اوكي تعليقات هذه طبعا في الاخر ممكن تعلق فيها استاذ بشير، افضل نعطيهم كلهم. الاخ حسن احمد تفضل. طيب شكرا اخ مينو. حقيقه اولا عايز ارفع القبعه لموقف الواضح والصريح للاخ بشير. حقيقة نحن قاعدين نواجه 3 من الأعداء، واللسر إيفل حاليا اللي أشوفه أنا هو النظام الداخلي، لأنه الأمحرة عندهم أطماع في إريتريا، والتجارو عندهم فكر الإبادة مش الأطماع، الإبادة. يعني في فترة الحرب حددوا عدوهم مين هو، بحزلوا اسلامي عرب زاربو زم بقلا زلوا كذا، يعني اشتغلوا فيها كويس. يعني عارفين نحن التجراواي المسلم في اسيو في تجراي ما عنده اي حق، ناهيك انه يكون عنده حق ما يقدر يبني لا مسجد ولا يدفن في بلده. اي شعب نحن نتحالف معه حتى نناضل عشان نحقق امان وسلام وحريه. حقيقة يعني الأخ بشير ذكر المعوقات واللي كان تعملها تجراي لما كانت حكومة، بالإضافة إنه لما يمنعوا المعارضة من الالتقاء بشبابهم في معسكرات اللاجئين، ده يعني شنو؟ مسألة دبورة زيتي يعني شنو؟ تقريب تنظيم وتبعيد تنظيمات يعني شنو؟ وحاليا الاخ اسم الله للاسف الشديد يهون من مساله من اكبر كوادر التجراي اللي قاعدين يقولوا وبصريح العباره انه اريتريا ما في حاجه اسمها اريتريا ونحن حندمر اي اريتريان ايدنتيتي. في نفس الوقت يعني من كحساي اسمه يقول للسياسه إريترا بزي حماسين أكلوا جزاي سرايا إريترا كسخونا يتخلن نمن قد يفكان تخيد الله، يعني الرسالة مشفرة. دي أعدائنا حقيقة، هم وضعوا نفسهم في صف يكون أعدائنا. السؤال اللي أنا حبيبي أخوي اسم الله اللي عايز يجاوب نفس السؤال اللي سأله الأخ اللي محمد. يعني اليوم أولا نحن قاعدين نتهم النظام بالتدخل في الشؤون الداخلية الإثيوبية، وأنا أتفق المفروض ما كان يتدخل في الشؤون الداخلية الإثيوبية، المفروض كان يطلعهم من حدوده من داخل إريتريا ويوقف في حدوده، ولكن كلنا ندين هذا العمل. وفي نفس الوقت هذه المجموعة 7 ولا 8 تمشي تتدخل في الشؤون الإثيوبية ويزرعوا لنا شوك هناك. بكرة لو اتقتل الأمحراوي والأرومو واللامو والهرري وكل الإثيوبيين، نحن قاعدين نفتح باب ما نقدر نقفله بكرة عليه. كيف انتوا قاعدين تصطفوا من هذا نحن بصرف النظر اللي التجراوي كان مشارك في كل شيء، في الكوماندوس، في طور سراويت، في كل شيء عمل أعماله معانا. فكيف بكرة لو سفكوا دماء هذه القبائل الإثيوبية كلها اللي متحالفة للتجراي بكرة عشان تجي تنتقم مننا نحن كمساهمين مع تجراي لإبادة شعبهم أو لعرقلة قضاياهم. وشكرا. شكرا أستاذ حسن. طيب حجي عدلنا اسم الله شوي كله تعليقاتي أستاذ بشير. بليس أمان لأنه عنده سؤال ليه إذا هديني قبله إذا سمحوا
طيب يوهانس حطوك حتى كايدا للخو يبلالو أبو راي أقدم خبوق من الزرابكا ويس نا أبو راي كيهاب كاكو أنا يزاربنا أبو راي يزاربنا. Thank you John, hope you are doing well. Thank you John. أنا طبعا بدي أتكلم بكل صراحة وأمان بالصراحة. الأخ جون طبعا أول مليون مرة أقول عليه رجل جدا مؤدب، رجل دمس خلوق، ولكن برضو عنده أفكار. هذه الأفكار بالصراحة جابت مشاكل كبيرة. أول حاجة كل مرة زي ما نتكلم إنه هذا الأفكار قاعد تدمر شعب تجراي، وهذا شباب تجراي اللي قاعد يفنى هو جراء السياسات المقتنعين بها الأخ اسم اللاش وغيره، إنه عايزين يعيشوا في معزل من الدنيا، في منطقة كل القوميات اللي حولهم والدول اللي حولهم قاعد يعادوهم. هذا لما نتكلم انا متاكد ما يسمعوا الكلام ده، لان طبعا الايديولوجيا هي الايديولوجيا ما يسمعك، ولا من تتكلم معه بيعتقدك انت عدو. الاخ اسمه اللاش من سنين نحن نعرف بعد انه موقفه موقف لصيق الى حد بعيد مع وياني. هذا حاجه واحده. الشيء الثاني يا استاذ اسمه اللاش، انا اليوم قاعد مع النظام الارثري قاعد اقول نوقف مع النظام الارثري، الموقف اللي قاعد تنزلونه فيه انتم هو النظام الارثري اذا كان يعمل زي ابي احمد ويقول للشعب الارثري يا شعب ارثريا ويانا قاعد تدمرك وقاعد تقسمك وشارت ارضك في بادمه وابد تخرج ونحن ما عندنا فيها اطماع وتعالوا حاربوا في بلدكم زي ما سوى ابي احمد وطلعوا لهم امحر مظاهرات في جميع دول العالم، والفنانين والممثلين والبرلمانيين كلهم مش جبهه قتال، كان حيسوي الناس كل الشعب الارثري كان توقف مع النظام الارثري. لكن طبعا تعرف الشعبيه تسكت وتتكلم وتسوي. ديل يحاربوه اعلاميا وهم يسكتوا اللي يعمل معركه. الان ايوه انا داير اقول حاجه مهمه. الله يرضى عليك يا استاذ امين معلش، طبعا هذه الندوه جميله جدا بصراحه. لا انا اعطيتك فرصه قبل. اوكي الحاجه اللي داير اقولها ليس من الادب وليس من الاخلاق وليس من عدم استراتيجيه، ولا الصغير يعرف انه وياني داير تدمر اريتريا، قاعد تكدس الاسلحه عشان اريتريا، قاعد تفرتك الشعب الاريتري، وقاعد تتجهز لمعركه المعارك. كانت ان النظام الارثري ما يمشي يضربها، هذا ليس يا اخي هذا ذاته ما سؤال. وواحد يقول والله احنا ما نتدخل وما مش عارف شنو، يعني تستنيهم معنا تأدبا ولا انت بتمثل الامم المتحده؟ استاذ يهنس اللي قاعد اقوله يا استاذ يهنس اجين تجراي ما كان عندها اي فرصه تنكر الاستغلال الارثري، لانه قصبا عنهم اعترفوا به وقاعد يشتغل. انت قلت حس التجارب بطريقه رسميه يا استاذ جون يعترفوا باستغلال اريتريا. الميديا هاوس هذا الدي اند نايت اللي يتكلم ضد الشعب الاريتري ويتكلم ضد وحده الشعب الاريتري واستقلاله، هذول ما تابعين اسمه شنو؟ المسؤولين قاعد يتكلموا اللي يقولوا الشعب الاريتري كده ما من تجراي، اللي قاعد يتكلموا المشلخين والكبسه مش عارف المسيحيين والمسلمين ديل ما رسميين، ليه ما يتكلموا عنهم؟ ليه ما يطلعوا بيان ضدهم؟ نحن قاعد يعادونا يا استاذ اسم اللاش، وانتم قاعد توقفوا في التاريخ في المكان الخطا، وهذا الفكره حينهزم. فبس اذا كان يعلق لي في الكلام ده شكرا جزيلا، وشكرا يا استاذ امان انه اديتنا فرصه. شكرا عزيزي تسلم. اوكي يوهانس عدلنا عقائي وكلت سبات ونحطه قريبا منهم زي ابو راي قلنا في زبولو تعلق اللي يعني زخونه كومنت لك. شكرا استاذ يوهانس انا صلاح ابو ناصر دقيقه ممكن؟ ايوه يا ابو ناصر ايوه. اول لو حصل لي تجاوز في حقك انا اعتذر باسم الاداره باسم المنبر هنا حوار اليوم الشرعي، اقول لك معلش اذا حصل لي تجاوز، واتمنى تتجاوز الشيء اللي حصل يعني في التكست. نو مالتي ابنا تكست نحن تخاطت لنا نفلتنا الا حدا جزي يحطوا عينه انت لا اخوين نبري زي تشاتينج زغبرو قال بزح مخنياتو عدلوني بلنا نحن كاتاتولو مع الخا بزياده ينيرو كم زي ابو ناصر زبلك هذا اللو من البات زكوني جيكا تسيمون تخوينو زي قبا زكوني مقلت يخون ويقلي تباهيلو انت لا اخوينو أبز جزاهم معينة تركب دسلة زي ولنا غريتان حتى كايز بندلو. يوهانس عدلنا عقاحين. شكرا. شكر يلا نابتي نسا زوارد توريده كملش أي طبق الناس جزاهم زي حسر سلزغاني
لحراب زي تفلتو اتيا بزح كتزارب صنيحه ግን دحان ابو سلازي لا نعود خون غزي باللين يلاون بعربኛ صحيفه نيرا انا نعود خون غزي باللين تدليو يملش تدليو يملس الى صحيفه دلا الحمد لله تعربون نبوينا اوكي ناي حاو ابراي نفالت نكبابر احواتنا ስለዚህ باخبرتي خملش مالتي حدتي በብእዋኑ ብስተፈላለየ ክስታይ ዝብል ዝወፅእ መግለፂታት በትናይ መሸለኽ ገለ ዝብል ክጅምር ቅድሜና ከም ውድብ ዝመለሰ የለን ቅድሜና ብውድብ ደረጃ ቅድሜና ዝመለሸ የለን ነዝብ ምኹናን ማለት እዩ ሓደ ብዛዕባ ናይ ወያኔ ክትብሎ ፀናሕካ አቡራይ حاو أبراي 10 جيجاتات ناي وياني انت تقيسكا أنا 10 خطقس خيلي أتصبيق أسلز فلتم 10 انت تقيسكا أنا 4 خطقس خيلي مخنياتو أتصبيق أسلز فلتم نسوم كأنا ويحسل صراحكم مالتي حزب تግራይ ካብ ዝኾነ ይኹን ካል ኣካል ንላዕሊ ብወያኔ ተበዲሉ ክበሃል ይካል ምክንያቱ እቲ ኣብ ኢትዮጵያ ብፀንሐ ማእከላይ መንግስቲ ናብኡ ጥራሕ ኣቋሚቶም ንህዝቢ ትግራይ ክንድቲ ዝግብኦ ቆሊሕ ከይበልዎ ከም ዝፀንሑ ኩላትና ንፈልጥ ኢና ኣብ መጨረሻ ከዓ ክሳዕ ክንደይ ተጋጊዮም ከም ዝነበሩ ንህዝቦም ይቐረ ዝበሉ እዮም ማለት እዩ ሓደ ግዜ ከም ዝመስበልኩ እሞ ኢሳያስ ከይቕረ እንተበለ ንኤርትራስ ክትቅበሎ ዲኻ ኢላ ሓቲታትን ነይራ ሓንቲ ሃብትና ኣብ ሓደ ቃለ መሕትት ማለት እዩ ናይ ህዝቢ ውሳኔ ዝኸውን ህዝቢ ኤርትራ ብምሉኡ ይቕረ ኢሉ ኢሳያስ ተባሂሉ ንኢሳያስ ምሕረት እንተገይሩሉ ወዮ ውሳኔና ህዝቢ ንቀበል ንብል ስለ ዘለና ኣነ እኳ ይቕረ ኣይብለሉን ግን ውሳኔና ህዝቢ ነኽብር ንብል ስለ ዘለና ብምሉኡ ህዝቢ ኤርትራ እንተዳ ይቕረ ኢሉሉ ካብ ውሳኔና ህዝቢ እነምልጦ ነገር ኣይህሉን አንተ እዚያ ትግራይ ዝኹሉ መሳርያ ዝእክብዎ ዘለዉ ንኤርትራን ምድማር እዩ ንኤርትራን ምጥፋእ እዩ ዝብል እንተደኣ ሃልዩ ንኤርትራ ክጥፍኡ ሓንቲ ስጉምቲ እንተደኣ በዚ ዕላማ ዝተበጊሶም ኣነ ኣብ ቅድሚ ኩልኹም ኣለኹ ንኤርትራ ክከላኸል ልዕሊ ኩሉን ቅድሚ ኩሉን መሬት ህዝቢ ኤርትራን ልኡላውነት ናይ ህዝቢ ኤርትራን ካውን ኣብዚ ጉዳይ እዚ ሶይል ኮምፕሮማይዝ ክገብር ዝኽእል ኣካል ናይ ደንበ ተቃውሞ እንተደኣ ሃልዩ ዘይምህላው ሕሾ ኣብ ጉዳይ ልኡላውነትናን ክብረት ናይ ህዝብናን ዋጋ ዕዳጋ ክገብር ዝኽእል ሰብ እንተደኣ ሃልዩ ኮይኑ ሓደ ተቃዋማይ ይበል ግዜኡ ኣየጥፍእ ዋላ እዚ ክንደይ ሰዓታት ንዛረቦ ዘለና እውን ንዕኡ ዝበቅዕ ኣይክውንን ማለት እዩ لذي حدقتهم كاب نقسنتنا جميرنا تنزبلة صعد من عين نقسنتنا من الأولونتنا إرتازت فانس حدش تقالا ساي وانتوانا أبزا قدايزي واقع داقا يقبريلة أي أمنيني أبتنا لأولونتنا إرترا يأمنيهم إلى زعمتو انت زي أمنو هاي نزبل انت زي أمنو خا قال سنا منالوات بحد معلت منوحي بخلته معلت منوحي بسلسته معلتي ولا بعمت منوحي مغنياتو سمون انصرنا متقالوسو جن لولاودنتنا ناصنت ኤርትራን ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት ወያነ ይእመኑ ኣይእመኑ ብዘይገድስ ምመፀ ምክንያቱ ወያነ ክሕጉዝናዮም ኢልና ንናጽነት ኤርትራ ይተበገስና ኣብ ህዝብና መሰረት ጌርና ንህዝብና ኣሚንና ኢና ናጽነት ኣይሚን ቃልስና ተበጊሱ ስለዚህ ወያነ ይእመኑ ብዘይገድስ ናጽነትና ውዒሉ ሓዲሩ ዘይተርፍ ምዃኑ ክጠራጠሩ ዝግብኦ ኤርትራዊ ሁሉ ኣይግባን ግን እንታይ ይጠቅም ንምንታይ ጠቂሙና ከምኡ ክኸውን
نزبل حتو جن مملاشو objectively مملاسو صبوي الصوم سلازا آمونلو منغستي إيرترا أم منغستي إثيوبيا خازل على إيد سلازنا بروم إتي إثيوبيا ني إيرترا مقباطا ولا نحدا معلتون نخيك اتصل حقيزو كم درج امنت نيرو من تزخون وياني وما امنات امنت إيرترا زي امنو نيرو من تزخونو ولا وعيلو حديرو كوات ألسنا اتناس امنتنا زي ترف انت نبره جن كأب حنت معلت منوحي بخلت معلت منوحي بسلست معلت منوحي who knows وعيلو حديرو جن ناس امنت إيرترا عب حزب إيرترا مسرت غيرو استبقس سلزنبرن سلزخونن وعيلو حديرو ناس امنتنا جن بوياني امونو اي امونو بزي قدس ممتصدير ስለዚህ እዚ መሰረት ጌርና እንተ ተረዳናዮ ጽቡቕ መስለኒ ኣብቲ ናይ ምስ ኢትዮጵያውያን ምስ ሓደ ወገንካ ምስ ተኻልእ አንጻር ተኻልእ ደው ምባል ንዘይወፅእ ቃልሲ ወይ ከዓ ደም ፍሳስ ኣይዕድም እንደሆነ ዝብል ምናልባት ሓውህያቡ መስለኒ ከምኡን ሓው ሓሰን ኣሕመድ تزاربو قدايني ورحده نحنا انصار زخونه اكلنا حزب اثيوبيا اي كنا ابغل خفالنا يتزربو حوبشير انتاي بلنيرو حزب تግራይ حزب امحرا حزب اورومو كلهم حزبتاتنا اثيوبيا بحدحدهم سلام غيرهم كنغرو يتدليتنا يزخون يكون ايرترا خون زغل اب ኢትዮጵያ ኩሉ ዝኽእል ሰላማዊ ጽልዋ ንኤርትራውን ድጸልዋ ምዃኑ اب ኤርትራ ኩሉ ዝኽእል ሰላሙን ልክዕ ከምኡ اب ንኢትዮጵያ ይኹን ወላ ንከባቢና ክጸሉ ዝኽእል ይኹን ስለዚ ሕማቕ ናይ ከባቢና አይን ጽበን ንሕና ኣብ ጎኒ ናይ ሓይልታት ናይ ትግራይ ኮንካ ፀረ ዝኾነ ይኹን ኣካል ናይ ካልእ ኢትዮጵያዊ ደው ምባሉን ኣይንድግፍን ኢና አይበልናን ክንብልውን አይኮናን ማለት እዩ እዚኣ ክትተሓዘለይ ደሊ ሓደ ካልእ እዚ ግንባርና ምስ ኣብ ጎኒ ህዝቢ ትግራይ እንተዘይ ኮይኑ ኣይዕወትን ዝብል መበገሲ የብሉን ግን እንታይ ጠቀም ሕጂ ንሓይልታት ናይ ኣብ ጎኒ ናይ ሓይልታት ናይ ትግራይ ኮንካ ምስራሕ እንታይ ጠቀም ዝብል ግን ክምለስ ዘሎ ኮይኑ ስምዓኒ ሓደ እንታይ ብምትእትታው ናይ መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ትግራይ ወሪዱ ዘሎ ሓደጋታት ቀሊል ኣይኮነን ህዝቢ ትግራይ እንተበዚ እንተበቲ ብመንግስቲ ኤርትራ ሓዲርዎ ዘሎ ጽልእን ቅርሕንትን ቀሊል ኣይኮነን እዚ ጽልእን ቅርሕንትን እዚ نحنا ازخلت حزبታት እዚ ዘለዓለም እንዳተባሰን እናተደመየን ክነብር ዝተፈርደ ስለዘይኮነ ብመንፈዓትና ነቲ ዘሎ ኩነታት ከነሕድሶን ከነጸብቆን ስለንኽእል ብሕማቕና ከዓ ነቲ ሕጂ ወሪዱ ዘሎ ሕማቕ መመሊስና ክነኽፍኦ ስለንኽእል ንሕና ህዝቢ ትግራይ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ኤርትራ ፈጺሙ ቅርሕንትን ባእስን ክህልዎ ከም ዘይብሉ እዚ ክልተ ህዝብታት እዚ ተራዳዲኡን ተሳሚዕን ክነብር ዝኽእል ምዃኑ ከነረድእን ክንሕግዝን እንተኮይና ኣብ ጎኒ እቲ ህዝቢ ኮፍ ኢልካ ዝስራሕ እምበር ብማዕዶ እናተፈኻኸርካ ዝኸውን ነገር ኣይኮነን ካብ ዝብል እምነት እዩ ግን ከዓ መበገሲና ኣዚፍ ትግራይ ክሕግዙና እሞ ክንዕወት ኢና ዝብል መበገሲ ከም ዘለና ጌርካ ምግላጽ ቁኑዕ ኣይኮነን ካልእቲ ምናልባት ኣብ ትግራይ ናይ እስላም ኣሕዋትና መሰል ከም ዘይብሎም ጌርካ ዝግለጽ ኣነ ቁኑዕ ኮይኑ ኣይስምዓንን እቲ ኣብ ሓንቲ ከተማ መስጊድ ክንሰርሕ ኢና ኣይትሰርሑን ኢኹም ዝብል ባእሲ ከም ዝነበረ ርዳእኒ እዩ ግን ከዓ ኩላትና ከም ንፈልጦ ኣብ ሙሉእ ዓለም ትግራይ ተቐዳመይቲ ንምስልምና ዝተቐበለት ኣፍሪቃዊት ከባቢ ምዃና ኩላትና ንፈልጦና አልነጃሲ ኩላትና ንፈልጦ እዩ ብኽብሪ ከዓ እንኮላይ በቶም ክርስቲያን እውን ተኸቢሩ ዝነብርን ክሳብ ሕጂ ታሪኻዊ ቦታ ኮይኑ ዝግለጽን እዩ
ስለዚህ አደ ቀዳማይ ክርስትናን አደ ቀዳማይ እስልምናን ከባቢ ምዃኑ ንዓና እውን ዝምልከተና ምዃኑ ምኽሓድ ዝግባእ ኮይኑ ኣይስማዕንን I think ተዘይተጋገ ኩለን ዝበልኩን መስለኒ እንድሕር ተሪፉኒ ባዕልኩም ሓብሩኒ ናይ ሳልዋ ግን ስለዘየላ ድሓን እትረፍኒ شكرا لك استاذ يوهنس شكرا لك ناتي نيرا زيت ملست معلش انت طيب اسرع بالكار ولا انت حاوي هانس انت هيدا نيرا مستا تاشموسي ويانسي كال امارات نيروم دي نا ايرتراسي ناسنت هاي نقبلينا قبلو يخولو دو نيروم يم ابتو وانتي لك مخنياتو بسممع سلاز اتوسي حجي زي أنكو نناصرة إيرترا زي أبصح جزء سلسلة الدجاجة حتى كذا لهم كال قبلوا يخلوا نيرهم يقطعوا أي كونن أي قبلنا قبلوس يخلوا نيرهم يوم زي مجلس اللي كنا ويغني اللاد ما بتي لزوب ملصقة يغني أوكي كال قبلوا أي كونن يوم مخنياتو أب political programهم مثل بهرات مثل نايزخون يكونوا حزبي بسلامون ديمقراطياون بوسانينا حزبي كراغص الله زبل اقميطم يمابتي بروجرامم من انت حزبي ارترايلوم زقمطو غن ايكونن مسرتو من انت حزبهم يلوم زقمطويم اتمسر سوسانينا نايزخون يكون حزبي بسلامون ديمقراطياون منغدي كراغص الله يلوم بروجرامم سلازقرو زقمطو زيان حزب تግራይ تطقم نهزب أورومو تتأكم إذا حجز كاتولا زلو زيرناون قليهم مالتيو زيرناون بزا مسرت زيا بعنك سلاسان شعات نقولو أبتي ناتهم شارتر عميت أما زلو برفرندم ناس نتنا خنا راقص نخيلينا زولو زلو نعومون تقلقليا سلازي بقدامنت ما انت هزبي اترايلوم زعمو توايكونن كان مسرتو دليتنا هزبي برفرندم كراغص الله مسر سوسانيو برفرندم كراغص الله زبل متكلاو امنت سلازلوم ازيان حزب ارترات تتقم نعومون تتقم حجي كاب ايثيوبيا خفلين تداد اليوم بتا اقميطوما زلو حجي بسلاماو ديمقراطياون منغدي كلاو كفاتحو مخالو نيرم unfortunately ابز الدماوي ኩናት አተማሎ ማለት እዩ ስለዚ ትመተክአታ ኸነይሩዎም ዲዩ ንዝብል ብመትከላዊ እምንቶኦም ዘቐመጥዎ ስለዝኾነ ብዘይካ ካልእ ክብሉ ኣይክእሉን ነይሮም እዚኣ ግን ምእንቲ ህዝቢ ኤርትራ ክሕሾ ኢሎም ዘቐመጥዋ ዘይኮነስ ንዝኾነ ይኹን ውፅእ ህዝቢ መሰሉ ክረክብ እንተደኣ ኮይኑ መሰሉ ሕልው እዩ ዋላ ብቲ ናይ ዩናይትድ ኔሽንስ ቻርተር እውን ዝተቐመጠ ስለዝኾነ ቴንክ ዩ شكرا لك استاذ بشير اسحاق اي تعليق على كلام استاذ يوهنس ملش لا انا حاسه اعلق على الجميع عشان اختم مش احسن لا لسه في ناس ربيعين وبعدين صراحه يعني اليوم توعيدكم انتوا واسملاش مع بعض مساله مهمه جدا جدا ولازم نستغلها صراحه والنقاش نقاش هادي ونقاش موضوعي يعني سوري سوي ناس بقصرك عندي بجاها بشير بجاها نزجزاك نقول طيب انتهي اذا كملش هنا لنا مالتي وزانا يسال انا زي تداغي مزبحال زحبتنا سالوها خمتاي كسمعتو ايفلتن أب سلطان زمصحاس بوياني ها إلى تصحف نيرا دحرايك next كارزاي كتكون يها جن ولد بلون نيرا سود حنقدفو جن بشير يفلت ندحر تجاجيها قبل نخيل يحجي زي كوميشن أب كوميشن كمرح كله حو بشير أب لندن ماتيو زفولت أناجر يا خزارب زخلو سندناي بعال حو بشير زدالو وزن ورس أنا جزات يوم نيرة ناي بايتو ناي كله ناي كيدان أولات زنورو خاب كيدان وسعي زنورو أولات مالتي
مسزاتهم كا كل صبصابي ليخه بشير فلتي اكتوبر كجبريو على كلتشحن 11 اكتوبر يونيرو تناي مجمريا قصرانا انا خا انها بشير دمسكرو او تحجسكو بشير ابز مصيو كلهم كحجزوكم قلتيفا خمصيله شعونا بصراح سلازنوركو ناي 3 ورح عرفتي بزي دموز وسيده كان اوغست تحيزه او ينير مالك اكتوبر ودي اخملس منتي اكتوبر مس كونه نوفمبر تساغيرو تبايلو اتي غباي ناي بايتو او وشت تحنت ورحي ولا حنت استجبرت نجر يلا ولا حنتي قلت حسوبو ناي 3 ورحي زعكل او صريحه قال توسخ عرفت سلا زينبرن تمليسي قلنا تشعوز تفتر 4 جنبار مرحو خينه سلازي خابتي بعلو بشرون كغلص صنحي كاب كيدان وصاي زلو دبات مكتل ابون بري حازو تباهيلو استجبر سمح مسرت انا مكتل ابون بركينه السخان فرويني بحسن نركم شو مسكون السخان فرويني فرويني بخالي امصيا انا جن كاب كيدان وصاي توم سيفيك ابو نايتي سكرتاري بومبر هونو كيدان ابومبر يحز كاب كيدان وصا زلو خا مكتلا بومبر يحزو يتباهيلو مالتي اتسمع زينير بزم مسرت كاي انا مكتلا بومبر كيني نزي ام حجي حساب بباراشوت وريت كادولون مليوم يوم حساب كمزا حجي حبتنا سالوا زبلتو زبلوهم سلازي once and for all بشير بزعوازي نوتومنا عايزي امنو نعخان تامنو من الوقت اذن تجلس كالهم صبوا مثلا يا ايش اسمه خليني امشي الحمام واجيك بس ممكن دقيقتين. طيب تفضل. تفضل استاذ استاذ يوهنس. الو سيد احمد حط له انا بقى مستني. سيد احمد تفضل. اوكي سيد. معلش يا حب الدين معلش يا عبد الواحد. سوري كجمرته؟ اوكي. اولا السلام عليكم دهان دمسهم دهان رويلكم ورودايز كل استاذ بشير كمون مجموعه الحوار تقولكم نابت عم صبو يغنلنا انا كن حنت نغر الله تردان داي قالت بزعبه تግራይ كنزارب እንኳንናስ ከም ሃገር ዲና نزارب دلنا ከም ክልል ዲና نزارب دلنا ከም ሪጂናል ሱፐር ፓወር ዲ what is it ማህናቱ ከም ዲ ሰዲገል ማህዲ الله يرحمه እንታይ ብነሩ يا ديمقراطية فشلت إلى ملا أتم أمر يقوم يجريلو هجي مبزحتن تن ودبات دنبرانا ولما مقاومة تي أوز نبرة وضع ناي ويعني أبتي بيك باورن كولو دو وود اللومبري حجي شعود يجور الكاس تي سابسنوم تعدم كولوس حجي سنتح جورنا ننسب زلنا وايدن أكينا دين الزارب أكينا زين جواسه at this moment in time they need us more than we need them هو ذبحلهم يمدلي ذلهم بري نساتهم كم دحجي حاونا يوحنس قلت تنهي نحزب تግራይ አብዛ መቆለዚ አጥቦስ ወንሳቶም يم مهنياتي instead of looking forward they were looking نجبهم نخبدهم ناي سلطان سخران ابزي بصحوهم نسوخ اخلهم كاني the whole region حجي embedded كوينناو سودان تبلكا واتيالا جيبوتي تبلكا واتيالا كينيا هاي ترفتا واتيالا صوماليا اتيالا ايجيبت كبزهن up to دريت سي خمان مهناتو حجزين دحك هون كوينسي اذا كله مسؤول كوينا زهم غورن ولدلناس how is it going to be don't you think that regional settlement in the home كوينسي ابينا يشترنجينا هنا ابتدان which jigsaw puzzle are we going to fit thank you شكرا لك استاذ يوهنس لك قال ملسينو اوكي مچس ابينا يعني كاتاغرايز نغبرم زبل ነገር ቀዳይ ነገር አነ ብዙሕ ግዜውን ተዛሪበሉ ነይረ ካብ ዝሓለፈ ዓሚ ኖቨምበር
جميرة وياني زبحال نجر انت زي تلعلي يحيش زبل معناته إذا حجزك على الزلو بدرجة تودب وياني زبحال نجر زي كونس حزب تقرايو اتي عب العليو بدل دسكم زلو تهزبي انبر اتي ودب كم ودب طرح يكون لذي نعاي كم سابجكت ون زول علي يكون انا ابز وان زخم نوياني الكا مزراب قل كا تهزبي اي بيدو اي بغرو عبل عليو زي بحال حدقاتات يزون بولو بوغني مس وياني ويكا مس حزب طرح حزب تግራይ طرح يكون زمدنا زبل امنت يبلي مس كلهم كحجزنا زخلو غربابتي قبل علينا وينعنا حاجز نمهبكا حدش نجر يكونن اب لولاونتنا واقع دغا بزي مغبار ني قالسنا نفتحاونتنا كحجز خل زبله بملؤ مقبال صغايو زبل امنتي زلني ازي كاب سودان انت مصيو مرحبا كاب جيبوت انت مصيو مرحبا منكا ابزا اوان ازي اجرنا ملينا كننقساسلا نخل اوبجكتيفلي كاب تግራይ انت زي كوينو كاب كبابيتات كخون زخل ايكون كونتات تغيرو كاب سودان كنبغس انت خيلنا زبلصه كاب سودان نوغسلو كونتات نيرو ግን ኣብ ሓደ ዝተወሰነ እዋን እዚ ተቋሪጹ ናብ ትግራይ ተሰሃጊሩ እዚ ዝቆረጸሉ እዋን እንተ ደኣ ኮይኑ ኣብ ዝቆረጸሉ እዋን ከዓ ኣብቲ ባህርያዊ ቦታና ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ምብጋስ ጥራሕ ንሕና ዝኹሉ ኣብ ሕድሕድና ዘባእሰና ዘሎ ነገር እኮ ኣብ ባህርያዊ ቦታና ዘይምህላውና እዩ መበገሲና ባህርያዊ መበገሲና ኣብ ውሽጢ ኤርትራ ጥራሕ ክኸውን ዘሎ كمو هنجبر سلازي كألنا بحمقنا خاب جروابت نبجس لزلنا ككمتي بدرجات يا جروابت خلوا الناس الجمجم بهندو درجة بوليتيكانا نتغيرن نتفعلين متصالو نحنا زجبرنا جرنا نزلنا في الليات كنا دحين تداخل ناجن أبهريا وبوتانا خن ملسالنا أكاوشت إيرتراينا خن بجزلنا بقرب خن مهروز نخل كابزي كبيد حدقا وريدوم نحلو خلو حزب تግራይ ካብ መሬቶም ከይወፁ ተዋዳዲቦም እንደገና ካሞት ወፂኦም ኣብዚ ሕጂ ዘለዎ ደረጃ ክወፅሑ ዝኽኣሉ ኣብ ውሽጢ ህዝቦም ተሓቂፎም ስለ ዝነበሩ ጥራሕ ንሕና እውን ኣብ ውሽጢ ህዝብና ክንሕቀፍ እንተኽኢልና ጥራሕ ኢና ክንዕወት ንኽእል ዝብል እምነት እዩ ዘለኒ شكرا لك سوري ممكن can I come back دقيقة أستاذ بشير أيوة دقيقة أستاذ سيد بشير إسحاق سامعني؟ سامع أستاذ يوهانس سهدبك في موضوع الباراشوت ده واحد والمسألة الثانية ضروري تعقب على كلام اللي قاله في موضوع الوياني وإنه خطر وما خطر على إريتريا والأشياء دي كلها يعني. طيب أول في مسألة الوياني وما ويا في مسألة الاستشهاد الشهود ده كان سنة ما في ما محل نقول اول انت الموضوع ذاته الليله الندوه دي كانت بتاعي انت جبت لي يوهنس واخذ ربع او ربع اذا ما كان نص وده ما كان فين لانه لما كان هو انا امتنعت انا كنت لكن امتنعت عن الدخول في حاجات زي استاذ بشير وما حس انت تحت له هذه الفرصه كلها استاذ بشير استاذ بشير ان هي مناظره بينك وبينته كنت استعدت لها بطريقه استاذ بشير اول حاجه ما عندك مشكله حسه خليك استاذ بشير اسمعني للتوضيح يعني انت ضيفنا الاساسي وهو والله في صدفه والله ما كلمته ولا خلاف وزر من الكلام ده واحد وثانيا طالما هو جاء وانتوا الاثنين بيناتكم احترام وتقدير ومختلفين ليه ما نتحاور حوار مباشر انتوا الاثنين هو على راس الناس اللي بيقولوا دعوه مع وياني وانت على راسك تقولوا ضد وياني فبالتالي يعني حوار في اطار الاحترام لا بس اخذ وعطاء لا ده كلام قلته ودي فرصه نادره جدا صراحه يعني لازم نستغلها يعني لان يوهنس بالذات ما عندي معاه مشكله في بس تمام واصل تفضل ما عندي معاه مشكله على الاطلاق يعني تفضل واصل
انت ما شفت ناس تعاملنا مع ناس يهمس يعني ده ما ملائكه اذا تعاملنا مع بعض الناس اللي كنا نشوفهم في تنظيمات اسماء ما داير اقول. على كل حال يهنس ده ما راجل انت حبوب، انا بعدين صاحبي هو ما عندي مشكله، اذا قال هو ما صاحبي ده مساله ثانيه، لكن انا صاحبه. طيب خلينا نجي في ايش اسمه البرشده والحاجه. موضوع البرشده اول حاجه. لا برشده خليها، برشده خليها. كان في شنو تعرف، كان في لخبطه شديده جدا، كان في تدخل اسلوب رهيب في تكوين القياده. دي ما اقدر اقول لك حاجه. كان في تدخل، يوهنس ما كان موجود اول، يعني عشان ما نقول عليه كده ولا كده، ما كان موجود. ولما جاء هو جاء باسم التنظيمات خارجه، لكن الوقت ذاك تنظيمات خارجه انا باذني ده سمعتها الجنرال هم ده تقدفهم بلو كده يعني بالطريقه زي دي، اذا ودبات كده اي بلين ودبات كاب كده وزاي منعوا تاكبوا تحت الشجره يجمعوا قولوا كده ما لكم حته ايش يعني. كانت في لخبطه، كان في عمل بتاعت فتنه عديل في داخل الفتنه اللي زرعت انه من التحالف جزء ياخذ وجزء ما ياخذ. قصه اللي حصلت يعني كان في حقيقه كان في تدخل قبل اواسه، في اواسه وقبلها وبعدها كان في تدخل للدرجه اللي انا بتذكر حاجات، يعني بتذكر حاجات لما حصلت جوطه مره انا واقف كنت الجوطه دي قاعده زي صار حلوي معروف كان زي صار حل يعني، والناس اللي كانت تجي كانت تؤخذ واحد ورا الثاني، وكان يونس يمكن كشخص ما مشارك في الحكايه، ما كان موجود. الكلام اللي قالوا ده صحيح، هو انه كان جا وبتاع انا بالذات يعني كنت بستعين بيهنس وتعال وكذا، وكنت هو يعرف يعني في لندن حتى تعال اكتب كذا اعمل كذا اعمل كذا، ما كان في اي جراج انه هو يجي ولا يكون بتاع، ما كان في مشكله. لكن انا كنت بشوف انه في بلان عشان يضربوا بين بعضنا البعض. التصرف بتاعهم، القياده اللي جابوها بالمناسبه نحن كنا 9 قلنا قياده المكتب، هم اللي وصلوها 21 نفر كده يدخل من خارج المجلس. لا الراجل ده اكتفلي كان شغال، وانا ايوش انا اقدر اقول لك قدامه المساله دي كان في بلان. انا قلت له نمنتاي 5 قبرين كم دين لايك قبرينهم كده بالحرف الواحد، مع انه الراجل ايضا انا ما بقول لك ما كان عندي معه، كان عندي معه علاقه قريب، انا اللي كنت اقدر اقول له لا واقول له كده، كانت عندي معه علاقه يعني بالند بالند. انا ما بعرف الملابسات اللي جابها يوهنس نائب الرئيس، لكن انا سمعت هو كان ينتمي للمجموعه اللي جابوه بحجه انه من جاب القانون ذاته اللي بيقول تنظيمات خارج التحالف يبقوا ما كان في تنظيمات خارج التحالف الا 1 2 3 يعني. كان في تنظيم الانقاذ طلعوا ناس هنجموا، طلعوا ناس نصر، طلعوا يعني مجموعه بتاع نفرين 3 يعني. المجاميع دي اللي كانت تطلع اذا كان في تنظيم يمكن يهنس وعمل وحدات مع بعض التنظيمات الكامله، الاخرين ما يعني تنظيمات اغلبيتهم بالمناسبه بعد ما عملنا المجلس ويهنس يعرف هفيفهم كم هفع اللي كانوا بيقولوا عليهم ده اي ما لقيناهم. البعض منهم لا، فلان مشى اسرائيل، فلان مشى وين ابسو بركات التحرير، فلان ما في كابشم. جمعوا لك ناس من وين وحاولوا يضغطوا التحالف الديمقراطي، حاولوا يهمشوا التنظيمات. فالكلام ده انا ما بشهد فوقه، لكن يونس ما كان موجود وده حقيقه يعني. انا بقول ده اذا في اي مؤامره هو ما اشترك فيها، لكن كان في مؤامره لاضعاف مجلس ضعيف عشان يدخل، هذا كان موجود، المساله كانت موجود. نمشي فيها حسه بغض النظر من المساله زي دي ملابسه مين رشح يهنس وكيف جابه ما بعرف. سمعت انا بعدين انه والله الراجل ده جابوه لانه هو يمثل التنظيمات خارج التحالف، لكن تنظيمات خارج التحالف تاخذ نيابه. مين اللي اقر الكلام ده؟ ما كان عندنا قانون تاخذ كده. مين اللي اقر كلام زي ده؟ هو كان بيتصرف الراجل على كيف جيب انت ده وانزل. على كل حال انا ما بحمل يهنس، ولا عمري ما قلت لي يهنس انت جيت بباراشوت، ولا انا كنت اشتغلت مع يهنس واشتغلنا تعاوننا بالمناسبه في حتات لما
قيادة المجلس اللي كان الوقت ذاك عملوا معانا مشاكل، أنا ويهنس مع الدكتور يوسف اشتغلنا شغل كويس يعني لغاية ما نصل المؤتمر الاجتماع الطارئ بتاع شو اسمه. فما في حاجة أنا أقولها هنا في الحتة دي إلا المسألة دي. خلينا نجي في المسألة الأهم، هي مش الشيء الشخصي، لأنه ناس قالوا له أنت برشود ما برشود، دي كلها يا ريت بس كانت تبقى بتاع يوهنس دي بس، وكانت أخف يعني. الأشياء اللي كانت تحصل حاجات أصعب منها. يوهنس على الأقل رجل نحن نعرفه ويعرفنا، ويعني حتى يوهنس يعني كشخص بالمناسبة، أنا كنت بتكلم في بداية الندوة إنه الناس ما تحسب عليهم لكن من اللي ما يعملوا كونتريبيوت. يوهنس مش الباسيف اللي ما بيعمل. يوهنس إذا ممكن يعمل كونتريبيوت، يعني أنا ما كنت بقول التنظيمات مش عشان كثيرة أو عشان قليلة، عشان how can they contribute، كيف بأيدياس بتاع بالشغل بكوميتمنت كده يعني. نجي في القصه بتاعت الناس بيقول انه الويانه ما يشكلوا اي تهديد للسياده الوطنيه. ايوه انا قاعد اتكلم في الحته دي، انا داير اتكلم. انا داير اقول له يهنس وبكل صراحه ووضوح، داير اتكلم. اولا مساله تجراي اليوم وتجراي امس ذاته ما واحد. تجراي امس زي ما قاعد اقول لك انا، الافاعيل اللي فعلوها دي اللي عملوها من تحرشهم بالمجلس، من محاولة إسقاطه، من اللجنة التحضيرية لما جات من بدايتها خلق إشكاليات أمامها واعتراض على هذا واعتراض على ذلك ووضع الأعراقيل قدامها، خلق الفتن بين المكونات الموجودة اللي عملوها. يعني اسمها دي كلها كانت دلائل إن هم المجلس ما دارين يمشي لقدام. خلق الشباب، جابوهم شباب السقطوا في أواسا، جمعوهم انا ما داير اسمي اسمائهم، جمعوهم بما فيهم اللي كان رئيس المفوضيه، جمعوهم وجابوهم وجابوا معاهم يوسف قبرهوت وجابوا معاهم حاجات كده وجمعوهم في دبرزيت وجابوا ناس سموهم شباب من هنا ومن هنا زي سماسرة انطلقت في السودان وين والقروش تنصرف، وجابوهم بصراحه قاعد اقول يهنس ما كان جابوهم وجمعوهم في اواسا. والكلام اول ما جينا انا ودكتور يوسف وتولدت دارين نخش، تعالوا قالوا لنا بعد 3 يوم 4 يوم الزول اللي قاعد في المنصه these people let us challenge them. انا قلت له ما تعمل تشالنج للسياسه ولا جاي تعمل تشالنج لنا نحن؟ انت الخاتينه في الكرسي ده، انت الكلمتين دي اللي تعلمتهم حسه في اليومين دي، بعدين انت جاي تعمل تشالنج للمجلس ولا للتحالف ولا داير جاي تعمل. اذا انت جاي تعمل تشالنج للمجلس لا مرحبا بك والله لا جابك بالسلام، واذا انت جاي عشان تعمل تشالنج للسياسه خلينا نشتغل مع بعض. فوصلت الامور لدرجه بتاعت اهانات ودرجه بتاعت ما تتحملها، يعني درجه ما يتحملها، اساءات شخصيه بتاع حاجات كثيره زي كده. انا ليوهنس خلينا الكلام التفاصيل ده ما في منه فائده، لكن انا داير اقول له حاجه ليوهنس. يا يوهنس اليوم اخوانك، خلينا انا اخذت له بالتفاصيل الكلام اللي قاله حسن احمد قال له البتاع مشلقين وبتاع التجراي براهم اثاروا المسلمين بتاع اريتريا. انا اخذت لك بالابيض والاسود، اثاروهم بحاجات زي دي. اليوم وذر يو لايك ات اور نوت في خوف وهلع من التجراي تجاه القطاع ده نص اريتريا. تعال نمشي ثاني في الشيء القطاع اللي المؤيدين للهدف ما تقدر تقول لهم ماينورتي في اريتريا. القطاع البائي للهدف بصفة عامة يأيدوا بتاع كده عندهم موقف معادي تماما من التجراي والتدخل بتاعهم في إريتريا. تعال الإريتريين اللي طردوا من التجار وغيرهم من أديس آبا بالآلاف وهم وأولادهم موجودين عندهم ينتحروا معك لو جبت معاهم التجراي في إريتريا وتعاونت معاه في هذه المرحلة. ضف عليهم من الوطنيين الإريتريين كمية كبيرة. أنا بقول المجموعة اللي قاعد تقول نشتغل في الوقت ده، بالمناسبة في الوقت ده أنا أنصح أخونا يهنس ومن يشبهه، وهم قلة قليلة جدا في داخل الكبس أيضا، قلة قليلة. لو الكبس طلعت من المؤيدين للهجرة وطلعت من الوطنيين الإريتريين اللي قاعدين يقولوا لا، اللي يفضلوا هم أبواق برا في الإعلام. أمس يهنس كان بيتكلم يعني
في ابواق اعلاميه شغلوها، من ضمنها هو امس انا اطلعت الرسات قال نحن اسسوها بقروش، لا في زي الرسات اسسوها بقروش بمليون الف ابواق كثيره جدا، ما عدا الابواق المدفوعه الفلوس دي. ويمكن البعض انا ما اقول يمكن بناس يوهنس اللي يعتقدوا ممكن العمل معهم في هذا الوقت، انا انصح اخ يوهنس واقول له انتم in the very few minority the Eritrean people بالكل الكثره بتاعه منتخبات مرتفعات ومسلمين مؤيدين للهجرة والمعارضين ما مع العمل مع التجراي especially في هذه المرحله. زمان عملنا معاهم ما عملنا معاهم، بعد كده حنعمل معاهم ما حنعمل معاهم، دي كل سؤال. في هذا الوقت اي زول يعمل مع التجراي متهم. عشان كده I would have preferred القوة اولا الناس ما عندهم ثقه فيكم. نمرة اثنين نمرة اثنين الشق بتاع الصف الوطني الإريتري حصل شق بسبب المسألة دي. ما تصبروا السياسة ده، ما أنا ما قاعد أقول السياسة يقعد، لكن لازم حتى في وقت الحرب دي انتظروا 5 شهور 6 شهور الحرب ده حتنتهي. بعديها خلينا نحن كمجلس وطني نقعد ونشوف إنه والله نعمل مع التجراي ولا مع روسيا. Now while الوار دي is going on الويجنج بتاعه تياني ونعمل والجبهه الوطنيه والجبهه العظيمه والجبهه التجراويه stop that. اذا ما بقى كده حيحصل polarization very acute polarization في داخل المعارضه الروسيه، وحصل البولاريزيشن لمصلحه مين قاعد يحصل البولاريزيشن. اذا نقدر نحن برانا من داخل بلدنا ننتقل اهلا وسهلا. ال20 سنه اللي قعدناها في ويان اذا في ما عمل عسكري عملتوه يا يوهنس وانطلقتم به لغايه اريتريا، حاسه داير تعملوا وقت الحرب والتجراي هم اي سمعين في وقت زي دي، في وقت العواطف بتاع الاريتريين كله يجت. وانا زي ما قلت لك لو قعدت في ماب كده خطيتها من هو الشعب اللي يقبل الليله التجراي اذا تحالفنا معاه؟ فقط مجرد ما تتحالف، وانا رجل سكر زي يوهنس ما عاوز يتحالف، ما عاوز هو الشعب الاريتري يزعل منه يعني او يقول عليه انه هو يعني هو موقف زي ده في وقت بتاعت حرب ما يتقال. بعدين اذا انتهت الحرب دي وقامت دولة تجراي ولا قامت بتاع نشوف بعدين وما براكم وما مع ناس ما عندهم علاقة بالمجلس الوطني، ناس المسميهم يانس عناصر في قاعد يقول هو انا ما بعتقد هي فيه، وهي اسماء كده جديده حسب قاعدين نسمع. لا يصلح يهنس ولا يصلح تنظيمه ان يمشي في هذا الاتجاه. اللي ينفع هذا الوقت ليس از ابستين من الحاجات دي. رب نقول ان شاء الله الحرب دي ما تجي في اريتريا ونتفرق للنظام بتاعتنا، نحارب النظام نتكلم ضده نعمل. خلي الايكويشن بتاع التجراي ده اوت من الايكويشن. الفاريبل بتاعت التجراي ليت اس بوت ات اوت اوف ذا. داير اقول يهنس حته واحده برضه، انا داير اقول ودي النظام برضه المفروض يسمعني. اريتريا كانت جزء من اثيوبيا وحصل حروب كثيره وحصل بيننا وبينهم واريتريا انفصلت. انا عندي اعتقاد الامبليكال استغلال استاذ، استغلال كان استعمار وبقى استغلال. ايوه انا معك، استغلال. اريتريا استغلت. بعد الاستقلال أنا الكلمة دي جبتها من الجزائر، يعني الجزائريين قاموا عملوا شنو؟ قطع الحبل السري بين الجزائر وفرنسا. قطع الحبل السري ده كانت فيه أشياء كثيرة جدا. بالمناسبة الجزائريين فرنسيين كانوا، والفرنسا كان يعتبروا الجزائر هي جزء من فرنسا، وما كانوا يستغربوا كيف الجزائريين دايرين استقلال وديل هم بروفنس في افريقيا بتاعت فرنسا ويتكلموا فرنسي والعلاقه التاريخيه والتزاوج كثير اكثر من العلاقه بين تجراي واريتريا. كانت العلاقه بين الجزائر وفرنسا بالذات جهاتها الشماليه. الامبليكال كورد الحبل السري بين فرنسا وروسيا عملوا له برنامج من ضمنه محاربه اللغه الفرنساويه، محاربه حاجات كثيره جدا اللي تربط تجارة العنب، الواين اللي كان يعملوه، العنب المزار، حاجات كثيرة جدا حسب ما في مجال لذكرها بالبرنامج لقطع الحبل السري بين فرنسا لغاية حسب ما انقطع بشكل نهائي. إريتريا أنا بقول إذا ما انقطع الحبل السري بينه وبين إثيوبيا إن إريتريا ما بقت اندبندنت. الحبل السري ده شنو هو؟
النظام لازم يمشي يحارب ويانا ويعمل كده ويمشي بندر. المعارضة تمشي تتحالف مع التجراي وتعمل بتاعه كده. I want the umbilical cord between us and Ethiopia. It will be cut once and for all, once and forever. نحن we are independent country. Ethiopia يحصل فيها شنو؟ For while let us cut this umbilical cord. We tie us, let us put a program. ما في حاجة نحن تخلينا نبقى مع اثيوبيا لأنه نحن we fought and we referendum عملنا وقلنا نحن we separate from Ethiopia. Let us stand as independent country without interfering. We do not allow any interference. المناشدة بتاع لي يهنس in this critical time إذا دارين نحافظ على وحدة الشعب الإريتري، إذا دارين نحافظ على العظمية cutting of the umbilical cord، ما تخالفوا الشعب الإريتري وتمشوا تعملوا وما تستدل. أنا ما عندي قناعة إنه التجراي تنتصر ما تنتصر ما معروف. في أرضها حتجي تكون عندها سيادة ما عندها ما معروف. حتسمح لك ذاته أنت تعمل إيش اسمه ما معروف. هل حيحصل مصالحة بين إريتريا والنظام الإريتري بين التجراي والنظام الإريتري ما معروف. ليت في هذا الوقت it is gambling. It is very gambling عشان أنت تتعامل مع الرينيجيد ستيت. مع حقيقة واحدة الشعب الإريتري جميعا بما فيه نحن لا نستعدي شعب التجراي. هذا الشعب التجراي نحن هو نعيش جانبا إلى جانب، هو جزء من شعب اثيوبيا وحنعيش معه في سلام وأمان. ما نستعدي شعب التجراي، ما نرد عليهم بالكلام اللي هم قاعدين يقولوه قاعدين يستعدونا، ما نستعديهم، لكن نقطع الأمبليكال كورد بتاعتنا مع اثيوبيا once and for all. وعشان كده المعارضين الإريتريين stay away from involving في المسألة بتاعت اثيوبيا. let us wait and see. النظام هو involved عقب نقول له عقب ما تعمل involved. نحن ما نمشي نعمل involved ونعمل جبهات وتنظيمات وبتاع كده في بلدهم ونتحرك منهم. لازم تتحرك في الوقت ده في إريتريا، وحتتحرك حتعمل شنو وبسلاح منو؟ وهل الشعب الإريتري حيقطعك ياكلك؟ أنا قلت لك وبالواضح أنا ما أحب عشان أقسم الشعب الإريتري عن يمين وشمال، ما عدا منطقة بسيطة جدا. الشعب الإريتري اليوم أنصار هيقدف في داخل إريتريا وبرا من الكبسة بالذات مش قلال، أكثر من النص الشعب الإريتري، أكثر من النص الموجودين ديل أنصار الهيقدف وديل تكليف. المسلمين برمتهم they are skeptical شاكين. ما تقدر أنت بأفنجهم كده نتحالف مع التجراي تقول لهم هم ما راضي. إن شاء الله لو أنت صح even if you are right stay away this time. if you إلا أنت you want to تختار your relationship or your friendship in beyond the border وما يهمك الناس اللي ناوقت كاي تغيد ناوقت كاي تغيد بشير قد فنك ودي this your choice. أنا إلا بوكايزن بقول أبوها what I am saying there is Eritrean people ولا regions فني دكاي تقريبا 95% من المسلمين، أغلب المؤيدين للويان كلهم، و90 ولا 99% من باقي الكبسة. Against all this, if you want to move تعمل علاقة مع التجراي even if you are right you are wrong at this time. وأنا أقول a wise man will refrain from such a thing because you don't win by standing against the people. الفيلينجز بتاع التجراي by themselves they agitated the Eritrean people. Who will bear it إذا كان TDF على رأسها واحد سواق عربية ولا كده واقف أي سمعين سلعتك أيديهم إيش؟ لو مسكوه واحد يتكلم في البشر نحن في الإذاعة في التلفزيون الرسمي لويان تجراي اللي هو يسموه تجراي ميديا هاوس جابوا اسمه تخلبرها وجابوا أعداد كبيرة جدا وجابوا الأغنية بتاعت السمعينية الرسمي وكل يوم قاعدين يجيبوها في الاسم وكلام كثير من هذا القبيل. عشان كده أنا بنصح يهنس وغيره من الإريتريين أنا أقرب لك من الجماعة أنا قربك نحن في الجانب الثاني أبهك دفزل إريتريا وقربك أنا قربك
اتقالي نؤذ بالله قربك ولا حق انت خونك دحراي نزاربوا حجي زا وقي خسرت ودا اسليست زي بروجرام ناتهم دو. اوكي استاذ يوهنس معلش اخوانا ممكن تفضل يوهنس. ثانك يو. ብዙሕ እንዲቶ ዛሪቡ ሓው በሽር ግን ኣነ እንታይ ንኩሉ ይኮንኩን ክምልሽ ሕጂ ሓደ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን እዋን መቸስ ህዝቢ ዝደገፎ ጥራሕ ዘዕወት ምዃኑ ኩላትና ንፈልጥ ኢና ندليتن وساني نا حزبن زي خبر نبعلو زفشل مبر كعوات زخل كم زي مخانو نفلتينا اب حدثتو سنه اوان ناي صلاعي بروباغندا زلا على ايد كهلو خم زخل كان نفلتينا اب اوان زي اب لعلي حزب تግራይ بفلاي كا بتي نخلو ناي ميديا تكالات ونينو زلو هقدف انتاي بحال كم زلو نفلتينا إذا قبل على حزب تግራይ انت عينت علاماتاتن كاب حزب تግራይ ني حزب تግራይ كاب هقدفنا لعل كفرح زغبرو زلو ناي استفالالي وفرتات اصبيقنا نفلطينا اذا كن وعلى حديرو حزبنا خامنا يجزع تمكرو ان تمهري اصبيقون تماهيرلو كاب هقدفنا لعلي صلاعي خم زيبلو اصبيقو زفلط حزبنا ምናልባት ኣብ ገገሊኡ ነንበይኑ መጽሓፍ ነንብብ ንህሉና ዝብል ጠርጣሬ ጠራጠር ኣለኩ ሕጂ ብዙሕ ካብ ህዝቢ ኤርትራ ሎሚ ምዝኾነ ይኹን ሰይጣን ተዓራርሕካ ንህግደፍ ምውጋድ ዝብል እምነት ከም ዘሎ ዝፈልጥ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን እዋን ግን ናይ ወፃኢ ልኡኽ ኮይኑ ወይ ብወፃኢ እንደገና ናብ መግዛእቲ ከኣቱ ዝፈቅድ ህዝቢ ኤርትራ ግን የለን ነዚኣ ዘፍቅድ ደንበ ተቃውሞ ኣለውን ኢለ ኣይኣምነን እንደገና ናብ ትሕቲ መግዛእቲ ከእቱ ዝኽእል ዝኾነ ይኹን ተበግሶ ፍልልያትና ገዲፍና ብሓደ ክንዋግኦ ከም እንኽእል ፈፂሙ ጥርጣሬ ይብለና ኣነ ለዚ እዚ ሕጂ እዚ ዘሎ ዝተፈላለዩ ተበግሶታት ሓደ እንታይ ንምግባር እዩ ንዝብል ኣብ መንጎ ዝኽልተ ህዝብታት እዚ ብሰንኪ መራሕቲ ተፈጢሩ ዘሎ ዘይተኣደነ ሽግራት ንዘለዓለም ከምኡ ኢሉ ንኸይቅፅል ህዝቢ ኤርትራ ፈታዊ ክብሎ ዝኽእል ህዝቢ ትግራይ ከም ዘሎ ህዝቢ ትግራይ ከዓ ፈታዊ ዝብሎ ህዝቢ ኤርትራ ከም ዘለዎ እንዳፍለጥካ ክትምህር ሎሚ ንሕና ዞም ንቃለስ ኣለና ንብል ዘለና ኣካላት ተራናን ሓላፍነትናን ጌርና እንተደኣ ዘይወሲድና ፅባሕ ንግሆ ናብ ዘይዛሪ ፈፂሙ ደው ናብ ዘይብል ኩናት ክንኣቱ ክንነብር ሕልናና ዘፍቅዶ ኣይኮነን ዋላ ትውልድና ዝፀሮ ኣይኮነን እዚ ሙሉእ ህዝቢ ዓለም ህዝቡ መመሊሱ እንዳበርከተን እናበዝሐን ክኸይድ ከሎ እታ ሓንቲ ህዝባ እናወሓደ ዝኸይድ ዘሎ ሃገር ኤርትራ ኮይና ኣላ ሕጂ ጎደናታታ ሰብ ዘይረኣየላ ኮይና ኣላ እዚ ሓንሳኣን ሓዋሩን ዶ ክብል እንተደኣ ኮይኑ ሎሚ ብዘይ ዝኾነ ይኹን ላዕልን ታሕትን ንህግደፍ ምእላይ ጥራሕ ከም ቀዳማይ ዕላማና ጌርና ክንወስድ ዝግባአና እቲ ካልእ ናይ ደርፍታት ናይ ገለመለ ዝመፅእ ዘሎ ነገር ብወገናውን ክንደይ ደርፍታት ወፅዩ ህግደፍ ዘዋፈሮ ክንደይ ደርፍታት ወፅዩ ስለንድግፎ ኣይኮነን እዚኦም ኣብ ዝበፅሖ ይብሎምን መሰረታዊ እምነት ናይ ህዝብኻ እንተደኣ ጌርካ ተበጊስካ ብደርፊ ይምፃእካ ሰብ ዋላ ብካልእ ፈኸራታት ይምፃኻ ኣብ ልኡላውነትካ ዝኾነ ይኹን ሕቶ ክፈጥረልካ ዝኽእል ኣይኮነን ንሕና ኸ ልኡላውነት ናይ ህዝቢ ኤርትራ መሬት ናይ ኤርትራውን ከይተቆርሰን ንዘለዓለም ክነብር እንተደኣ ኮይኑ ንሕና ኣብ ህዝብና ክንተኣመን ይግባአና ካብ ህዝቢ ትግራይ ካብ መሪሕነት ናይ ትግራይ ንላዕልኻ ኣብዛ እዋን እዚኣ ንልኡላውነት ናይ ህዝቢ ኤርትራ ዝህድድ ኣብ ሓደጋ ዘእቱ ዘሎ ካብ ህግደፍ ንላዕሊ ካሊእ የለን ስለዚ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ኩነታት
مزخونه يكون تشاريح كان نهجدف لومي كاب سرعه مقلاي مقبار كم قدامي علامانا خنوسدو زغبانا ايو الي زان سوري أبتا ممكن استاذ لا دكتور نعمان محمد الدين. ثانك يو. السلام عليكم ورحمه الله. استاذ نعمان دكتور نعمان لو سمحت لي بس اسملاش كي كده كله مزحجه الزارو له تسامحوا نشتي يحطوا لنا عاخ قرب له دليل كبرحو يوحنس اسملاش بزعبا وياني ابتي زحبكاي مغلصي اتي نسخه ولو نفت بروجرام ما موز نبوري يكون كله أبلع الإيرتران لولاونة إيرترا كله زلك عقبتاتهم قليس كان يركا دخالي شنخ ون نقر من قد دخا بولك درجة كبوياني مستفليو وي كوياني مسوتو يكون وي كأني قلق حالفتي ناي وياني بولك درجة أنصار حزب إيرترا يكون أنصار لولاونة إيرترا ون كم بزاربو زون زي علاوي زخونه حموطات كم زلون درجاتنا في كان يركع على انتهى تحطو خرب الكاز دل درلكو ابزو وان زي تي دي اف يدل تي دي اف بما من انتدعلنا ويانا بعبيو زلو قالوا كلهم كم تيز جالس كايو حزب تግራይ بمولو عسيلو زلو اكالي مالتي من كيركبوا أو شتون تدعيلنا نحنا نبعلو كم أبنتون كنذكرو النخل صادقان تي كان محجي لولاونة إيرترا عمل كيتو بزحز تزاربي كومز عمل سولو قالوت جنرالات بعبيو تي ناي عباي تግራይ بايتو عباي تግራይ زبلو يكونو ولا بعل ميديا هاوس ناي تግራይ يكون ولا قلمله نقول تتግራዋይ صنفوز خيد دلو حدا أكل زي تي دي اف استباهل النصيب وان زلو بقى اتي عقبت زلو بتي تنتنا ذاب كايب زعباناي وياني نعوو دحان نقول قديفنا مس تي دي اف وان زي زخون رخكبات كتقبرون تراحون كمون مس تي دي اف دي زخون زلو ويس كاب تي دي اف وطائي مس وياني بتغد محجز نبركم رخكباتكم بتي نسخات عقبلون تتأمامنولون ناتو مرقد قبل أولاونة إرترا بقو مسرات مسؤوم بفلاي دي تي رخكبات زكاية ذلو ويس بعابي او مستي تي دي اف زبل قال كسابون أبالاتنا يودبكم أبزغزازي مسيومون كابزهابو نزي أبي إرترا زلو سرعات ملقاسترا يخون دا أمبري ولا مش شيطان كمان تعاريقنا ويتعاريخنا كان القصوئنا زبل بزح نقرات سمعني روحجي نزي أغور بسكيخ سبرحان تراخيلكا تير خكب بفلا إذن شوعات اليوم وشمونتي بأبزحالة فمقلتوتيكم زنبوركم رخكباتكم بفلا مسويانا جدرلو ويس بحفش شؤو مستي تي دي اف دبهال درلو بزقوانا زي هو حجي ننتي بيلد هون قبرون حسب كتعملنا إلنا قاليو كلاتنا نفوتنا لو خلو تقاليو فتك الزقبو قديفنا تي كال نتأكسالنا نعمنتنا يسعدكان عب كلت استفالالي اوان كلت فتيمو زفلالي ويفللي زلو نقراتي تزاريو كان مخلت عامت زبولون حجب زقربا جيزي زبولون فللي يالو نعمنا تقد مخلت عامت زبالا تقولاتنا زي نفتوى قال اكسس ناي بحرس بحايلي يكون ولا بحقاو منقستي كنرهبوكو نخلينا زبالا مالتي أبزا قربا جيزي زبالا ها بحرزي أكل نايزي ميليتري كوماند مسكونا زبالا ها معناها هزبي أطراحن بالكلنا مش كله بحرتاتون مش كله مريتون انبر مقاقلنا مثلنا هزبي أطرا أي عين أمنن
መሰልና ህዝቢ ኤርትራ ክንብል ከለና ህዝቡን መሬቱን ብምልኣትዩ ኢሉ ከዓ ተዛሪቡ ኩሉ ሰብ ሕጂ ነታ ናይ ቅድሚ 2 ዓመት እዩ ዝጠቅስ እምበር ነዛ ብዝቐረባ ግዜ ዝተዛረባ ኣይጠቅስን ወይ ስለምንታይ ቀደም ከምኡ ኢሉ ሕጂ ከምኡ ኢሉ ኣብ ዝብል መርመራታት ኢና ክንኣቱ ዝግባአና ወይ ምጥቃስ እንትደኣ ኮይና ክልቲኡ ምጥቃስ ዘይ ምጥቃስ ትኮይኑ ከዓ ክልቲኡ ምግዳፍ እዩ ጽቡቅ ዝመስለኒ بتماساسال ነገር በዓልቲ ጀነራል መኒኻ ትብሎ ዝተዛረቦ ነገራት አሉ ከከሙ እንድሕር ጠቂስና ብዙ ሓሎ ዝሕመመናን በብእዋኑ መልሲ ዝሃብናሉን ነገራት አሉ ስለዚ አቡ ንሕና ይንሕመን ኢና ኢንፋክት ቀልጢፍኩም ዝብል ሕሜታይ ዝመፀና ስለምንታይ ቀልጢፍኩም ነቂፍኩም ገለንበር ስለዘይ ነቀፍና ተባሂልና አይንሕመን ኢና ኣብ ዝኾነ ትተን ንልኡላውነትና ዝትንክፋ ዘበላ መግለጽ ዘይውፃናለን መዓልቲ የለዋ ሓንቲ እዚኣ ክትዕዝ ለይደሊ ካልእ ምስ TDF ዲዩ ምስ TPLF ገለ ዝብል ገናቲ ሕጅኮ ኮፊልካ ዝተገብረ ስምምዓት ገለገለ እኮ የለን ናይ ሓሳብ ጉዳይ እዩ ደዛርበና ዘሎ ሕጂ ድሕራይ ከም መርገፂ ከም መበገሲ ክንረኽባን ንኽእል ንእሽተይ ቦታ እንተለኻ ኣብታ ቶም ሰባት ተበጊሶም ዘለዉ ቅድሚት ተሓቢኦም ላ ዝነበሩ ቦታ እያ ማለት እዩ እሳ ጥራሕ መርገፂት እግሪ ዘላ እምበር ካብ ሱዳን ሕጂ ክብገሱ ይክእሉ ዋላ ካብ ጅቡቲ ክብገሱ ይክእሉ በጋጣሚ እዚ ኩሉ ኩናት ክብገስ ከሎ በቃ ህይወቶም ንኸድሕኑ እውን ተሓቢኦም ዝነበሩ ቦታ እዚ ሕጂ ዝበገስሉ ዘሎ ቦታ እዩ እምበር ኣብ ዕላው ስምምዓዶ ኣብ ወረቐት ምፍርራምዶ ዝተበፅሐ ነገር የለን ስለዚ ናይ እንታይ ዋፅእ ሓሳብ ኢና ንዛረብ ዘለና እምበር መሪፅና ምስ TDF ዶ ምስ TPLF ከብለና ዝኽእል ኩነታት እውን የለን ሕጂ የለን ግን ብሓሳብ ደረጃ ሓደ ከበግሰካ ዝኽእል ኣበይ ኢልካ መሚኻ ምፍላጥ የድሊ ካልኣይ ንፍትሓውነትካ ክድግፍ ዝኽእል ኣካል መንዩ ኢልካ ከዓ ከመበገሲ ትመርፆ ነገር እዩ ዝኸውን ማለት እዩ ካብ ዝኹርና ዕዝ ዝተበገሰ እንተዘይኮይኑ ያይ ኮፊል ካብ ጠረጴዛ ዝተበፅሐ ስምምዓትን ገለመለን ናይ በራያ ደረጃ ግን እዚ ክብሎ ፀናሕኩ ቀንዲ መብርህ ጌርካ ክውሰድ ዝከኣል Thank you Johannes. ንሱቲ ምስምማዕ ብቲ ነጥብታት ኩንተ ፈራሪም ካን ኣቢልካን ባዕሉ እንታይ እቲ ዝምድና ክትገብሮ ትደሊ እቲ ዝኾነ እቲ ፍርህታትን ስክፍታታትን ናይ ህዝቢ ኤርትራውን ካብዚ ዝብገስ ማለት እዩ እቲ TDF ክበሃል እንከሎ ኣብ ውሽጡ ብዙሓት ሓቂፉሎ TDF ኣብ ዝዕወተሉ ግዜ ከዓኒ እቶም ኣብ ውሽጡ ዘለዉ ከምቲ ባይቶ ዓባይ ትግራይ ዘውፅእዎ ንሕና ካብ ኤርትራ ከም ዝወሲድና ካብ ገለ ከም ዝወሲድና ሓድሽ ካርታ ናይ ትግራይ ክንሰርሕ ዶ ገለ ዝብል ኮታ ልክዕ ከምቲ ዝበልካዮ ናይ ብሓቂ ኦኬይ መግለፅታት ተውፅኡ ነርኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ቀዳሞት ኮንኩም ነቲ ንሉኣውነት ዝትንክፍ ነገራት ትቃወሙን መግለፂ ተውፅኡ ነርኩም ክትኮኑ ትኽእሉ ኣነ ብወገነ ያኒ ኣይረኣኹን ወይ ከዓኒ ሓሊፉን ንኸውን ክእል ግን እዚ ሓደ ፅቡቅ ነገር ኮይኑ ግን እስኻ ካብ ዝኾነ ይኹን ካብቲ ባይቶኦም ተበጊስካ ትንቀሳቀስ ትኾንካ ሓገዝ ኣድልየካ ዝኾነ ይኹን ሎጂስቲክ ድዩ ብረት ድዩ ዝኾነ ነገር ወይ ከዓ ድሕሪ ባይታ ናትካ ኦልሬዲ ትግራይ ስለ ዝኸውን ምስቲ ኣካል ኣብቲ ትግራይ ዘሎ ግዴታ እዩ ማለት እዩ ገለ ስምምዓት ክህሉ ገለ ዕላማ ሃደፍ ክህሉ ነዝን ካብ ዝተበጊስና ክንቀሳቀስ ኢና ዝብል ከምዚታት ዓይነት ዝበፅሕኩም እዩ መሲሉ ነይሩ ዝኾነ ዝተበፅሐ ነገር እንተደየልዩ እዚ ጉዳይ እዚ ከምታ ዝገለፅካ ኮይና ክትተርፍ ማለት እዩ اوكي كقصل انا لانه تقريبا 4-5 حتى حدا والكل تحتك حتتني يهنس نشتت انت اوكي تفضل انا يا حنتي زبل التجراسي اكلنا ارترا نا اثيوبيا ديا ولا هاجر نفسها زقالت يا ابوش تجراي اثيوبيا زي تفلطو اثيوبيا زي تفقدو بتاع هاجر لو موعيله حديرات تجراي اكلنا اثيوبيا
اتي منجستي سنترال منجستنا إثيوبيا زلو زخونة حين تقال يخونوا قال يخونوا نتخلوا أب مريت إثيوبيا زجبر بعلهم نسوم كقطاطروا والله وكقطاطروا إلا قالي أب هجرنا كالي سب ميليتري قال ما لا أودك كابوسا كتب قص كابوك تحبه لا قال ديو نسخة إلا قال كاتيوب كما جاء كأحد فوضى قالت إذا حنتيا كلا إتي حتوسي إتي انتابل قدما يسألا يسوق حجي ويانا يكون نواش كده في نمنتاي تها إتي إريتراون إتي زي إريتراون تنصاصروا لك أنا من الصار من يقدما يسألا إخبارهم يقول إذا أبحث يلا إتي إريتراوي نا إريتراو جوديو مستنا ناي وصائي زراخ بيبلو كاب سودان زمصانا كاب تግራይ زمصانا this is some foreign ناي وصائي نتناي وشتنا سي كنصاصرو نو ناي محمد عمر البشير مسؤ خابون مجمريا صالعينا نسيو يقدم كاب عمر البشير انت قالنا نحن تقالينا ويانا نصاصرو ويانا has nothing to do with Eritrea ويانا is a party نا إثيوبيا أبناء إثيوبيا سلزي إذا كل تحته هذا من تحت النصاصرو من لقى قدامي يصلا قدامي كاب من يتخال أي من يتقدمي إتي قدامي يصلا أنت خوينو يتخال أي فتاوي دي واش بتنا إريترا زين ديتي درسو زخالة أيكون عندي بتي تردي خلنا نتقول كذي سوى تامسين قال أيكا إلا قالي أب مريتنا إثيوبيا كساب تجراي أنا تكون نحز بالجلخو كساب نفسات ويد تجراي ناس أنت خوينا وي أكلنا إثيوبيا أنت خوينا تحققات كالي نا إثيوبيا حقيقي أبلاي أبو زبر إثيوبيا من قصة زي فقد الكاب وقت عباء إلا قالي أي تخلينا سلزي كما يزي اوكي صاحتوك حصاري انا ايران وحكايه برحويش انا كساب حجي تግራይ اكل انا اثيوبيا الى زعمن بحقي قصع زي تفاتحتن كما هاجر قصع زي تفلطتن تግራይ اكل امثالنا اثيوبيا الى زعمن اب منغو خلتيوم زلنا فللي انتايو ابي احمد ማእከላይ መንግስቲ ምስተቋጻጸረ አተሃላልዋ ናይ ደንበ ተቃውሞ ኣብ ኢትዮጵያ ደንበ ተቃውሞ ናይ ኤርትራ ኣብ ኢትዮጵያ ዘይሕጋዊ ኮይኑ ቀደም ትፈልጥ ኢኻ ሓው በሽር ብሕጋዊ መንገዲ ፍቃድና ተዋህበና ካርድ ከም ዘለካ ፈልጤክ ኣኖን ካርድ ለኒ ሶም ዝሃቡና ናይ መንበር ካርድ ብሕጋዊ መንገዲና ነብር ነርናው ሎሚ كلهم أوز نبرو بصوتنا خندي كم استعصروا تفلتها. سلزي أبي أحمد أبز مسألة جزء دم بتعامون إرترا زي حاجة وتوهيلو نما أسرتيز دربزلو. سلزي تفللي زي. أما أسرت زي دربيلو بسلام تنورلو بسلام مقابله مالت انتو حدا بتمنجس زي تأسرلو خناتا تاب تجرايزل. دم بتعامو إرترا ودم بتعامو توهيل كزي تأسرلو أب تجراين بر أب إثيوبيا يلن حجي. ኣብ ኢትዮጵያ እንተዳኣ ደንበር ካብ ደንበር ተቃውሞ ተባሂልካ ተፀርፂርካ ትእሰር ኢኻ ከምኡ ይደሎ ትኹነታት ትፍልል እዚ እምበር ካብ ኢትዮጵያ ስለ ዝተፈለየት እሞ ትግራይ በይና ሃገር ስለ ዝኾነት እሞ በይኑ ሕጊ ስለ ዘሎ ኣምሶም ዝምድና ስለ ዝገበርና ኣይኮነ ኣተሃላልዋና ግን ቃልስና ንኽነካይድ ሎሚ ኣበይና ንኽእል ኣብ ማእከል ኢትዮጵያ ዶ ወይስ ኣብ ትግራይ ካብ ዝብል ኩርናዕ እዩ ዝውገስ ማለት እዩ በዛ ምኽንያት እዚኣ ጥራሒና ኣብ ትግራይ ኣተሃላልዋና ሕጂ ሪላቲቭሊ ሰላማዊ ክኸውን ዝኽእል ኦኬ ኢንሻአላህ መልሱልካ ኾን ክልተን ነይረና የነይቲ መልስዋ በሽር أيوة تخليك نمنتاي من أصروم طلعي قدامي من نتصار يا تقرأ أنت روموخا أبيهم أبي قد خدمة نا إزي لمد مجلس ناي بوليتيك عندي قدامي صلاة أخت بلو خل خاصي أب إيرترا كلاو في اللي تكلو كاز كان تخونه مزخونه يكون بوليتيكا وحيلي جنك أخم قدامي صلاة تسرعون تدعوينه نسخ الليل كم قدامي علامة غير كهاتوزدو إذا ترى بوليتيكاو مجلسي ينبر كلا أي صلاعينا أورومو وكلا أي صلاعينا يا محراس لزلنا الكاستايت جبرنا نجار يكونن جنابي أب إيرترا قدام أي صلاعينا هقدر كتب الكلخة بقى عوشت إيرترا خل زخل كال فلليات كال أويو بسلامة وديمقراطية من قد خنا محضرون قلينا زبل تنتاني هتقدم
امبر كالي صلاة خسرع سلز دلخ هيكونا. شكرا دكتور نعمان. السلام عليكم مرة أخرى. أول حاجة كنت داير أذكر أستاذ بشير إنه في نقطة ما أجاب عليها في البداية لما الأخ جون تكلم حول حدث إنه يعني إنه مشادة حدثت وأنت رفضت إنه يبقى في عداء لإريتريا. اسم الله بيقول إنه لا، الكلام ما كان عداء لإريتريا، الكلام كان عداء الحتة دي لو تجاوبها في البداية. النقطة الثانية، الأخ اسملاش غايته يؤمن بأشياء كثيرة، لكن الإيمان ده يعني أحيانا يعني أنا داير أقول للأخ اسملاش نحن نعرف تاريخ المنطقة جيدا وتاريخ بلدنا وتاريخ أثيوبيا أيضا، ونعرف تماما إنه يعني نستطيع إنه نرتب الأعداء بالترتيب المنطقي. يعني الناس كلها هنا بتفهم في السياسة وبتفهم برضه في اسمه كده، تستطيع أنه ترتب الترتيب المنطقي للأشياء اعتمادا على التاريخ واعتمادا على الحادث. يعني أنا حقيقة كأنه أنت لما قلت مثلا إنه صادقان لما كان في الحكم قال كلام، وبعدين لما نزنق وطلع في الثورة وبيقول الآن هو القائد الأخير وكده قال كلام آخر. في الأول يعني يهدد بدخول باستلام إريتريا وعصب حتبقى حقنا، وفي الثاني بيقول يتحدث عن اسمه. فده مواقف أصلا عادية. يعني في النهاية شنفلة بين قوسين يستطيع إنه السياسي يقول هنا ويقول كلام يعني. وقيادة تجراي وكل الإعلام الموجه وكل التسميم اللي حصل في المنطقة، أنا والله يؤكد على نصيحة الأستاذ بشير. أنا بالعكس يمكن أزيد عليها. الآن الشعب الإريتري كله يعني لو عملت إجراء حقيقي، استفتاء حقيقي أو أتيحت له الديمقراطية، لا يمكن أن يقبل سواء كان خير يأتيه أو شر من تجراي، لسبب بسيط. مش العداء لشعب تجراي، شعب تجراي علاقة وشعب ممتد وعلاقة ستمتد، لكن هذا تنظيم معروف تاريخيا، أجندته معروفة مسجلة مكتوبة ومكررة. والآن في الحرب الأخيرة يعني ما قصروا هم أيضا، يعني وضحوا كل اللي عندهم وكذا يعني. فرجاء إنه نحن حقه نحترم بعض. يعني اللي بيقول الآن النظام الإريتري يعني خلافنا معاه واضح. النظام الإريتري دايرين دولة ديمقراطية إريترية، دايرين دولة بتاعت قانون، دايرين دولة بتاعت حريات، لكن في النهاية ماذا نصبح يوم من الأيام ونلقى إريتريا دولة تحكم من أثيوبيا أو تحكم من تجراي أو تصبح ذات تجراي الكبرى يعني. أو تصبح تجراي الكبرى يعني. شايف؟ فلا يمكن أن يكون الأعداء هو نظام وطني نحن نختلف معه لأنه دكتاتور. لا يمكن أن يكون هو يعني أكثر خطورة من جهة سياسية تستهدف وجود إريتريا من الأساس. يعني أنا ما أعرف إلا قاعدين نجلس بالمقلوب وكده عشان نقيم الأشياء ونضعها في مواضيعها ولا كيف يعني. ليلة كانت جيدة والحوار كان جميل. أستاذ بشير يا ريت لو يعلق على الحتة اللي قالها لأنه موقف تاريخي هو وكده يعني. طيب أنا إن شاء الله بعطي فرصة في 3 أشخاص أو رابعهم دحين رفع يده أسهل، خلينا نستمع عليهم وبعدين يرد أستاذ بشير وكذلك أستاذ يوحنس الأشياء اللي تخصهم. تجيزيون خيط سلوزلو مخنياتو لعلي درجة 6 ساعاتنا حزنايم دلنا بالذات أستاذ بشير. بعطي فرصة أستاذ عبد الوحيد وقاب أسهل بحجي زخون يكون إيدو حفظ بيلو عد الكتب يكون يعني. أستاذ عبد الواحد مساء الخير. يا مساء النور. والله أنت تعرف بشير مساء الخير. مساء النور عبد الواحد. هو أنا دائما جاب يا أمينو تعرف أنا أتكلم دائما كلامي اللي هو نرجع للتاريخ. أكيد. كل الناس عاوزة الناس تعمل نفير أو يعني يجتمعوا وينادوا مع بعض في مفاهيم موجودة للناس
الناس تعتبرها بسيطه لكن ما هي بسيطه. يعني مثلا بشير دلوقتي ذكر انه قال والله يا اخي لما الكوماندوس الكلام ده صحيح حصل كوماندوس، لكن في ناس قعدت وقاموا شافوا الموضوع جوا انه هو الناس دي بعدين استشهدوا. انا ما قاعد اتكلم من الشارع الكلام ده، انا بقول لك عمري 67 سنه اول مره بسمع واحد يقول لي والله بتاعت كوماندوس ده لا فح كانت كوماندوس لكن انتهت كده. مش انا وبس حتى لو قلت له حتستغربوا، حتى المسيحيين مقتنعين بانه كان كوماندوس وقتل المسلمين وموجودين معاي. واحد زميلي شغال قال لي غريبه ده كمان كذا، قال لي كلام غريب جدا هنا في لندن. قال لي بتاعونا جاب الاسماء، قال لي اكلن اسماء مسيحيه ذكر لي هم اللي قتلوا. قال لي انا تخيل انت يعني حتى المتهم ده اللي هو المتهم هو بريء، هو متهم، وحتى المسيح مقتنع بانه فعل الكلام ده صحيح. في واحد ثاني صديقه هم اصحابي هم، لكن اكثر شيء المسلم صاحبي احيانا بنقعد مع بعض وبيتكلم اصحابه يشتموا يقول له انتم كبدكم ناقتلكم ما وانتم مجرمين وانتم يقول له، وذاك يرد عليه يقول له يا اخي ذاك يقول له عشان انا هذا الرجل جنني صاحبه كل مره يقول لي كده. يعني معناته حتى المسيحي مقتنع انه فعلا انه قتل. يعني اليوم بشير لما نجي الكلام زي ده، لو كان الناس كان سمعوا انه في بشير ده او غيره اللي بيعرف التاريخ، لو كان وعى الناس او نور الناس انه ما كان بيحصل من الناس ديل. يعني احنا لما نقول دائما في التاريخ نرجع هو ده المسائل، في اشياء كثيره موجوده في مفاهيم الشعوب بتاعنا من المستحيل تجمعهم عشان تحارب بهم. عندهم مفاهيم كده. لما حصل ابو احمد لما قابل لاسياس في ازمره، الشعب الارثي ده كله اتجمع وخلاص قال الحريه والسلام وبتاع. انا كنت في برمنغهام اتجمع الناس دي كلها هناك. كنا مسلمين تقريبا كنا 7 8 ولا 10 من وصل كلهم كانوا مسيحيين. لما رجعنا في السوق في القهوه قعدنا المسلمين اللي ما مشوا معنا المجلس قالوا لنا يا اخي المسيحيين ديل لما كان السياس معاه حسب قاعد دايرين نحن نقف معاهم. يعني مفاهيم موجوده في المجتمع، انت داير تعرف ثقافه المجتمع ده في تفكيره ايه، على يعني شنو المركب فيه ما دار يعمل. في اشياء كثير حتى بشير انت ذكرت قبل كده قلت والله يا اخي الواحد يقطع من الجبهه يعتبروه هو عميل. هذا صحيح موجود. انت بالذات يا بشير قبل كده حصلت لك مشكله اختلافات سياسيه اتهموك انه زوجتك ما سمعت ولا ما سمعت ما بعرف، الكلام ده كان متداول. قالوا بشير رجع زوجته من وين من اوروبا للسودان ومش عارف ايه. يعني الناس عشان ما تلقى فيك عيب يطلع عليك عيب. ده المجتمع اللي احنا عايشين فيه، تاريخنا يقول الكلام ده. عشان كده الناس اذا كان فعلا دار تعمل عاوز تنتج ما الكلمات الجميله والحلوه، لا لا لا، الناس تقول الحقائق كما هي. يقول والله حصل كده. التاريخ يجب الناس فاهمه عكس، في عكس، في ناس مزاليم كثيره. ده واحد. الناحيه الثانيه بالنسبه لتاع التجراي، في واحد عنده قناه رسميه مش كما كلام اعتقد تابع لجوهر، هو ارومو. هو هذا الرجل ضد ابو احمد. هذا الرجل قال بالاسم وعاوز يوم تجراي دخلوا موجود في اليوتيوب. هذا الرجل قال لما كان هو من ضمن الناس اللي كان فرحان انه تجراي يخش يقديس وبعدين رجعوا زعلان من الحته دي. لكن قال ايش؟ قال التجراوي قال لو قتل مسلم يخش الجنه، ولو قتل مسيحي ربنا يحاسبه. ده المفهوم بتاعهم. قال يعني مش احنا اروميين بيعرفوا بعض كلهم. فدي نقطه كمان الناس انتبه لها. على كل حال انا يمكن بستغرب ليش معنى الناس المزعلين ايش؟ ليش معنى الناس ما ترجع للتاريخ؟ والناس ما فاهمين يا اخوانا. في ناس كثيره بعماها ما شاء فاهمين مفاهيم خط اخطاء كثيره جدا، تلاعب موجود في الشعوب دي. والله صدقوني يعني في ناس مزالين مظلوم. حسب المسيحيين دي حسب في بتاعت الكوماندوس متهمين ان هم قتلوا المسلمين. هنا بشير يقول لك لا حصل كذا فعلا كان بعدين حصل كذا. ما في المعلومات كمثال مواضيع كثيره. وانا اشكركم، حبيت بس انبه الناس، ارجو الناس تطلع للتاريخ وعشان اذا كان الناس تقدر تعمل يعني هذا اللي هو، لانه في مؤسسه يسمعوني في القناه حتى انتم تتكلموا ناس كثيره قاعده تسمعكم حتى في يوتيوب موجوده، لكن بقول لك امشي يقول لك كده يتكلموا شكرا يا عبد الواحد. يلا شكرا لكم مع السلامه. عبد الواحد الحاجات الخاصه مسموعه ممنوعه هنا مواضيع كلها في الشان العام. معلش ما سمعتك. قلت لك الاشياء الخاصه الاسريه دي هنا ما مسموحه عندنا. هنا اللي هي الخاصه يا وطنيه عامه. الخاصه يا بالنسبه لزوجته ايش انت ذكرت والاشياء هذه ما في داعي. الاشياء الاسريه والاشياء الخاصه دي هنا ما مسموحه عندنا. دي هنا ما انا ما فاهم فهمتني؟ دقيقه وين الخاصه ذكرتها؟ نبهني. انا ما شايف انه عملت خاصه ذكرتها.
لا لتشويه الأستاذ بشير وكان يتقال كذا وكذا وحتى إنه زوجتك والكلام من ده، فما عايزين نكرره. فالأمور دي نكون حريصين إن احنا نحاول بس نتكلم في موضوع سياسي، ما يكون أشياء خاصة بالضيف أو بأي شخص آخر، يعني هذا المطلوب. يعني أستاذ سيد أحمد، يوهنس وبشير دحريك بكم يعني آخري لنيرى أسهل. الو السلام عليكم حبيبي. تفضل. عليكم السلام. يا أنا عنده حتي تنيرة زي هزبي تبلسي بطلع لطريقهم كلها بتي إيريا نحنا بحلف حجي بإثيوبيا انتاي نيرو ethnic federal نيرو حجيجن cleverly نبيك إيرومو تي رجيم change لهم إساسن أبي أحمد مسمسم ناب ethnic apartheid تغيرو خاص إنه تو خامس يوم كتفو خامس يوم يلوم حجي تهزبي خمان فيتي كونن مس TDF هون وي هو حد دلون تايداني is a fear of the other لحد ما نحن هاني ولا لنا مس هزبو خينا هنقول أبي دول هزبي إثار دمت اللوديو the same thing هزبي تقرأ كأيه بلون at this moment in time in Anzarna زي تقولوا ذلهم maybe ندمج of course reconciliation أبز مسألو سلام أبز ركبلو هزبي ركب ديو ركب settlement ديو ركب من الوقت دي هركب زخالو حطي جن نمنتا إنا أبزيك زي دلنا جديفنا نا ديالوج نوسد second لدماني حق عندي حشم with due respect نقولنا أستاذ بشير نتر أقاش عملت نيرو خينو كلاي كأتو أين ورن مهنياتو أقفي حتى نتنجر قل خمان حتى تاسي كابتي دائرة نحنا وتناموس زي علما تتحسبوا لا حيشبل ندس كوف كيزار بدون هودي شكرا. لا يهمك أستاذ سيد، نحن قطعمي مو أخلتي هلاهم كلتا تفرالي حسابات اللوم نزل استزين خنا عمو غيلنا ونا بحالة سومن ميها سنتين يرنا أستاذ بشير لومي كم تقبو كمان قدم ساعات وي ساعات فرعان 3 ساعات كنود نيرنا جن نحن يغريتان حطون أستاذ بشير يعني تي عدل ترخيبوز نبرس ومستزاربه حبيرون يريو سلح أبو ناصر تي أقاط أمينة كلبتهم هلاوسي بزيادة تي أخبينيا يكون وكأبدق زكاتات لنا ذلو زيادة نكتب قوملنا نتعدل تتغلنا الله يعطى قدام بري لك علىكم قاشانا هوينو بشير أبز متصلو جيزي ملو عدل كله نعويه وهاب نيرو ونعتذر انت انزي قدايزون حماق جيجا خمس قبرنا يركال توصيل كاي أستاذ بشير بزيادة بس نحنا سنيتي هدفنا يزقزازي تي ناي بحق إذا حقوسنا قرار لهم تداخوينو كلت استفل عليه التحساس من رئيتون زلوهم أب متهل الآخن أب نهر زلو زي كونه بلزوب قالات بكل ملو شفافية يعني قلت سنة بزملائه نفس وكفهم نتي رئيتون حسابون بمكببار كقولت انكم بلون كله نحنا بزل لنا بزح كنت كم بقيعنا نزعد الذي انا كنت كم الليل نعينا مخنياتو بشرنا بينو تزاريب تداخيدو تدمان بينو تزاريب تداخيدو تي كنت كم اللو نخيل كم زنايلو مشات عنقت ايهلون نسيتي كاندي زقبرنا له مشات مالتي حجون بزح جيزي. شكرا امينو. انا ودي اللغه انا غني اللي ذهبكم نعدل سوري بشير اشتاق الناس اللي وصلوا هاي تحازل لي بشير حجك نودي اللغه نو يوهانس تي قداي انت شنو تلمو دا سرار حناقه وتبقيسهم زبلو زلو وانون كبروه تصنيحان نتي عدل كمي كنت كمل لهم فتنا بتعم عود زخونه مشاتي نيرو تي قداي بعمقات بصفحات مخاني بتعم زنقاد نجري أنا دسكاب زبالنسي ناي مرسسان ناي متحرراغ ويكاني زخونه زلفادي ويقلي زخونه زي بلو بمكببار رئيتوخاقن بنتصر كقلت ممسايو بتعم زنقاد نجري وتسفا قبر يعني أستاذ بشير فعلا تقبل كاهد كون إذا غيرنا هذا اللي نالو مشت لا أنا انتهي مسلكة
إتا كلتنا دوا يعني زي بحنسب تحويسان أنا مس يعني كمزي مزراب حنتي شجري بلهم بدعمي حقوساني جن إتا ناتي ودينا كال أيتي جن كلتة يعني حجون سبريت جبرونا أبتي منشو كلتة ندوة كلتة سيميناريا بيننا يوتيوب كل مغلوبين مالي فيديو لا مغلن معايا ابشر كلتين إتا حنتي مساعد كب كم تلس يعني نسل كب زي جبركو ودي وخيدو أنا نيركوا يا أي تأتا تكون جن إذا كم زبالكم ما بهندبت مسيا جن بينا محلتين تتفليو لانيركم ما حشانيرو جن دحن حجون شجري لنا أنا كو نعايز بدلني بالليل يا الناس مهلا ويحبوا سننبر أي جوهي مني طبعا كده التليفون مسهل وصراحة قال جزي عدمونا أنا خلتنا وعزا شكرا جيجا قولوا لي أمانجو ليد لا تقبل أستاذ أسهل عدلنا عخا مرحب سلام أهلا مرحب زتين حبارة ونقحات بتعمل صبغارستي بتعمل بلوصات هاجاش تي زو على درجة بزح نجاري تتنكيف وحجانا من البات نبتي what's next قص أي خير كفتني وكحتى تزدل زلخو جن كأمنا البات كم رأي تطرح قريبون أنت اليوم اللسلوت ذا اليوم جن بدل وملك أكري وهو اليوم حجانا أنتي مبالكو كأستاذ بشير يا خجمر إزي حجي تأوجو ويد ما زغير زلو كينات ناي بحق سفيحن عبن مغانا ويح مدلاو استقبر اللونيو ندم بفتحي يخون إرترا بحفشا ببزوح من قدي زتنكفيو حجي أبزي كابتز تردع أخونا يلوم مع أنت مجلس إخا kind of زي ملكتنا نقر تسقيتنا الحلف فوز عينة وخوين تسمعني ما إرترا دما بخلو خرنع بخلو شنخاتا أبتو قدايات يلا إساسن أبن تناتهم ناي سلام سممع زبهال ناي وق سممعيو تنايس وق ناي وق سممعي تقبروا لو بخال الزراربا أبز قدايزي فتينا سألينا إرترا درجة ناي قدني ويكا نيشتي بقدام كوينا 50 كالو أتا بقدام كوينا نيشتي وسط بلو زلوا زي كونسي عباي تواسايت كوينا لا كم هاجر مالتي ويكا كم سرعة حجي هاجر كل كله of course نحنا ندم بفتحي كم زبل كايو دم بقالسي سلازخونا خا دم بحارنت إذا دم بفتحي دم بحارنت كا victim نايزي زخيد زلو كبيد وقئيو اندحر نبل كوينا اندحر كم زي تبل كوين كا اوكي then أبوي وقرب كنصر زلوو انت أخاتبل بزعبازي زمتت حتو اندحر دا لك دم بفتحي يخون تفتحن إرترا مسأن لولاونة سلام حدنة أب حدقة أتيلو إلنا اندحر دا ناي حبار رديت هالينا كمين قطمو أبزبل بزوح كابتنات كانت بالسامع علو نتبتات هالو تنكا غير لينا كنوة خيبلنان ببيننا خنحزو يبلنان بفلاي حجي الكاري خايل كان رقصنيا كون جن ببيننا خنحزو يبلنان حموش تودب كم زغيرنا خمزلنا لنا سلسه تودب كم زغيره خمز خفترين برتاو قال سجميره انابله ناشته بقصوتات نخندقله زخون هاجراو حدقا كغطم بقعات الله وديو بخلا زراربا كب حدنتنا وصاي ببم زمسلنا غيرنا ابز غداي زي كنقالس اندي حرفتينا بناتي ريتو حدقو يبزح كاب طقمو بخلا زراربا حجنتاين مبالي زمصو زلخو حجناي جنبارات استفلاليو لفنتتات مفتار زي كونس ملو حباراوي هاجراوي ناي دحنت حيلي كنفطر دي كونن زدلينا زلو زي حجي نخلتيهم يا تملكات مالتي very good نخلتيهم يا تملكات مغنياتو يوحنس صبوق تبوكسو توسيدو لو بقلو دبات برتوقالسي كسع بوليتيكا مريحنتينا كزبل مجلسون وصي لحدش لو ما عن سري اخو مالتي حجي give me مالت أردأني ويردأنا تمسرح كندقله زخون حدقا ناي هاجر قبل علينا انصلا لي خلو كم ذا عينت ناقشت تبقوا صوتات محاب فلاي مستقراي ب kind of like ابزي معخلتو استلاقبه زمسل kind of كابو زي نتصل بقى مستقراي طرح قله زبل عينت بهريات زلو تحستو زلو اقراربا نبعلو انت حدنتنا حدقا دي كونن
حدنتنا نعرف حدقة أتيخا نتعبي صلاي عبي حدقة وريدنا زلو نمقطعم نبعلو بحدقة دي كنا نأتو زلنا حجي صبوك خون خليت دليت كنت تربات أب كنتي بحبار كين كان حبار مدبات أو تيكات قطمو انت دا نوس خمتي خاص خنا هقدف خنا ناب ويانا خيت كخن بها هالكويننا تحدقو أزي عبي خون هقدف كعوت مالتي بحسيرو هقدف صلاينايو هقدف تفعلو زكاة عيكونن مالتي قناب حجي نزي كنقطم نتهم كلهم حدقاتات بحبار كينا بحادة أربيزا حد حابي هاقراو حيلي بمفتار كابو تهدراو حيلي ديو ناي كوينات ميلا ديو كال استفل عليو ناي كالسي استراتيجي جراند استراتيجي اوف سكسس ويكا الدحنات سالفيشن كنوص دا يكونن زدلينا زلو حجي مو أبز قداي زي كلهم مدباتنا جنباراتنا بايتونا ويكا هزبا من قسقاسنا كل زي دنب فتحي زبهل ويكا دنب لوطي نبلو دحان بالله ملكا خمتي كبر حاو بشير كبلو زوا على يا دنبنا لوطينا كلنا مش نسامعينا كلنا لوطينا ندل زلنا نالبات فتح ندلن زي ندلن فلي كلو ناخل نحبار كسم نطقم صبو جن نخلاتنا بحبار حدا قلصم كوينا نزات طف زلا هاجر قدما إساسن ابن زوطن ومدب كلا ايدما بدحريت كاب حج زي كنا نويح جزي نحدنتنا إيرترا زفتاتنو نتا إيرترا قاليو بحرنا هنا يبلو قاليو ريجنا هنا بلو تفل عليه تنكولاتات صني حنالونيو فلطو يا مسخاتكم لعل زغونه سب مخنياتو اب تقدميت تسرحوا سلا صنحكم بعلو خاون عنت وي كورحاو يوهنس بزوح جيجاتات تفلت انحير اسات تفلت كان 4 يفلت يلكا صبو تفلت يخا حجي انا بزي حنتي تشالنج لاتني تفلطو نغرنا بهزبها تقرب حلفنت عليك مزي تقرب يفلطو يطرح مبالكا نبعلو then you are hiding something اذا سمع حجي ندحر كله تنفلطو وصينا بطرابيزا ندحنا تهاجرك ابو حبار ندحر زتينا مدرخات تخفيت له صباح حبا خيبالو ناي كله دم بفتح مالتي حجي زي السودا يكون اتي حجي وتادرو مدبيو كالي برو دبلوماسيا مدبيو كالي عبيت مدبات ديو نسراوي زملكت ديو نزمدناتات مس كلهم نيرترا حجزو زخولو حيلتات يكونوا منغستات يكونوا ولا كبابيتات نزياتهم بحبار كنا دي كونان كنقطمهم زلنا نتحجز كنقبلو كنتقملو نتحدقاتات كنبدهو نتي زلو بدهوتات كاب حبار كنا خنصقرو حتى ابزنتاي تبلو الى خحصرايه ثانكيو بطعم صبوق كلتيهم هلاهم كانا دسيلني مخنياتو قمت حجه امينو زبلا نقول تزبهل اب كندي استبتات خي حدا بينو زخون قص قطيما سلازلا بتعمل صبوا opportunity ناولكو نخلهم كأصبغ في اللاين أستاذ بشير أستاذ يوحنس مسجانا يقرب نخلو زجاجة يغني الله thank you يغني لنا حوا سهيل thank you very much أستاذ صلاح أبو راي آخر فرصة لك. شكرا أمان شكرا جزيلا. أنا كمان كل والله الراجل تكلم قدام الأخ ده قال كل شيء عايز أقوله وأنا برضه أقول لك يوحنس اسم الله أخونا وحبيبنا. يعني أنت شايف شعبك بينقسم يا أستاذ يوحنس ولسه مصر إنه تواصل معاهم. أنت بتعرف أخطاء أكثر من ما نعرف إن إحنا عنهم ولسه مواصل معاهم. يقولوا عايزين نشيل الشعب الإرتري ونقسم وحدته وأنت لسه معاهم. بتقول أنا عايز أنجي الشباب الإرتري من أساس ورقي وأنت ما تقاتل الشباب الإرتري. يعني الأفق اللي شايفه هورايزون أبتزر رأي كذا اللي انتايو. يعني إيش شايف مستقبل لناس عايزين يدمروا شعبك، يقسمون بين مسلمين ومسيحيين، يقسمون قبائل، يقسمون قوميات، يكرهون بعضنا البعض. يعني التي ايم نات كان تايو أبيخت مسح مالت الرياكشن استوديو كرحنتنا نا سياس متفات راح ديو ولا تي personal aim زلكا as human نوبل انتايو. يعني أبيخ بس خمس زي حنتيها أنا خاب قدم سمعي حجي أرمني أنا سمعي أتيها الناس اسم اللاش أبا الفساميش ما قل لنا عباية تقرأي that true إذا خلوا أب حدقان أب وقئن أب دم يتونام بأر I don't think never ever تقادلاي
كماخا يوهنس كابن سنتكا بسنبليات أسيركا تقاليسكا أبلكا إزي مدرخ مبسح زي أنا والله العظيم يعني عمري بمالت إننا نا هيمانوتنا قالي يتعدق مزفرس فلتيه فسيما أبو أي بقسنيه أبو أي مركسنيه جن خانس على كبعدو مسيو دك تي عدخت فيها يتعدخ أمخ قبرايه النار أخوخ أنا أسرع عمت بعيني الزفل اللي الزسل إيه الزي من إسيات كلهم بسل إناي عدهم جيروم يوم زلخو أسياس قربني أسياس صباح يموتيو بس قابهر يموتيو كام زي مزبزلو قن قتلونا يخيديو يبليو جن إتي كابدك جزمسي عبي سلائيو يوهنس حوي سو جراميتشي انتايبل إتبولوتيشان قبرور أيوم بأرز زربوي تسمعوه من الحاسكا بتاعم سبوقيو سبكات رد 100% I'm sure very smart إخا كاني هذا ولا أنت تجاجيو خاني his must be stop ليد قبرهم زلخا دحرخا زخد زلو قربات يخونون يا محوي يوهنس بزحات بالطعمي بناي ايديولوجيكال امنت ناي جيجاز اللوم بزحات اللو السخم قرب تمهاركم تقالسكم زبلكم I think we are doing wrong يلو حدث تطور دائلو I think that's good thank you very much anyway for any انت دا خستاي جيجال لبت زرباي قروب خستاي بلن معلش سوربل بشير شكرا جزيلا الأمسية الجميلة وشكرا يا صلاح أبو ناصر وأمان جبت لنا رأيين متناقضين من أروع الأمسيات اللي سهرت فيها أنا جدا مهمة ما كانت سيئة بالصراحة ما قبركم من قريتان قطعتها أنا أي قبكم يا ريت كل جزية تلت خمسة كونتردكت رؤيتهم صرنا عشان نشوف كابتي تو بروسبكتيف نخن رؤيتي شجر ثانك يو فيري ماتش ثانك يو شكرا استاذ صالح ابو رايح عدلنا عخاخ بكا يوهنس متان بحريقو استاذ بشير في حطوطات بلو بليسو كابتا باراشوت تعبي شمت كان سيلنا لحجي ابو راي نمجمر غزي خازي حجي قلم سيلنا عدما انتهيبنا خلو انكن سمعنا يقدبلكم مقناي صبغ إلهم تقراي ولا تمام حارها منور دقنا ويوم دبلمو كساب حجي عد مسلز هذا الناس غير نايب على أبو راي كستات ونسمع لنا إزي ناي عباي تقرا حبهم بر كلمة الزبال سحيقة طرح كحلفه بس سحيقة طرح كحلفه مغنياته كاون لحل مرس زد لي غوين سلدي يسمعني عنتوي حاو بشير أمبليكال كارديلو زغربا مجلس إيطاليا حجون حواسيل كلت محولتو استلاقبي جيرو زغلت مجلس إيطاليا يا جماعة قرب كريديت مهابون تبعيو يعبين آس قالس الله زبل أكل قرب كريديت مهاب تبع مثلني سونتايو أمبليكال كرد خند بالكلنا بزيبوس هوتي يبلون مالتكوي يبلون عتبتا زت قرصت انت دافينا كابد عتبتو استقرص قلعه اوشت الدخلو كنبر يكلني ولا نحنت دغ محقلتو زتلاقبن تخوينخا ولا حنا حنت سقمتون كخيدا يكلني انا بزخونه يكون تامر زخونه يعبين اس يحمر يصبق دنبت عامو بزيناي وياني بزيناي حزب تግራይ كنقساقس አይክእልኒው ኢለዝ ፈርዶ ደንበት ዓሞ የለን بفጹም ስለዚህ እዚኦም ከምዚኦም ዝኣመሰሉ መግለጺታት እንተዘይተጠቐምና ጽቡቕ ምክንያቱ ይዕበይንኣስ ንሃገራዊ ጉዳይ ኢሎም ዝተወገስሉ ስራሓት ይሰርሑ ስለ ዘለዉ ካልእቲ ብዙሕ ጌጋታት ፈልጥ ዝብሎ ዘይተዛረብ ኩሉ ነገር የለን መድረኻት ፈላለ ሓደ ነገር ክልዓል ከሎ ንዕኡ ዘልዕል ነገር እንተዳርኢኻ
توساخي تمص توساخ تهب ወይ ከዓ ክትነግር ዝግባእ ካናሃሉ ኩሉን ተስቂት ካግን ጌጋ ምዃኑ ይኣምን እየ ንኣብነት እዚ ናይ ደብረ ዘይት ዝተፈጥረ ናይ መንእስያት ምትእኽኻብ ቅድሚ ዝኾነ ይኹን ካልእ ንሕና ዘቐረብናዮ ማዕረምታ ነይሩ ሓው በሺር ፈልጥዩ ኣብቲ ናይ ምምራቕ ናይ ወይ ዋዕላ ናይቶም መንእስያት ብሓደና ነርና ኣብ ደብረ ዘይት ኸድና ክሳይ ክንብል ከለና ጽቡቕ ተተምኒና ኢና ወፂና ብሓደና ኾፊልና ነርና ኣነ በሺር ጽቡቕ ተተምኒና ሎ መፂና ግን ዘይደገፍናዮ ነገር ነይሩ እንታይ እቲ ዘይደገፍናዮ ነገር እቲ ዘይፋለጡ መናእሰይ ካብ ኣሜሪካ ካብ ኤውሮጳ ካብ ዝተፈላለዩ ካልእ ኩርናዕ ናይ ዓለም ኮፍ ኣቢልካ ውድብ ግበሩ ይትብሎም ኒኻ ጠባዮም ዘይፋለጡ ተራኺቦም ዘይፈልጡ ኮፍ ኣቢልካ ውድብ ግበሩ ይትብሎም ኒኻ ንሕና እንታይ ምርጫና ነይሩ ኣነ ብቐንዲ ዳይሬክት ልዘቕረብኮ ክስ ወይ ነቐፌታ እንታይ ነይሩ ኣክኒ ክንድዚ